الزلف لون مرة عند مثلا أكن مثلا ذا شوث وقين ذا شوث وقين يتوخذم إلي ماساج وقروي إلي فريمون مانيفيك خاطر يخدم دي طريب بون ماساج وقروي ومام طون داغني يسكيكيض تنضيد أتخدم ما توفى ما داغميونا ماكيا j'ai le même. Ah, ça donne tu as le même. Ah, franchement, il est magnifique. Exactement, c'est pour les massages. وقني ثورة تخدم ولا شي مشطاح زاد ودينا وتفكر مرة ثالثة تخدم من العباد مقارنة وتفكر مرة ثالثة فوالا فريمون فورميدابل. واه اسكيكير ايتو هاد اليوم ندم دوكري وقرناس مساج كراني اكزاكتومون اليوم ندم دوكري لا عرض الطبيب كيسي سكن نتا كينيا قسمي سكن تاكيا توضح بس حشاوي ساعه ضي قرضك تاخذ يوليكيا ابرا سميتني ديوغ تيكلتا من زوث ابرا ثمطوثيس ثنويس ذويني سخدمنا كاين شويني سارقونا كنتي من الرين ابرا يقول ضحنا كينيا ثنيس خلاص لو فوي ثنيس لو فوي que t'as acheté ثنيس il n'est pas bon hein ثنيس c'est quoi le fouet que j'ai pas acheté de fouet ثنيس واتش كناس دواقيا ثنيس هاتا كي خدم ثنيس ولي ركواراريين جيتي ثملارين واقينيا ثنيس وليت ماشي ثملارين واقيني سي تخدم بقروي هادشا ولدي donc الساكينيا نسعى deux sujets qui sont vraiment très importants عايز مليح دونك امنزو لي بلاك ادناوي لي بلاك سا تو فا بيان افيك تي شوفل هكا يا شطاف جوستومون قرب بالها دونك نند لو بروميي سوجي لي بلاك ونيك ساعه لي بلاك يبغى تنتي يحكوا افيك ان انورم بليزير لو دوزيام سوجي اسكو اكزيستين يحشكون نو اكزيستين أطاسيك قارن الزفلك مشي طريق الزفلك يول دونك أطاسيك قارن بلي يحشكون اكزيستينا لا أطاسيك قارن بلي ونسعر الزهر ونسعر ولاش الزهر الزواج ولاش الزهر الخدمة اسكو دي فوا ذي حشكورن اسكو دي فوا ديال الزهر اسكو دي فوا د العباد غير عفسن فو مارش بيان فوالا دونك نسيت نهضرت ونخدمت شوية ان ديبا فانش تاكينيا دونك افون كومونسي نحكوا يوث لا بلاك يون دا قبيلي ثاقي سي اون استوار فري وكي دا قبيلي مي يغرى حراي ميث ريكتو فيرسو يحرش مليح هكايا بون ان سارتا مومون يسرحاس ديك سد بي تيكلت يموكر يوث تروميث تخدم تاكوزين تخدم كلش ديسيدي ندير الوحيد نزهر كاني ولاش نيك مايلازين ديك الزهر كي ولاش ثرا نولد فك على بلاكيا ابارد نوغار لي سوجي سيريو كسي داوزنا كثيرويه دونك لاشي كخدم ايا دوك تمطوثني ديسيدي نروح ريو تدار ثاني يا ربي مالنا 200 رغاشيس داخل ذينا مي سي ان كوان توريستيك الور ديسيدين باش هذا ريستورون وفات دي اون بون افير اني ذا ازلف لك نكيني وتسمن غير ذ ام وليو ذ ال سي بوسيبل تقرا كتب ثاغ فراسيس تكثر ال ني زاد ذ ام وتسمن غير تكيت وطل غير دونك معليش دونك نياوندي يغذينا ريستورون ان اوتيل كني ذا عني بيسترو اكوتي ابري نتا كوم يغرى ذا حرايمي بكيس يخدم تشريكتيس مي الا كريكلا يجرسن دونك تخدم كاسيني كنت نكتف ريستورون مي لا صال اني يطفى البار يعني يسكمل تفضل لوتيل صافي تعاود لي شومبر تعاود مضرحان تصنوض لاسبيراتور كوتيتو ومام طون انا تخدم تا كوزين صافي دير انت ثايدا تغير اكثر ولا ما انت مي بون انيس نكون سياركاز نخدم على تا كوزين
ايا براك فهمت دا عفريت كوزيت نعاود كرا ودي يديرو حنا لوروب مرة سيدي سيليباتير ناوي جوجن السنة كوا الشغل اكو مرة ميم ويث تمورت جو سوي سيري سيرتا بسنة شغل مي ويث هيلان دي فرنسا السنة باسكو عشنا سيليباتير فا ويث تاك تمورت كرنت سيليباتير تشتعاشن سيليباتير وقال مثلا سيليباتير ما كيف روحها كي دينيا دونك كان ستينيث ثرومثني واه نكيني عيير غير قد ويض تخدم ترى يتعاونان كويتو ابارين يسولي نسمع ربي ثريس ترى ما قاعد تخدمت نسمع قاعد تخدم تستكر 1500 اورو صافي 1500 اورو هي روحك شاك موا كويتو عيني صافا با يا خما كي ميزي مسكين يفد يوث ليديا ذا شو ليدي يوفا ايش يقويز جيت قشت تملحات تخدم الميم تخدم لي شومبر كويتو ذا شو انت لاكار ريستورو يسال لاكار انت واحد سميني تابيا كان يا خما كيثم تكوسيسين روح حتى على لاكار ايش تيني هو لاكار انا سميت خاطي انا مش اخروح ثانيه ابارات يويا كان دي قبيه سدينا يا ثينا تشرشو ازدغار وناس دي تريبون ديالها ابارين براشي قرض قاعد تسوي على الديسكوتيك تبغى تروح تسوي غادي دير انا مش اخروح كان ثورة بلي غير خدايت استخدمتني كان ستينيو ويحبو جارك تخدمت كينيو زمر غير ماني وين لوطيل زمر غير ريستورون ماشي داكور كان هذا استخار ثاقشي شتنيا يربح 1500 اورو يخدم ساكني طول طو اتايو ثينا كان ستيناويد عادي وين نطط هذه تشايد هاشتيني تحوى جاره اي سي دو سويت اكي سيخدم اش يخدم ذا عندي تدرتني نتا اطس لي ريستورون يقلنا دينا اسما ريزار كان بلي نتا ولي ساعه لي ريستورون وفات لو سولي خدم السكسو ديالنا نتا كيري لو سوجي يتوكتب قلتيت لو ساغوان واه الزول دينا في الاول مره دونك كي خدم ذاني روح نزد كيرا لي زيتيديون لي ستاجيير باش نروح نخدم انت كوزين تغرس عامي تاعي حراش امشي نخدم نزل سكن امشي نخدم السكسو ومن بعد هذيك راكو البطاطا داخل كويتو مي رعقه قرنيه يسرى يزيد السكسونيه وسنتي دي سكنيه اسنيني هاتا تاكيني ايدي وكيت السكسو برجيني حتى تسو من كافينا كاع شوز كم صح سوي كان تسيرنو كويت في البريفير اسيرنو في سكار تسيرنو كيف مره ومن بعد مرة دي حضر الماكله كانوا كيف مرة تشم هذا خدمه كيجيني تشن سقرا سي تري بون دي شو مي مراوضنا حاب تعود ناس ديسكسونيا لا شو ولاش راقه قررت ديسكينا لا تشكش لي عوالي سمعت من المجيد برينا سي المجيد اللي سي وددو شخص نسكن يضرب اني شبيكيا اني سنسكن عندي خدم السكسون اني سنسكن الدين تاع الدين ريستورون اون فاسينو هي وين المره اللي كليوينو بون ابري كوم بارازار مسكين نتا يتكالكولي كويس سوف كو لو بروبليم سي كو عرفنا رقبينا لا بارتو كل موند ابري لي ريستورون نظن يتكالكين تفنديو تمرو كي ثاردين يونا ريستورون كي تفنديو تمرو كي تقلب الخدمه كوينتي انا سمع الصوت خبط سكسو اثني السنه المراكين كوني نسلس خدم سكسو يكونش خدم سكسو كوم نتسيتي لي سوري خدم سكسو غراي يسغري سكسو نيا نوثني خدم سكسو وفات برخه قلنا ساك لي كليون اش خدمه ولادي يروح لينا يكسز مرة غنجاويد تفرشاضين يكسز انت دي قلت انت دار قضيت دير قض طبعا والله يرميتشا شي انا لا بوليس تقول دار غراس انا شي تخدم لك قلت له انا نساوي تخدم مع الرجل اني سقيت ثاني ساو ندوق سكسو تزرب سكسو كابيل الله هاتشور لا بلانتني تكون كلش واحد تسكسو هاتا ولادي وكيني وكي ذيك مثنى ذا قبيلي يا غرا حريم والله ما يزبر ولادي دونك تورد نغير لو سوجي إقلان فريمون طري امبورطون يحشكورن اسكو يحشكورن اكزيستين اسكو اوكزيستين راه هضره ديون زقلين نيا سمك يند داوود ند حقار بما اكزيستين يند مي يند ما حقار بر اكزيستين نيا سمك نيا اسكو تشي كونفينكو بلي اكزيستين يحشكور نيا تشي كونفينكو بلي اكزيستين راه يحشكور انا داك ديني لا فيريتي انا نكي بيرسونيلمون انا نكي وتامن غير انا دمي الزرير ولتماس ثقود واقيلا ما الى 35 نا 37 و تزويج راه
ابري قارنس مدنا ولي دي حشكون دي حشكون دي حشكون اني كنكون خامنا ونتسمن راه بابا دي مو تسمن راه واش تاكينيا انيك كمل كبيل سا اكزيست بيان سور لا ماشينوا افيكتيفمون كمل دونك انك فوالا بريول 80 يك تروح دغور ثني درعني بابا دي مثلا قوم نتفاهمن وتمنى راه شي شكون كينيا اسكو كشي تزمر ثويض على بعض شويه خنا كرا نزر ما الا الصح كدك شكون كينا ماشي كشوني دكا يا خدمه كي كيني راح يقويتسي اني كويخت سينيك مال قلت من عرب ولت ما عزيزت في الليل 37 ans جوي جيران سي كوميم قريب لا مينوبوز دونك سي با بون ايا راح يقول تاريو الشيخ هاكني ايا خدم ناس خدم ناس دوك السيستم هاكو ديك سيتيرا واحد بيباري دو من اخر تزوج انيك فوالا انيك اسكو تزوج باسكو جولدن سيرفيس ناخذ تزوج باسكو كويخ تاع الشيخ نيا يكسس دي شكون هي ثورا كينيا يعاودو ندير هذا حاجه كوربيه فوالا اسكو يحشكون اكزيستي افوترافي نا اكزيستي نرا وني بغا اديالي هذا غادي يحكوا شويه يريد هذا غادي يحكوا واحد يفك العقليس هات دونك درنا يوث النظام نكي باسكو حشكون كينيا سي اون كاتاستروف en fait dans la rue il fait l'invitation mais يقول ما دير الكابيتال ولا يقول ما دي سي بون شوف لك شوف لي شيخ طريق لك يا ورا مشيت تيلير صافا شويه صافا قراك تاعي ريد اكزيستي شكون انك جاك دينا طريق كيزيستين باسكو لامبلي بروف ماشي في النظر كذا هو راح تفكر بلوزيور زيكزامبل نكوني Gazogen par exemple c'était en 2019 c'est une histoire vraie ماشي تاع قصه كان كان ديال الخيال اكزاكتومون مصنا ديال سوق عزوج زعما مصنا سندا مع هذه كادي سنين الى ون معروف يحمل في السيدي كاس البيخو دونك وينا توجور تنقري لا فيلا مي غلقنا كل باري عزوجنا هي اللي ديالي غابيي دونك يبدا كناينو كان مثلا جوست لا بوليس دو ساون يزرا لينا تيم قبر يحمل ديال واحد الذي كيما ديال ستانكاروت عرفوا كان بافاس يماسي تو سا اسني بلاصني ولا تفات الغاشي غاسيدي شي الساعه قال قلت ما غادي مقبرتنا اسميك تصرتينا هكذا سيقرا كاع مثلا تكسن الميت نغاد مضرنا بعض غاسينا يصوب يروح الكوميساري عزو ناس نقراو لا لا يبان تكسنا زكر غاد مضرنيون نغاد وذاك انا زعما تعقلك تسكر الله برك تمسخري كاع يصح ربي الصح ودي باردو منا راه مي تان مويان سيستيم روح بكر واي مارتفن بوكو دو تلاوين دير كازو اكسيتيرا بعد ابري لونكيت تاع درافي راه مي لا جوستيس كازو انا ماشي تمسخيره اون فيريتي بالي ذاك نيوان اثي ديك السنه في السكسو بارابور على ليستوار كاين الكسكس اي با قرن يكون يتشن سكسوني با سوا هذا يقيموا يزوا جيران ويساعد الدريه سا ديبو لوبجيكتيف نسد باش يخدم مي شغل كي سا اكزيست سا اكزيست باسكو نكينيش فاد زمين مزيان سدوا كذا بابا على السوق لينا كاع الزوار بالي ونقرا سا ماروكي جو بونس بالك مازال اكزيستي بالك يموت انا صحابك هنا نهار يجي صحنا السوق في السنين جيسبر اللي تيموناج نظام باش كاسي الطريق كذا ذاك داك غاشو كاسي تزين تاع طرق ستارات في توسا يسوسو كل لي ليفر القران ابرين كذا الفلفله كي قال غاشي كذا تجرا كيولي يبات في الليفر ني يعاود يكتب ثابي كان فلتر الونفير شغل الليفر نتليض مي يتوكتب سوفوس هذيك فهمتي باوينا لينا يخدم شكون غاشي السوق كشكون غاسي دير هذا مزيان شدو هكاك السوق كاس نسف واسيني باغ اكزومبل طامطوط هو كل اش ديك يكتب الحروز دونك وي كاين ديال شكون باغ اكزومبل ابري سا اكزيست لا ماجي نوار ماشي كان دي
les musulmans, surtout les Africains aussi, ils sont très très forts. فرايد دينيا حتى الحاجه كان باسكو كثير حاجه تفهم ولكن باسكو حشكرنا كي وزمرات خمضه وثنتغرض الكوليج ناق لونيفرسيتي ولا حدا كان سونتر دو فورماسيون باش نروح للعباد تحفظ. جو مي سوي توجور بوزي لا كيسيون امك يصوضن العباد باغ اكزومبل دي تمرت القبيله دي تمرت القبيله امك راه تروح تمط وثنا غير كاز يروح هذه يسينا شتي مرة جي توجور فولي سافوار انسيز دي كيل سافوار كاين اسكو تروحوا للمروك اسكو المروك سون كوني على الشال انترناسيونال بلي خدم مليح شكون دونك اسكو مثني نروح نردين اسكو دي مروك اللي دوحنا لورنا اسكو دي تنسين انسيز دي كيل سافوار كاين باش تخدم مليح شكون كاين تا سي لا بروميير كيسيون. لا دوزيام كيسيون سي كو دي فوا خدم مليح شكون العباد تفضل مسكين سنيه ويثدو بحال هكا اللي نروح نستخدم تسمى الشغل ما كاين يا با ولاش السبه اسكو سي دي كوباي صافي دير وهنا يعرف السنه تخدم على الحاجه اجو كان من زوني دي عند الجاري وناخذ الكوزانه جو نسي با كوا نروح هذا اسم نخدم تسكني لي كيسيون كاينين يرحل وستيدو في غير المعنوي بعد الطريق بالك قرارا كذا مستوى القران مي شغل كي جلي بوزي لا كيستيون كي فير 2005 2006 با كروزير مليحه في الشغل كي اكيد في كذا شابي برين كينيد ذا شي دو فيها ديجا ديكوفرير بلي لا ماجوريتي لا ماجي نوار لا ماجوريتي كون جو دي لا ماجوريتي بور مو ميم بلوس كو لا ماجوريتي 80% يحشكون ils sont faits pas avec l'islam. ثاقي ولا دينين بلي شكون هذيك نوت ريليجيون الى قد يرى لايف قاعد في كيمبل فهمتني ثاقي سي دوفيت كينيا شو داير دينين الاسلام ما قال في كاع لا بروف انا كيف كاع لا بروف وي تروح باغ اكزومبل اتخمض الحرز نابورت كل الحلوز هذا كنكون نشفياسين دوك كيدمر القفايله تاع المياه اللي كسنتينو زويج جارة يجينا نشفياسين داك كلشي قفايله لكن ابرات لا جينيراسيون كاين تورا هاتو تشفينا شغل كي سا اكزيست اون بلوس ميم ذاك ديال لوروب باغ اكزومبل لوروب كاع شطوح يا ريجون باريزيان دونك يبار بس باغ اكزومبل هذاك تساكن كل تيكاتني مارابو بعد غير مارابو اذا شفت ستار افريكان ماروكان tu vois la majorité شايف دي تاعك دي سالي اسمه القران سي لا فيريتي سي سا ولا شو كاينين بلي الكذب ابرو تقرا بلي سي اكوز دو ليسلام نو مي جي ديكوفير بلي 80% لا ماجي نوار سوا خدامه هذيك لا ريليجيون اسلاميك جو سي با بوركوا اكزاكتومون كمال حسيت يا دو شوز ديفيرون مشكله ديال الاسلام et les islamistes. Tu accuses une religion. Alors que. Non, c'est pas. سمعي على الطريق غير حاجه لي اسلاميست يعني حاجه ريفريت سي نوت شوز كي جاكوز با l'islam je dis ce que j'ai vu parce que كي تكرا اكزومبل على الطريق سمحي دي شوز بالك غير انت ديني غير لايف كيني من جي فو دي بيرسون اكيد تقصد باقي باج نتيبو في مسار الشيخ اي تو سا دونك لا ماجوريتي مرة هدف نخمس يحشكونا على الحرز هدف استعراض ولكن داروا خير با بروفنيغ انشتاقي لان دي جروبي فيسبوك اي الجي وهران سورتو سير لاني 2018 امي 2019 جي سويفي بوكو شغل مليح باش ديكوفرين تخدم ميم الحروز يتم قفرين دي الجزائر ابري يا ان كومبان سبيسيال سنيتو انا كنت مقفرين ديكوفرين داكوي تسلينت اون بيبليك فيسبوك سكان اون ديريكت لا ماجوريتي الصورات القران لي تو دونك سكو جو دي لا ماجوريتي زارتي الصح ماشي الكذب تروح باغ اكزومبل اروج هي كمل tu ne peux pas être sûr de ce que tu avances parce que ما توفير تبرك اكتب في القران سي با فورسيمون ديال شكون يزمر حاجه سي اون بروتيكسيون ثورا شتري وين يفهم الكتيبه اللي زنا لونفير وين كليك زمان ديالي ثورا شتا كوزمي غا كاين سي بوسيبل لا بروتيكسيون وي سي بوسيبل داير
تنظم كي يخدمن دابري مي روشيرش دابري افيك لي بيرسون اللي عاشين شغلاكي دابري شي تحكون كل الجدودنا ليكزومبل ستي يما اكسيتيرا ميم دي لا ريجيونا لا نسعى لي سورسيراكي سا اكزيست ميم تدرس راك شفيع حكونيين فهمتو ذاك مستعجل راه تعدي لا صلاة زرف اللون. ازول فما مع السلامة. طريق ادعدي كوسو فور عرف بخامي سمعت تلاتك الحاجه وصل من كان انا تعال كيف تقبع شكون كمال وسمعتنا هاكي واقيلا جهدني قردان لينا الورد لا نقلر ونغزل. فوالا دوك شنو بغا يديني كمال بغا يديني عاود الحاجه سي كو وين يخدم مليح شكوجن فهمتي دير عبدون تسوى ضرا ربي واش راك ديني ريبوندي وي نعم وي بيان سور. ترى الطريقه اش راك ديني كمال وي نعم نو والله ما فهماك باسكو لا الصوت كي وثمثلا يتصفى جهد سمحتي وقيله ثلاثين ولا الصوت قراك يلعب لك مليح شكوجن اسكي تسوى ربي ولا تسوى ربي احقر بس ديفيسيل ريبوندر لا كيستيون كاين باسكو سافون تسوى ضرر ربي سي فاسيل تلقي تسهل وتسوى ضرر ربي صحيح باسكو ولفني طيت زقلياتنا اسمحي كاع باش هكا كيديرها شو سي ديفيسيل ريبوندر ماشي سي ديفيسيل سي تري فاسيل دي ريبوندر باسكو ايفان وين يخدم الحاجه نديريه ايفان باش يقول ضرر ربي سورتو الحوايج نحشكولن يفانو قبل ديرا راه ربي سبحانه غير سيدي غير باش تياكواز مثلا عامي قال طريق يسمح على وين يخمم الحرزني بور لا بروتيكسيون دونك لا بروتيكسيون صافي حاجه عليه كيلك سوسوا شكون ذا شكون ماذا العالم ماذا يندير يعني سميس كان بركه هكذا لو غير الطريق باسكو مي يتقارض سكسار لي برو احقر برتا قال الصح ما الكذب تاكي حكايتي ديال داكليو مي ساعه مي سكون بيرسون تيخدم ولا مازال الحي ونداكل كيلو هذا سيجور هذا ديال اللايف ماشي كربا وانا بركات تسمح لي تولي اللايف هاكي ما غادي يولي بيساع يوم ساعه مي سكاكي طاط كوني زيك مالي ثمور تيمغرب نفذو سيدي لازم يقرا راك ما نروح نسيقك اما جريتي حملوك شطوح الزوق في حدايين تو سا دونك كي مسكين اللي فلاشي سور يوت ميغري بوت سيتي غا الفيلاج سي اكزاكت مي جا فريحه با واكي شغل تقييم راك القشيش وتقييم راك يروح المربو هي كيما راك كاين السوق كاين سعودي فوالا تاع قشيش تعجبيه ولا تاع انت تقييم راه اما انا ماشي ذاك تيلي اسكوز مرا فريمون تاع شيخنيني اسمك بربي اداو دي صورت ديال داو لا فوتو يناس اسم باباس اسم كماس اسم باباك اسم كماك يا اوكان بروبليم ويقول لي زيد يحكي لك قال 100 بيرسون تقصي طاقي تضرا ماشي الكذب جو سيت با لي نو مي لان دي بيرسون براكي تقصي طاقي لا اللعيبه كي لون فيكيو سي اي تيموني جيسبير بس لا طريق لعب ذاكي بغيت لا فوتو تقشيش تاقي يبغي يسد لي نو لي برينون بابا سوك ديماس باش يغرا يسد القران يخمس حتى حرزت يناس اتشد قبار نتجرات علين مليحه تيتاوب الحرير يناس تاقشيش قبل استغار هضره لا هذا قشيش يتزري الشرب ويدي ناقش ونعم كيتقارب حاشا السمع كيف بغيتي دا فرنسا ابري جات دونك هنا كي ديك الشغل كاين حوسه فلاس مليح ابري قمت الحاجه كمال حسيت ديال الحاجه كاينين ديالي اكزيستين ديالو اكزيستين كيما كيسيون بيسك تنيض زقلين سي بوسي ونقرا ولا دي حضرت باش يتقرا اما راه دنيض يكدد الاسلام نو خاطر دني غير يكدد الاسلام بلا كيتفهم فوالا نيغ لا ماجوريتي هاك خدم شكون خدمت افيك الاسلام جو نسي تاكي جاريف با تروفي بوركوا
بوتيتر جي مال اكسبليكي نا جي مال اكسبريمي نا برك يتفهم اسمح كان دويت راه غنفدي مي زعما غيمكن كي تتفاهمنا داير اكيد حكوا ثاني جتين بيتيز دان اونفون 11 سنه جافي 11 اللي ركوخا مع عمتي دي الجي كان اون فيت ساعه غن دوبل فوا زعما ما تهضر افيك اون اوتر فوا ديفيرون الزول في الاول او ما طارق فوالا دونك لا فوا ياكي ساعه قسمي مزيه زعما تهضر شغل لعب ذا القران يسخلع كي كاميرا هادي قرداني تو سا دونك لا يمكن مي ساعتي نفاق نكشم داك فيغ مينوي يا بيرسون كوم نو يزدران دوزان بافيون دونك ساعه تا كوزين تا كي فارا دونك كنت تضرر وخامني تو سا يسخلع العداد سوغامل انا سير ديناس كي هذا حاط صار ناس كي تفضي تخاط دغا نطرطوني بضغال في البلو حتى تفرغ تغلي قنتي ساعه راكلي دونك على دارت في فرغ تيتسامل طيب استمر في 11 12 سنه صار عمري وابيل لا خلاص هكا كتش زيد طريق يتعقل ربي تيدي خلق يقول كوكو هذا بامكانيش اسني كي تيسخدع حصلها باسكو مزيان انت خام كاع تيدي ديالك قال الله قال رسول ايف واحد القران ايف كومو كيتعقل كيقاسي في غيد الجاريني داك الشيء كيعقل يا خما قال ديسك فوالا تصوير راسنا راه ميك تعقل كيف وهما ازكوني في واحد الشيخ يتوصى ولا سيد الشيخ يا قيس وكمال شيخ يقرص صفقات ديرونجي ما باش تولي يعني كمال ثلاث بروفيدار بلي اكزيستينا راه ماشي يعني باش الشيخ نقول يا خماسي تاع زوت يا رقيس يا كمان يا رقيس تقرا الزيت ابري حكى سي ساعتي رقيس كمال يعني سي الدبا فما سي الدبا صافي تهضر تشتاقي بيان سور فوالا دونك يا رقايق باش كيكسح شكون ناقينيا يخدمك تاع حرزت باش تخدم لا بروتيكسيون تاع شكون ناقي دونك سي با فورسيمون تخدم باش تبلوكي هذا يوم دونك كدنو على الفرا ولت مثلا شي زمره ديالنا على رواح شي زمره ديالنا بون كيفاح شكون ناقي جو سي بيان باش كيكزيستيم باسكو نسعدتني داكويت نزراتن نوالاتن هكا كاع سي كيون بلوس ماشي الحاجه دينا د الكتاب وكزيستينا راه سي تو الموند يخدم نيسن هكا سي شكون نو كيسيت دون تورا العباد سوي ذاك نيا كويس هذايا يا شكون اللي قال طريق شغلو فيروس تخلق لا فيروس باش تخلق لا اونتي فيروس اما مو فيروس كاع تخلق الكوفيد 19 خلقت فيروس ديال لي فاكسان شي لا ميم شوز ما يطفي كي لطيف اي فوالا اقدر هذا حاجه كذا انا تيمونيا في الليل كينيا دون لي زاني 90 ا بي بري اليوم دوكريو ثان دقيق لا كيرانا جوستومون اني دادي ثمورت زاك ديني غيا دي فون وزاري على شي خدمه وزاري غدا في الدوخ ساعه لي بروبليم في الدن مره يوتي كنت انا الساعه فيا انا ندو حري وزرا شو بورج نقول امكانيين وحري ومكان زاك ديني مش فيها وين دات مكاننا نحقر ديالنا ابري طاليد ثمطسني ثندا ملي شتي تشطل ناس شي تشاكي كذا شي تشاكي ابري ناس قبل ما فهمش دي كود قلت لي ترى ناس معليش ابري تنيد فوالا تنيد غير دزكا اويد سبعات من لينا شحال كنت راه داخل التيشيرت باش بحال قريت دوسو ازكى غلط دا انظر دا شكيون برا ناس دوك كي كيوس تسين غير ديال وتمنا يسن انا تخدمي ثنتين دون فوفوار ناس داكور خد معاك نيد انك نيغ كانين ولا الغرس حق ربا ولادي ارعس هذا صاشينا كي فيها صوصيو تاع باش تبديل راه صاشينا كرا ترفد وثل دار ميم با تريكولي باسكو قنخ ترفدي سرسيتي داكي فورم كارديو تهضر داش تهضر لا مزايا داش تهضر ومن بعد تخمم كثي طبله كثي تكاي طبله نيا وصغار مصغار نزوران ناس تاني ملايين كارصات ما تدرزات
جوستومون سي سا البروبليم. طرزك حتى بغا تبقى بدمي تبقى حولناك لا عاد شي حول رزت والدي ارمي سيرتا ممارزه تملارينيا في الديد اتريكونيا طلع داخل احقل بولدي ارداك السومي كلاس داخل انسيد اني انت ديك وكسومر دخلت ملاري انا ثنيك تشطن بويني الهان فهمتي اسكي فو دير فريمون سا اكزيست مي فغي الزرع مشي دكوزنا روارنا سا سي لا بون كيستيون يمشي دبغنا روارنا شي كنيك الدنيا دايما الدنيا ثورة اتصور لا ميتين خاطر غتهضر الباج مكسارين دوكا لو سيت ديز افريكان ما تقصري شغل لاكي ديني سا اكزيست مي انواع تفضل كاين توجور سي تا مارابو يخدميت toujours vous avez aimé que c'est pas que j'accuse l'islam mais je sais pas ce qui facilite pour faire de la magie noire l'islam je ne sais pas pourquoi parce que tu as dit qu'il y a c'est un mot que tu as dit شو هذا كي تعرف toujours ناس مارابو سي داك الدنيا يكتبوا كتاب تستعرض يكتبوا كتاب تستعرض باسكو دي عرب يخدمن السحور شكون كاع عرفوا ديك تبرا سلونغلي ناخ الشينوات ناخ الالمان هذيك كتاب تستعرض مي بارتو طريقه كمل بحال فكر عليه تهضر دوك تكزماره ما تهضر تكزمار هكا كاع دونك اعرف يسنا ديك كتاب حاشا تعرف دونك ما يخدمك كاع شكون يخدمك تاع حاجه كيكتب تستعرض وديك تبرا سلونغلي ناخ الامريكاني تفهمني دنا خاطر دونك سا نو با دير تعرف تنسرمت سي سا tu dois comprendre vas-y اذا شي فرق ديني اي قد فراكش تاكي كمي الدنيا بلي اعرف نستار كيكتب صح باغ اكزومبل دون دي بيي افريكان سون افريكان صح باغ اكزومبل تاع الهند تصاف ملي عاد يخدم شغلاكي يكتب كنيك الدنيا الونفير مي افيك دي مو استعرف دوك ماشي تاكزي باسكو شو ماشي سير القران واش راك ديني غير سلو القران ماشي سلو القران راه كيدير قلعه غادي يسفهم شغلك مي جو بونس با نافونا غادي يسفهم شغلك باسكو لا عاد يخدم شغلك جا ما غادي يسفهم اون بلوس جو بونس سي هيريديتير دو ما ساعات باغ اكزومبل اون فامي وكل فامي خدمت شغل متي داك ني مكادني ثورا مي داك ني تداوين ساعه شغل بوفوار تداوين سي ريان دي تو سا اكزيست دي ثموت القبائل تيمغارين باغ اكزومبل تتلفاكرود ما يترون غيعلك تغتم تميحدا السلمى حكاك شوز داريان دي تو يا بليزيور شوز سا اكزيست ابرا شراك ديني ساعه كاكي جي فيكو دي زيستوار كاكي دون لا فامي دي جون بروش اي تو سا تيجي كل الحروزات اكسيتيرا دي فوا القرنيد كومون سا سفي تدرويش تنيا اي دينيك تصدق كيا خامي كيا ساغي شغل تاع الموك ليستواري كومون سا سفي جامي دولاي اون فيريتي برما سمحي كدير كشطحك اون فيريتي ما حوصله براميك العباد ils ont le pouvoir ils communiquent avec des diables parce que autour de nous il y a des diables mais invisibles la personne qui arrive à communiquer ici donc les diables ils suivent partout donc lui il donne les informations je vais dire les espions c'est un peu ça en fait mais développé par l'exemple ce que j'ai compris hein après c'est difficile avec le sujet il est vaste دينا وثر حاجه وراه نضيد تكومونيكين لي دياب صافي دير تشواطر اسكو تكومونيكين سل الانترنت اسكو فيسبوك اسكو لي زيميل اسكو لي زابيل تيليفونيك كاينيا سي اون بون كيسيون لا كومونيكاسيون قد بروفير بلي الصح يكومونيك سي با باسكو يوني ينايد كو الصح يكومونيك كم لي سكيزوفرين باغ اكزومبل لي سكيزوفرين عطاس سني قارن هضرهم الشواطن الوغ كو سي دو لا سكيزوفريني لا سيونس تبروفيت بلي سي دو لا سكيزوفريني اونتر بارونتيز ابركانين باش تهضرت في لي زافريكان ابركانين سي فراي مثني ذرع فارت جوستومون ذوك واش تاكينيا دايور اونتر بارونتيز زرت يا خو ثمني الفطا تيبوبولي زاد ساعات تيبوبولينا كذاكيا تيديك النيل ساعات ديم تستلدير اتفض تبان داخل اتفض يبارك انا مره ساعه انت خاتمتني ما ماشي تا خاتمتني اتفض ساعه اللي براسليا دي زورانن
لو فات براسليني ذا زوران لان ركتبان سداخلني. سي بور سا ما تروماركيض إبريكان ان سارتا مومون جوسكا ماتنو وغن مرة في روميين وغن مرة في شينويين الساعة الزهر بالخدمة الساعة الزهر ودي كلشي نكسنا يون دبركان اني ذا انك طريق انك خير زرادي ديال الفوايا اكنين تسعيش ديال الفوايا زي انك حاجه ديال الفوايا انك تفكر غاس بواس يتفكر الحرام اكن تبغي راني عاسو كيتر دقريق سلاح في اليويني احقر بولد ما يقولوا سواس الطاس العباد ديال لندينا نتا غادي خدمينا تنقيا سوا دي زوي تكسي يحشورنا كويت اكسيتيرا احقر بولد ما يقولوا سواس رميز تفكان النف كات نتا تمطوطيس واحد سكان النف كات العباد يوفينا راه كرباريغ ان ستوديو نتا تمطوطيس يقود النف كات ايديويا اني ذا يون قال فوايني يتري مانيش الزعيم يتعدى لك في لسان وكذا اكسيتيرا الريسبونسابل نيم يحمليت شغال باسكو انت كانك تكلمين ويكني دينا كويتي يفتيك تكون بارازار يقول بركانني يخدم كي طالي نزلك ديني انياس ما يفوك شهر في قيمه دقيق نيسا ديال الرعد انياس داش خدمه انياس نكثني غير احقر ربما يقول الشهر ارمي تستاخر السنه قدرنا يوث النظام سنت لا يوث ذاك تكتب ديك الصباح اخا من سن مره يتودي تربيه نتتبرا يجماس يفرا والتماس تبرا فران مره لكخام ننسى اسكو اسم الحال دي فروجي ونديريت هضروا السين ديريت ثلاثة أربعة سي بوكو سي دو لا ماجي نوار سي دو لا ماجي نوار فوالا مي سا نفو با دير بلي دين سلمان العبد داري يخدمن السحوره كيني وريت تقول على ربي العبد ديك تقول على ربي وريت تظل لا شكروبا ومن بعد يدي فو دي ناس يو طرشوز فهم لي ثمورث النغ الساكينيا شيطوح بالزهر يولاش تيسنات نظن سكو اجمع عزيز لاني يحشكو لنا يرنا دي تربين يخمن دي تربين بيان نكيني جوست لا ديرني برك جا تهضر كلا ديرني نكيني والثاني عداد جوسكا ماتنو لازم راك دابا على الميكرو ندير ثاني هنيك قيب ثاني قوم ديدو الشاك فوق قرد خدمه ان لايف تلاقي حاجه ترسخ خميل اسمرت خدمه على اللايف والو اسمرت خمار اللايف الحاجه ترسخ خميل اثنتو راه الساكينيا خمر يقعد برا ميكرون دوري في الدارع ثاني في الدارع ابا اذا قد فكر اللايف اطلع هذا فار حاجه نظام طرس رحت ورك تشيني تفهميتي اللي يتبع سي فرا طريق الشغل قدام باسكو انسي دنا ريبوندي فورا ميزور مي دير زغلم كي يتفواياجي شغلك لا كيدير وين شي سينو ماروكي كي نسوق الناس الا قد تشد ولا حرزني غير تجرى عليا تشد مليح الا قد يتواضع وزاد ما ظن لي زوند جو سي با فهمتي ابري سي دي سوبرستيسيون فوالا زغام كاس نسمي فريمون شغل كي مي ابري نقول له فيما كي دني راه من سنه كي تو سا زعما كي ديني ماشي حاجه انت تيقول انا كنيا je connais dans des familles proches, des amis, dans des villages. Surtout presque les villages de Miantarak, donc c'est des histoires pareilles. Sans doute, c'est de la magie noire officielle. Je ne cherche pas à comprendre rien. Il va. Après le problème, est-ce qu'il a d'avoir un vrai marabout qui vraiment يجهد باش يسوفا الشغل كي ناس نديك الشغل كي نداس نخدمو سا اكزيست مي لا تحوصل فهمتي الا قد حوسنا نديك لا فريمون لعب كي فريمون كومبيتون باسكو الشغل كي سا اكزيست ماشي الكذب ونعلم نتولي تمام نا اكيد نا كاين لي جروبي فيسبوك ابرا سيرتان مومون داين شغل تصوير اتمشي شي كذا مليح ما تصوت الشغل سكرين تيلاوين دينا باب الوادي الجيرس تفكك الشكار تلقى البحر ولي جا الفيلمين يروح نركيبيري دا شكارني يبوفا ديال الحبس لا فوتو هكا دنا الكتيبه كي دير تعرف ديك الونفير سوفلا تفهم ميم دي فوا دي ليفر لو كورون يتوكتب الونفير تاكيت مقفر جو بونس ناطاس داكي
هادي ولي لايف هكا ريبوندي ديني بلي شغل ولا انت فيسبوك سيدي لايف اون ديريكت يتمقفري دوك ماشي غير بحال لاسين قلباري ديني توفان اني تمطر تقبيلي تسلك سوا خدمنا 5 ناس داخل tu vois ça existe شغل هكا طريق ça existe malheureusement il y a certains temps قالك ويض éviter وتخدم على فوتو في فيسبوك et tout ça شاك ديني donc peut-être l'un كرا العباد ils ont raison n'a pas faire ces photos parce qu'il y a des العباد malveillants زعما يخمم الحاجه et tout ça واش راك ديني زكبي دابا ويكيس كنت تقول ربي نو تقول لا شو راك دير سي ديفيسيل à répondre parce que pour moi l'avenir peut-être il n'a même pas existé ربي خاطر شنو دومين دار اكزيستي وستعرف راس لا جوستيس دومين دار كتكزيستي دونك ستعرف رايس دونك ماكش تخدم اوطون دو مال كيدير العفوج لاشي كيخدم تورا جوستو كيعجب عليها لا جو سي با يفيك باش تخمض باش دي طار دونك دومين دار بلي اكزيستي ربي pour toi ce que tu fais c'est ça لا ويض شغل العباد زين ريسك يسكتوا مثلا الجنة كاين يوم بقروح نيوات اسكو صح اكزيستي الجنة نسلاك après c'est la foi ثم c'est une autre histoire يمكن je me base sur des faits réels تحكم اسمي مسفرة من كينيا ذلاكس 2005 تعرمض شحال الخالتي السنة يزوج قرا عمر يعني كشمد قريه وكلخنا كرا بغي غزوجها باسكو دار قرا عمر باسكو قد ساعه الدريه السنة قرب بولد يوم تكذب غول 40 الخالات السنة في روميين في عربيين في مروكيين في تونسيين اكسيتيرا اسمر المية قارد هضر عيد سنت غايا تصفصنت بيان فرحانت بلي درعالية او كيت اكسيتيرا اسمر نحضر للسيريو الزواج سماش با ثم زوج سماش با في السنة سماش با في ثلاثة ني غاسيون الكوزاينو ناس الكوزينه ناس الدنيا ازول سمحي كان سمحي كان دونك ني غاسيون الكوزينه ناس وليد ناس خمي تحكوا انا داكشي تيخراو تحكوا انا كيساني اكزيست با وكيتيتو اكسيتيرا ابري بوضع جوستومون دابا كان يعني الصناعه كندير لك اليوميه اليوميه اللي كوزا على كيتشون على ثاني يضراني داكشي يدينا انا ديك دير حاجه انا ديك تصياو كان بروبليم انا داك شحال هاد ميثاج وجده انا ديك دوموند عاود حاجه يعني روح هنا سنت مره عيتي ديك الصندوقيه هنا سنت اشهر طبعا 3 جمتيه يعني هيك ديني تمره بلي نوكاديك هي كنشوف دي نوكاديك من زراره هذا شو وزي عشان واحد 20 دوك قارنت المره هي كلك شوز كي مفي بير هي كلك شوز كي مفي بير هي حاجه يتجوز انت ذكيه وغالغربيين اللي غاسي فيكتيفمون انا عرفت مدينه ذاك انا فوالا انا ديال الدنيا الدنيا انا دنكينيا اكسا واش تاقي مره لا مزيد دا شو مير نيا داكور يتربيد صوم فينومينال يتربيد 800 اورو ديال الدنيا فهمتي 800 اورو كسختني الحمد لله ربي غفر لي عيوت 10 شحال وكيتك راه هذا شوف غير الدنيا اكزيستي فازيا غازول فلاب وي ازول كومون سافا جهدا الحمد لله همك الله كتريسنا ومانيسنا صدي بيان باسكو خما لي زيكوتور صد بيان اش راه ديني اكزيستي شكون كاين فرانشمون خدع لايف كي تشيد فوليوم existait vraiment 100%. شو باسكو ولا ديجا باسكو يتمر ولا كيخدم مليح شكون devant mes yeux tout ça franchement c'est choquant en plus de ça فكر اكزومبل فيزياء تفكر على اكزومبل الثوره غادي اللي كيخدم كان شكون داعدا ونعرفو غير نسمى دي مشومين تو فوا ويكيني او من الناس ابر دايرتني عقبه بوي مليح يسداتني دمامي القران لا يوث الايه كاين يوث الصوره يسداتني تشوغ صوراني فريمون تشوغ دان اني صافي داون يفرنيا وفيريتو خدمي كيحشكو كيحسبيت نابو داعداون ديراكت لا يوث ليستوار فريمون تضرا سورتو خدمني شكون دينا ما تزوج يوت اون فام ماري مسكين لا يوث تزوج
الكاز يحمجيت تو سا افون المارياج تو لان الكاز ينحل بغا نادم يتجن اسميت داتي سنيت ايماجين اما طلاني نس ندز واحد تيين يتشور دي مسمارون تي مسمارين تي مشطح ديجا سي اون بروف يوث سي اون بروف كومون سا سبي ام ضاحي واحد تطس يتشور دي مسمارون سي با نورمال tu vois تيمس فازية وي ثقيل مرة كيا يزمر حل ركز يصدر مصوات يتسوثن داخل البسوم نو نو تيمسمارين تيمشتح ايماجين اما طلاني ذكردني ذكردني يخدم صباح اما طلاني دوغا كنت تديورن باسكو تمرت ديك الخالات بون ميم سورا ادا انت مثلا انت في وين ناد انت كنتي سليت اما طلا بروبر تو سا ايماجين افيك l'emballage et tout اسميت واحد دو تيسيت انتو اللي ندي مسمارة سي با نورمال شمنتا شو كي مسمارني داخلني تكسدي مسمارني تبويتنا الشيخ باش هادي هو اللي كيسبات اي بايني سنخملو وانا حشكولي دا شو دي حشكولي سنخدمين مسكين تقشيش تاكين كتهضر على فيغيتي تو سا بغينا دي تاون ماياجينيس خمنا سانكادنا افون دو تيسيت مسكين تفقرا ça existe le cadenas il qui fermé ils l'ont fermé فاهمه justement celle-là est gagnée fermé d'ailleurs ça n'a pas marché avec son mari elle n'arrive pas à faire des rapports avec son mari parce que fermé ce cadenas ça existe ثقيني ثلمم قرميا سون بوروتون ديني داك شكورن باسكو لا مقارن لامبويسونس نحكوا جوست يوث يعني اذا يون جوستومون يتعيش تمطوثيس اسيو تيكلت يزرع ام دو بليس يموت الزفس ابارتيغ دو سوجي يخمس كوم ان شوك بوست تروماتيك بسني ولي ساعه الدنيا بلا ما نسبليكي دابا نايك تمطوثي وينيك تقارس بلي ذا سعي ساعه غندا النظام باسكو تقرب على الراس سكي فو دير ثقيني وكدنا يجي سلا سيس اطاس مي جوست ماتنون كاينين وقريو وقراص بيتيتر سي جوست دو لامبويسون فهمتي بارابور كنا امسماران من زميرة دنيني دانا فازيه بلي دي حشكورن خاطر ما الا كرها يون زمرا سخدم في سكناتين داخل المضرا حنا سخدم الحاج ازدنتو فهمتي فوالا سي بور سون الدنيا المود الحوايج نزمرا دنيني دي حشكورن لا الحوايج نزمرا دنيني جوست باسكو خاطر فايض ايتو مي ليستوار كي كادنا يا كيماجين قيم قيف 2 mois 3 mois elle a rien fait avec son mari elle n'arrive pas c'est pas normal تبلوكي انت بلوكي حكى فازيه حكى كمال زقلينيو ثاني دا يسعى لافوا ان بو بيزار ابري وين يوزل الشيخ ينيز فوالا يهضر ديوان يطيني هاي تيسا ابري نيس وين يحشكون تسعى الجنون وكيتو الور كذا نتا يدي هضر لافوا ديفيرونت لافوا ينس ثقينا اكيد الطريق في ظري انكي اون بيرسون هذيك مساهمتي ابري سميت تحكي حكى ابري واحد 10 ابري زعما كي تنهار كنا راه في سيدي انا داك ودا الا تجي لي تراد نفس الزيت تمور يتسع يلقاتي الشيخ ني يكسو تسمي ولا غير قدام ماني غيهضر سوق ولا الشيخ يخدم هذه سوسي يخدم ماني كيعاون يسوي يخدم ايوا الا ولي لي مزير جي بور باش نحكوا سميتنا كاع تيتني كانوا كنا غدني ناس كون دنا شحال من بخامي اي دار تاعك رامي ياك ايوا après le problème باش يمير ديكوفين مشات نسحجون نيس لا قدوحو ادوح بالطوسنيا استلي الكادنا اي باس ليس الكادنا ليس مارشي افيك سو مارشي كي جيت مالك دونك مدام زرا لا انت كي خمن شغلك باسكو راح تضيع اي با مي صح داو يفكيز لو نون دو لا بيرسون ايماجين سي خمن يحشكو لناكي ساكن ميم لو نون malheureusement c'est quelqu'un de la famille s'imagine
ايه تمطوطي ديالي الشغل كي جوستومون زميرك نخدم كان كيونو كنسينا راه لا فامي تمطوطي يتقدشن يتسان ستوك يتسان ما تي داك لوكس تي لوكس نخدم شكون طبي دوز بغا زوجو بغا داري يوسي با يفكي ايماجين داروشني يفكي لومور لا تمطوطي شوكين اي لو فهمت لا فامي سي غراف فزيان دانو ثاني طريق كمال اسمح لي راني اسمع فات اشاك فوا قالت فكم ينيدي شكون انظر ماذا قالت الصحه كزيستينا لا فنضيد ثورة ما فاش بين نعاود الحاجه ثورة الشيخ نيا اسكو يتوخلص ولا يتوخلص راه يتسوي الوعده ولا يتسوي اسكو فو دير ماذا قال ثورة غيخدم كومبلوت مطوثه بيان انت فرات تفرق لي صور ديالنا ابخي مي ديرني يدينا طريق البروبليم حنا كيلكان دو فيلاج وحنا الشيخ براني كيكوني با لا فامي كي يفكد لو موت مطوسني الحضار ضاس واحد يا غالا مي وي او حنا براني صافي فوالا مي البروبليم ثقين تبزني زلون يسمع ولا عزيز فهمت il faut décliner le phénomène c'était مغلط غارة 2018 2019 un peu partout ديال كابيلي يتروحوا داكيون الشيخ تاع مولاي بارا الناس يقراو الدير يراهم ينزيك فناون ذاكي الكنز لور بارتو لان كذا يخلصون 40 50 مليون في الديوان سيدنا ذاك كي سي تو سا ابو انت الشيخ كي ساعه لا ماجي غادي تفكر سنه تويسي دونك شنت نابوليون سيدي فهمتي دونك انت ils sont falsifiés en vérité c'est pas de vrai l'or je sais pas كي خدام شحال يكتشا ان بو بارتو كاع الزبون يفرحوا زعما السلام ديال ليستوار كي وكي باجو يفيد لارجون سي باغ اكزومبل كاع عرقوا كي راه 40 100 60 انا العباد غزنا كل كيف تسمع كاين الانسان باش الحاجه قديم لكن لا بلوبار سي دي ملي خدمن وكي سا سي سيغ مي هاد الحوايج تفن تنتيد سي انكرويابل لان غادي تسفل فريمون لا بيرسون كي كيخدمن هي سا مارش ديرني داكشي كيقولوا دي فوا او سمعتنا ما تساعد الكونتاكت الشغل قد هذا اورينتي اليون لا فامي كاع يقراو مثلا طريق نطال مليح بالك هذا كاع اصلا لقينا بروبليم هي باش هادي نو اكزيستي باش انا ميت فعلا اي وكي قانس دعونا اكزيستين دوبوي لونطون ديجا دوبوي لونطون وكي فورنيو فيزا صافي دير لاين il faut que du mal les rachir et les enfants et les nouveaux mariés عطاس الحوايج فاقد لي كوبل عطاس سنفان الخالات عطاس قاعده مساكين qui sont décidés existين حشكون ويتشتت ومازال ويعاود المخيس بايا دي فا لا الحاجه كيتمرت دي فوا الكازيس كي دقيقه يعاود الكومبورتمون اونفيغ ان وتيحمجها مزيك ابا حتى تروحوا في الناس باش شي خاصني يتشتن لا الحاجه الكازيس شنو يحشكون يعاود الكومبورتمون يعاود اونفيغ لي كاتيت اذا ني شاهد توان كيزيك يحملوا دقيقه شاهد il y a quelque chose qui louche aussi. Après, الطريق شوف كي تسمع هذا تيقول كدنا تسمع ماشي غير كدنا اللي كان واحد بس اون فيريتي اتفضل نقارن لا فوتو باغ اكزومبل لا بيرسونيل قنت شو كدنا دير شو وين فوالا وين وصلنا ليستوار كدنا دونك الا قصيت نتفاهم شويه باش الساعات داريه باش تيجي مي تقراو فوالا شو دي فوتو طريقه هما ساعدنا كدنا تنقروا تغلق عليك النيس باش يا سافا مارشي جا كتسقو جاو داوش باش دير لك كدنانيه دوفون سي جومب ايماجين سي فريمون دي فوا سي تيقصير من انت سي فري ابري الشغل كي قالك اكزيستي فيك بليزيور فاسون قالك باغ اكزومبل الجنازه اماني باغ اكزومبل في سيري الميتني إلا قفاف بخام توجور هذه عاس بلا ماني خاف قيمة ديال قادر نروح سينو سوا ماني ديال تخدم شكون دابري سكو نونطون شو إيفا نو مي سا اكزيست فريمون سورتو الخالات يتمرتو سو مومون
قمات كانت الواد عيسي قمات كانت الشيوخ قمات كانت انت دافض زعما كاين تنروح كاين كون فافيغ اروح انت تقضون تكتب لا بلوبار دارويش ني تزالون اي ترى اش الدنيا كان حليل هذايا باسكو خاطر يوم ما كيدير مثلا ياخذ لو كلاس ربي ما يوم مسكين يتشاد ينطار هذه عقبه بوين انا وين يكشف منك الحوايج كيف عقبه بوين فريمون خاطر ذا ذا بوين انا وين يكشف منك الحوايج كي اتون دوكو سمعني بعد يونك الحوايج كي طيب Eh ben écoute, voilà, j'ai dit mon avis, que les fiers d'Ainilan, que pour moi exister, c'est vrai, j'ai eu des حدا مانيس. صافي on d'abord on حضر لقات شوية ندير كيوان. mais نحكي ونعدت شوية في attention. Parce que comme ça, je connais déjà ta femme, je t'ai déjà vu, je fais. Tierté vitesse chronique, je me rappelle très bien. Eh ben, alhamdoulilah, très bien, mais il faut faire attention à quelques personnes. الهامس بتتشاكل بياله شو دابا شو تخمي فيتاسني صافي شو تخدم خير با جوج باسكو انا حميني غنقيم زعما بوكو لونطون باش تزوجوا دابا زيان كاين ليستوار نوع اجا قانون خلايب ان شاء الله اسيدي نخدم فيك اني نورم بليزير نمشي قالك ني جي باسي لا غير لا باتاي تو جي في تو دون زعما فيها كينيا تكوني مون هيستوار دو توت فاصون الصنوط سنات فازيه سنات très bien. C'est une histoire très compliquée, très compliquée. Voilà. Après, il y a un technique de Qaran. غادك اسمحي لي ماشي تقالي وقشي وين تاكي كامل امين فايك دينا كي باسكو جا عشا السريره كي دا فيوت ليستوار نينك فايك دا ريبوندير اون فيت ميد النظام في زواجني كتشينيا وفض يتقشيش 6 موا اباي ثروج تو سا جي جوست اون كاستيون زايد دينا وتخميمه مجح انكو تجيب بنيك كي تخمم وقدر زعما باسكو انكو سي ماري ديفورسي باغاي ابي نمز والو وقدر نعيود الزواج دون ما تلقى كزكواض مي فو الا قد تكسض ليديا كي دون تيت باش تسجل طانكي تزوجو مي توك اتسيستين الحاجات تخمم بس قاد جكواض سي دور ابا باش تافونسي اون ليف تو سا دون تا تيت ذا هو القم كان يساوي 800 هذه الطريقه ساكي خما تقسيط يحشكوا له صافي يسمع عليك اللي هذا ما خديتيش له دينا كمان في حاجه فازيه زنتاتيك رحنا لثمورت ثوين داركازيس اثناء تعايشون دقيت الطرابيه سكي فيدير وفات فوالا صافي دير بالزهر نا غيزمر حال ديال شكون يغمود خاطر زايد دينا يمكن ماشي داركاز لي خصوني فرنسا جدي واحد يقيم 10 سنين وحدي خدمه تو ماشي داركاز لي خصوني لا يعني ذا شو اي ناس الكوار تو سا صبغي دازما دافيوني ساعه كوار شويات زعما دافو وين ساعه داك الكوار وين يقلهان وين بغا طارو يوسف دابا فدي مالي وين ساعه داك الكوار بيرفي دي تموت الحمد لله المستفيد وين ريوسير تورا صبغي ندير فهمت اي جو عطيتي سنا ذكيه ساعه الخدمه لها الناسيوناليتي فرونسيز تو مي المخنسن امبوسيبل كتعيش شويه سن مي يمكن كسالي دينيك قاري وقع كان وين سنا كساعه كون سنا في كوار فيا نو كسالي ديني زوجة سنيه وحق بيرد ميست فاميل دي ثمورتي والحمد لله كالكان دو مور سورتو ميس وين الى اجي ماشي اجي ما ديني اجي ماشي دا بابيش ماشي اي با الحمد لله صافي 5 ans de mariage 3 enfants on vit très bien خماس الكوار خماس regroupement familial مي كسالي دينا سقار تعيش راهي سقار في كوار فيا في كوار نو تيكو كسرت دي جموخيو tu vois
لا ثم سنية إن كيف تاخذ سنية قسمي دي بدا فرنسا والله قسمي دي بدا فرنسا il fait ce qu'il veut يخدم تو وصطفى غاس دفيتو ابري اون اي بيان صافي قيونا هكا كيني غير تخدم باش هادي يوسي المارياج ينس تو فوا المارياج يقال يبنى في لا باز لو كونفيونس السيريو لا فيداليتي سي تري امبورطون فوالا فزيا خلاص كاين تولي كمال رابيد كنس نخدم شكون يدير واحد يجوجك تموت هكا زرزع لون شو كان كمل المحل ديالك كيخدمن كوموسين غير كي تخدمن دونك ما تروح تقدر تركز اجمع على تغلط المره مفهوم لي كثر انا البروبليم فرونسيون توريز de toute façon c'est la chance inné. فازيا جيت فاتي انا غديني ماكزيتين نعتذر جبال ازول مسخاف الاول بونسوار تو الموند دونك ني تحكى تقصد باسكو شي داك اللي غزيه شي طوح راه زويجه ولا جيدا تروح هكذا جيدا يمس بابا تروح هكذا يمس كما وحتى تزورت بعد ما تزورت يمس كما تمنى راه الزياره نسا راه تمرت في منس كاع دغا كاع ما يخدم الحاجه كاع بدل الحاجه كلي ميدوغا من بعد مي رحت كوفريد نيدي ميدي حكينا كثنا دابر من بعد بضت تردينا استهدر كوفريد جدا يمسني كما تاع احمر بس هضر يمس كي بابا صوز العمر مازاليت استقال نعم تمنارس وكاع شواطن وكاع يدير كذا سكراره بن الغاشيك سكراره بن خميم وكلي استهدروا كان ناس كنت من غير يسن بضار دينا تكشم جدا زورد مدفع تكشم دينا جدا انا تزورار ثاني تزورد تجي يومين يتمنى خمس دكات ناس كمين الكوفري ذا شو استقاره تمنى سكاع يتزورون و ثقاع قلت تمنى وشي من تمص كاع ناس ثورة من ناقيم انك تزورو يعني ما بدينا الحاجه تزورو بغا جدا يمسلك مس قسلك غير الثمن يس تبغي ترفقا تاع المثنيز داينا كندنا كبري تعاود ستيد سبحان الله والله راك كي تدنا كيما ناك والله انا كنت نهضر كبري دي اين كنهضر كبري از دنا از داود ند نك متفق ما نك اثنك تفقت وغير تصور اخت متفق صداق ديك تاع المثنيز داينا كنهضر كبرت لي ستيد نسي اي ذهبيه ناس ديك جد نسي اي ذهبيه انا كنا راكي ذي بارات نيتي داخل تغار ثمن تغار ستار في الست ناس الجنون اللي دي تساوي كاع انا كتقارن كدير الجنون انت دي تساوي فور يعني كنت من غير لا فيريتي كنت من غير يسنجا كي تمنى مي قارن دلان ما قاد صح لها الفلانيه كاثن الفلانيه وكي فرا وكي سبيمي تكش ما خامه مطوطه كي تخدم يتسو خامن نيزي كلا نهنن وغنشب اشك قنقا سيما هذا ربي بغا يكتب ربي الحاجه اللي برايا ولا ما تجي تمطوطي باش يحشكوا ولا يخدم وكي دا يما تسمنات تزور يا راه انا بس لك الثمن قار دايلو حمل غرض واحد الزوره قاند الشواط اللي سيدي تاولو معنا ضروري الحوايج الثمنه خلاص ما تخرك بي واش الثمنه لا مي لا الحوايج ما تحكون مدن اتورط بديك صح ضروري سورتو اذا كنتي ماروكين اذا كنتي فرنسا هاد هضره سورتو في الماروكيين سنت الحوايج جاكي ما يخبط الحاجه اذا كانت حكيتي تقصدنا في الماروكين ناس صغار ما تقارضت الماروكيين كاينين حتى قعدت الزمرات الحوايج كي يسون طري فورت يحشكون في ماروكي سونطوكسو ما خممت انا ما بغات الحاجه تخدمت هذيك ستركازي تمطوط هذيك ستركازي تمطوط اكني مهوا تخدمو ام تساوي لكني مهوا حمريك مركز نمي ما ديسيدي فلاس ولا هارد تساوي اشا قلتي دينا كي خدمتي ماروكيين كل خدمتي يحشكوا زيدي وبارك ثو غي والله بارك وبغاتها ماشي كل مخلفات وي حاجه
قارن اطاس الماروكيين يتكسن الخالات نسن القبايرنا يتبدي حشكورن يزمر الحال دا غنيم تمطوط تقبيليت وتسكر فرس ورقازي ساكن تسكر مروكيت بارك ذا عدا شتا سا زاطا سايت مداكتي تما روكي تخدم عييت نخدم كينا اباش تلقى قسمي دير سوي بون قسمي زوج غتلقى سي كوك تو فا مانفيتي شي توا ناس باش تروحي تاكل هذا الكازي وقيم كناخذ خامي مقيم تلقى جامي تلقى ما شو با كوم سا tu me connais ناس je te connais pas بزاف سناكن كيف خذ مع مي كاستيو بخي ما تروح ما tu vas rencontrer mon mari كاين كنقوم بدا قيمه ربح نكي وسيت بيغات مرتي دي موتور أصوتي متزوج راه حري مالي تزوج راه انا تذهي تسنك كل حطه كاني واريت لا هو تركز زين انا غيساع انا يخدم يساع الشغل كي ميم لي زافريكان اوسي جهدنا تحبوا كرا وي معروفين مليح Ah non, mais il n'y a pas confiance. Les Marocains, ils brisent les couples. Ils brisent à tasse les couples. Ils brisent. Ils ont خاص زوج ساعات داير تقعد انت sans pitié. حملتي ديري حملتي ديري من صح حملتي ديري من حمل انت يصوفو اكل تجبد انت قمصو اسيري انت 19 دقيقه انا تزان 9 دقائق 5 4 يتصفى فزيادة وانا ما تحيوها فزيادة الصح تاكيد حكاية ديو ثاني الصح ماشي تمسخير تنيد والنهار تروح للماروك باش داوي الحوايج تخدم يوركز نيس باش تتجا باسكو يبغى ديال الا تمورت السكسيس يبغى تيج تزرع غاتيج يبقى تروح يبقى يبدل رايس يوغا خان يوغا ما كنوك ماشي شكون يضار يدس ابا ثنيس والهار ثنيس هذا روحها هذا في الدار غامي غوري استنى يتم داكوبتيس ندو الهار يتدنا فين كاين لك صديق بليك يوغا لا غورس دوقسا نقال يروح يتي خلاص يوغا مي غورس وغنا خما كاين انسان الدار كلي نقال هذا ديوت ناس يمل الخضبات ديما سيتمورت كلش حي حاضر تمورت كلش يخدم كان فتحه كسرت يوغاس الكواغ ابا يوغا خامي يوغا تاني سات سندر كيدس بورت لو دير تمن غارك سواش تاكي مي تحكو تاكي الحوايج كات وهي باقا راسها يا خساره وزا سا اكزيست سا سي سا اكزيست بوكو اصلي سيستوا اسم حن كانوا تحكوا يوث باش ونسكنا بليز الصح اكزيستيني حشكورنا كينيا الرقيه كذا عندك اكزيستيا مي تصاثر لا فان تصاثر باسكو تشريو فوالا اني كذيو تمطوث اديك شموركازي زاخم اديك شمكاتيوث اديك شماتيوث اديك غاتيوث إكاتي تولطو أبرا تروح الجماس كينيا الشيخ الجامعة ثني كينيا تذكر القرآن تذكر الأدوار الورملت ما كي كاتي توركازي سكسيتيرا دونك لقيت خمر كالك شوز يعني سويت مني سويت تقرات بمان كيف تقرات بمان يسوس فكر داخل كيتو يسوي تقرات اي اني سوي تقرات بمان اني ستكشمض اني سما اني سمر ديكشم كميني تقي اني حذر تحبط وتسطر تقيت اني سكن تقيت اني سجمت ميدي توشيا عطني سبب نيسك ما تشوي سير يعني نيس نام تخرج بالاخر يكش مد ورقه جات انت تسرسس داك المكان كوما ست شطح يكون بارازار رقه جات تشوي ترى اطلع درك ما يستك ما حسيت تحقر بما ينوري ما يطلي ما يدري يجيكو اني صار غير باش تقدر قراتني بومن اني سمدني قلت ما اني والله باخذ ما ساريين جيتو هو مانيا شغل مس صدق ما بدي رقم مشيم سيبورتك مي ويثر تبع البارطو كنت تستعمل وريبوندر لا بارطو بور بارلي والله لا بارطو والله راك تقرا طريق ذهبيه قال دوماج غلق لي فرونتيير الماروك شبيه ضربه فاش شنو تغرق الدوله الجزائر بين الحرابش نقول الحرابش تنقر الجهه قصيدين شاي دير في كل انظر مدين طونا نترون غنضص ميتصل يا اخي لا غالب ونتصل في الكاكيميكي كنا نعمل طون نحبس انا واش كسانه راه شي طوح ولا شو وكوسنا كسانه راه نص كان يا اخي انت مطول لا خير وصلت سوق الناس تلهم ما كيتسوق والله كم يعرفون
سورتو وين يتعدى لي بروبليم. ولا شوف كان بدون شو بيدار بيدي انت سي اون مينوريتي اللاعبات بركات ويتمنى راس الشغالة كيزون ان اسبري فور اي تو سا خاف هذا سخم الحاج il va pas réussir باسكو قال لك لا ماجي ان سيرتان مومون يديسباري. لازم هنا تقيمتو صافي ما ولاش نونتيدوت جا دايره سوبرستيسيون داكشي كيقارن داغنيا يحشكوليني مرات الدار البحر تقيم داخل البحر السن الحفن تبلونجيلي تصغرنا راه غامي سي دي سوبرستيسيون تاكيني وي يزقرد البحر يحشكولي نقيم نو اثني الدوات كتاوطني افي فهمتي سي كوم سا لا افي غاقيمين جوست شوز ذهبيه جوستومون نهضر في الذهبيه هي سي اون في فورميدابل درعالي مليحه فيا تسعى اون مونطاليتي الوروبيان تعيش في النور مي ولادي انت داغن الزهره كاينين واش ابسوليمون ريال اسكو ذهبيه الكاركتيرين يسبب با ناخذ يحشكول واش معنا مسكين عرقنا صوارق تسكن كبار سكن نورينا الصوارقات نعم وي نعم الشغل كاين اكيد نعم سي سوجي d'un certain sens c'est un sujet tabou or que c'est faux c'est des choses qui existent il faut en parler peut-être à la mentalité peut-être les gens aussi parce que لو يضس اسنان بلا كيلو شي تخمم لكن قدام الغاره ça n'existe pas انا ويرتو غالا سند اللحيه باسكو شي كوموند شي كوموند تيماجين الحاجه انت ولا شيت تقول قدام باش نكمل تصايق حكايتي داك il faut éviter كل شغله كيشيو تخمم تورض داير تورض بسيكولوجيك ما تدار تخمم واش يفو با تخمم خاطر ثغار سيري عباد مدنا شكون غنتصح اللان هي هو تمشي سني ورقه سني سبحان الله صوت ناني تبرك شكون خدمن ميمي تسكر كان كلشي تسكر كان ناس اللي داروا غير حارس الناس يهاروا يدير حارس وبعد مشيت خدمت هدا واحد خدمه انت طوارقص توارد صحابي بشكل دياس ضبقت الناس هنا ورا غد الحاجه دار الدو ما طلع هذه قيمه كاغناد قيمه 15 يوم ناس تورد مرات تشرب باقي يقيم 15 يوم يروح يدير شراب انت غير صحتين الدوره انت تقول طوارقت لي تنادوا والله هذا كنتي وانا صحابو باش عطفوسيو ديك راه غاسداوني كيعرفوا تاسكل خاصه باش مبارش اللي تخدم يعني تجربي بغات تجربي تزار ليس بروبادي ناس الهاطه مغارتري الها الشراب نيتوري تعجب يقدر روحها سكر غير الصح هذا الحوت ورقته كيثار الضو باياس استنى نسينا انت غير تزورد دير بالي سميت دنا ناني تزورد هادشي كاس انت يوم الزياره انت ماشي تزورها راه انت اللي قول تخرب باش طوارق الساريس داوسو طوارق ثنيك تخرب شحال كنتارون الشيخ اللي ضبقيت داو باياس يقيم 15 يوم يكمص تروحوا الشراب شوي شوي تلقى ديك تمزيك ساقاب الناس هي ركز معاك تلحق ورقتني باقي فهمت الصح يعني كدنا الناس الهار صح ديك واعر تزور داك كاين الناس والهار توفى سينا مارشي وي مارشي انت اللي كذا انت اللي تخدم يعني بسيكولوجيك ما غاش يتسمنن وغنتسمنن خاص كذا اصلا نخمم حاجه عندي لا انا ما كنصح انت اللي كذا بص حلال طبعا النويات كان نسيت بسيكولوجيكمون سي فري كلات الحوايج سي بسيكولوجيك ميون بالك السيد يقرا يقول قرويه كتسكر يقرا اخرى حتى ولاش كلشي لا صافي في الشوارعكي باسكو ما تصوف دي فوا ماشي ما تصوف جو كوني ما دير كازنا ما دير خالات الله يبارك ملحن لعبات العالي لي خدامين تو سا مي كا كاين الطريق دغا موت مثلا كي باري الطريق سنيت مع كامل كي بوكو دوطر بيرسون هي لوبستاكل كي توجور ابري مالغري ضرايف قصيت مع شو ماشي تي كان فريمون كي بلوكين افي ني فيها كيك شوز لي دون بيتيتر ديريير دونك دي فوا تولي سي فري كي سيغتان طون اما ديال كزما ديال الخالات بركا ان سيغتان طون نتخير الا قاتي ثغره الا قاكا مي يا بوكو دو بيرسون يسنا جامي الشغل هكا ولا صافاق شي شنيت ملاح
لا الكازني ملاح et tout ça il a tout ce qu'il faut mais l'histoire qui juste toujours est bloqué j'ai plus de dans la famille et tout ça des fois يمولان ديما غير يصنع تمطلع من كور وسير الدريات سير كل القبيله عقليه tu vois c'est vraiment des fois بصح قارن داك كي تقول السمانه غير تمغرا يبدا الناس دايروا جوج غاله تقول 15 يوم غادي يبدل سوا تقششني سوا دقششني داين جوج غاله غنولي لي تمغرا ياكي خلي الحوايج اللي ضرونا كاكي ما توا ما bah oui, ça arrive beaucoup, ouais. Surtout oui, j'ai si j'ai vécu مزينه quelqu'un à mariage j'ai annulé la dernière minute on se dira qu'a fait chaud mais une histoire pareille صدعت ديك plusieurs fois, oui. Voilà, la dernière minute, تعاود راي. Ah bah écoute, c'est son choix dernier. Peut-être forcer une تزوج, peut-être ça dépend. C'est mieux de s'annuler ou de تزوج تديفورسي ça sert à rien. جست فغيغاوند نعاود الحاجه كان باسكو طالع في لي كومونتير كسبح حتى سيدي قانون اكزيستينا وند فكا الراي وولادها ابري ذا الراي سي با ان كونساي سي ان افي طون كود بروفي مالا بلي الحاجه تكزيستيرا وقال بلو تكزيستيرا خاطر كلش تقال مو تكزيستيرا كلش تمر كون يدوض اتقار علو كان زريع علو كان زريع تفهمني دونك الساكين طون كود بروفي مالا يقرص كيسقارن فلق تذكر ربي يسر الخير انيس تو الموند اي كونسيديري كوم كوبابل طون كيزون با بروفي لو رينوسونس سا في دير اوني توس كوبابل سا في دير الساكينيا نيمبورت كي يزمر غير يخدم المال قرعه وندوله دينك بيرسونيلمون هذه فك لايف هذا فعل حاجه تراس انت يد اشبر حاجه يكينيا تدو تيتوديا لنت الحوايج دو بقاب اني ديت شي جديد هني واحد تيجي وسدون تاع قرعه وندمي كوروند يا ربي مالا طروا موقتي دو ثاني يحبس ولي في الدار ça existe. Ça existe. ما يسمح طريق كمال باسكو لا يول لا يوم قرص كريم وين لا افوكي فغا كي ديريها باسكو يكتب كذا يقرص على بل هذا لو كان ولكن ولكن كتصب صالي تقول كان يو غادا بريا با بروبليم ابري شو هذيك الطريقه شي كنا ندير يدي فينومين قرنسن بارانورمال توضعتش يقال خما كيتوزع لان الجنون تو سا سي بروفي سيانتيفيكمون ميم ينشن كني تولى ستيكوال لا عرفتو كيسقى واقيلا ام سي ديكوفيرت كيك شوز كوم سا اون انجلي تير امريكان توضع افيك لا نوفيل تكنولوجي دي كاميرا انفراروج افيك دي ميكرو فريمون كي ديك ليميسيون تساد انا كنت ولي اختار فوالا دونك وليك مي بروفي بلي شغل كي اكزيستي والله تقول شي بوجي واحد Donc, c'est possible aussi l'instinct qui vient. Famille, parce que je me rappelle, Asmim Zia, il est un boucan, quand on a dit Chali, Marat Soubad, Ala Azou. خاف الاول بالك هذه جدي فك يربح وقت طريق لا شفيغ مازال الحي حكويتي داك كيني إليك زيك أخامني tout le monde حكون باراي en fait وكي c'est une grande village بوفريد يبدا اعرف ناس رزن الفير على بوك ونسال قبيلك خازن الفير العرب ندير نسوي غندير نظام إني داني الفير تالمون اللي غزن 2 متر 3 متر فنونوني غزن بوكو بلوس يعني تشطح لها وانا مي كنزكاوني كاملين كان يردم ماكن الفير يردم يحل دونا 3 بيرسون داخل موتنا كني 12 متر شحال وزنيت كيزاج انت كني واحد 6 مون غاسكواس ابري ثاكي الطريق ما بابا يسكت في ناكو كذا سيدي يحكون سكيتي فند بصح هذا عزوون شفت الشغل كاع هكذا عزونا دي سنه التيموني مثلا الشغل كاع وذاك في مرة ذكرنا زكاوني الطريق صحاب بخام مني ادفنو كيما نسن تصنيفه سيم طرحن سي باياس نسن كلش اذن كلشي راه خامس كون صباح ما دا كل دفنو كيما نسنيفه ميم الغاشيه ما دعنا حتى المري في الف بفريد بابا يحكوا يدينا ديك تولي كلشي فاري تاع شويه ما داروش السميضه ما كتصنيف راه سبا نورمال كمال ça existe les somnambules ابري جو كاع
ابري ويكيت سا دوفيان انفيرال ماشي الحاجه سيبورتير. ايبا زغيني فاش يخدمن ايبا نروحو نبوي ند الشيخ يتمولاكي بارافان حكى لنا زاد شو يقلال الشيخ كينيزنا ولدي الارواح بوي ذاكني باسكو ثني كيسما غنتمضل واش نتخدم مال القيمه الا قاتني ديك السم اغسان نسن غنتمضل اس ندوموندي مسماح تخمم الوحده واش غادي يكفو يعني كيف نقول لك كفا كاع حكون سيدني هاك كاع الزغون معروف في ليستوار كاع واخا ما مازال اكزيستي توجور. كمال l'un des somnambules les somnambules ثدون تكارند اكسيتيرا دونك اسكو ساعات وكينيا السومنامبوليزم نا خاطر اسنفك جوست اول كريم انا غادي فيك غادي بروف يرضى صحيح هذه كان الصوب ميلوني فانا ديالها حتى ماشي دغري حتى يا با سوسي يا با بروبليم جابغي بيان كو ريست كونتر كريم وخن السلاره هارجي ولاش الصون هارجي سي تري فاسيل وخدن السلاره ولاش الصون ايوا كتسلم كاكي بيان تسلم تري بيان. Donc d'accord, rappelle-moi le titre de la conversation, les blagues sur la sorcellerie, on est bien d'accord. تسلارك بيان مي معليش نهضر ما فاش تيقا كو يحشكول La sorcellerie plus les blagues sur la sorcellerie. ايه زعما صافا لي بلاك طون زون طون تصلص باسكو انا اللي عطيك تاكوازي ايه هي ربح كاينك تبروفيا ني غاكي هي تمطط تروح ريول الشيخ ني سنكيني غير كازي وكماري فوق الصباح رمضان الصباح وديت الجماعه راه يا الشيخ ني صروحه ويد الحاجه القشيس اغو فردكيا تروح تبويز تا شميز تينس تبويز الشيخ غير كتباز دار قايز دمره فلاس يا سهاد سال يا سميت بلوض سلسلتي وركازيم يا سافر خمسة تمدي دي بوانتي غير تقول تبدا خامس سلسلة شميزني وركازيس واحد الشهر نتا تاكنيا ابا تولي جو ا 17 ادي بوانتي غير تقول ديك شماخام ثرو ماركيتي ثرو ماركيتي تجارتني داكلاس اكوتي انت داني ركازيس كيف تروح على تجارتها قالت لي يعني ملي جيت تخمدي وركازي مي ديت بوانتي يا خما في الخمسه تمدي نيسيه الى يون الشيخ كثر دارت فرنتيا از ديرقوم ثنيس في الساعه غير ما عجبنا ديك شماخا نيس يعني مويت كد لا درس كيس لا درس تروح على الشيخ ني يسوي داك الحاجه ندك راسي فميت في قاره ومن بعد تينا تسكو دير كازيس طلق ذو شارستاوي دمدش قشارنيس بويا سني الشيخ يا رقايا زد مرة الشيخ فيش قشيرا كتستزل انا خام سلسلتني وركازيس بيرساتنا سيدي بيان يفا في الخمسة تمديتي بوانتيد سمانة ثمن دوز صافا دوزيام سمانة صافا لا تروازيام سمان ما رادي يجبو كان قرفة ديال خام مازال 50 مترات يتكمل دمار شاريير ثنيا زاشي ذا الشغل كاع يتمثل ايماجين بوركو ديش قشار نقرس مقروفيا هو غير جي غاول هنا ميرسي تاغي صحيتك كريم سالي بيصير باش غادي يصوصي كريم اني كاوي بروفي راح شكرني بروفيات شي تكشار لونفير كريم اش ديني لا سي ديفيسيل وتصمد الشغل كاين اكيد Je pense que les gens de la Chara, de près, de loin, de la famille, d'un ami, tu vois. Nous connaissons, voilà. On ne sait pas. كمال انا فات شي طوحي شكورنا كينيا انا غرت ريال الزهر مسكن الناد العباد ناطق شي نهار شوف جبنا هذه تموت سوا ديال شكور سوا ديال الزهر الدكتوره ناني عندي شكورنا كيا وكزيستينا راه ثورا تصيدين انو اكزيستين راه مالغري اكزيستين لانت لي زيستوار يتحكم نفاد ليكيفالونس سيونتيفيكمون دونك الساكين ثورا دوغال اريار الزهر اسكو يلا يار الزهر يزوج ليه ثمورت كومون سو فيتيل اديفرو يون تيكلت اديفرو لا فاميلي ديالي ثلاثه جوجل هذيك كوما اديفرو يون ويسي ويسترثا ويديك قلت لنا راك شكون اسكو زمر ما تفكم امي
امك تبرا تقشيش تاني برو ورقاز دار ميم طون تبرو ولد مسنا ميم طون كومام ومشاركه راه ماشي ديالو خميس جوج افكار لي سوليسيون. Ça, c'est vraiment تبارات خلا. ايه امك ثمطوط تقيم تشبع حتى في الدرعاريت اكسيتيرا تفضل دو بون فامي تقيم ماذا 40 سنه 50 سنه وزويج جاره لا الخالتي تفهم طول طون يرنا ساعات الحرمان ني فوقيت اكسيتيرا انتفضوا زويج نتاعا بوندون 40 طون 50 طون زويج نتاعا. اي انا بغات الزوج تدو في تارا. وي سي فري بغات الزوج تدو في تارا الشغل مثلا او تفكا كما سمح لي كان يتفكا باغ اكزومبل تاع ذهبيه شحال ديال وليتي تزوج الزواج اسمر تحضر فغان تاكويت اسمر تحضر الزواج صافا نكينيا السنه 40 الخالات وقبل با قمت مره سيني مكيز مقاره شو قاره ذاك النوكات ويدو انت من رجع شكون فكتاع اون لوجيك تفضل يدير ولا ديك ثلاثه كيف كذا يدير لك لا بروشان فوا ما تعجبني سيني شفتو كذا باش تلقى شي يدير إناس تولد والله ما ريبونس كان انا ولا شنو يديني سي فرنس ثورة نسلخنا لي زيستوار كاكيا دايرين فيونس انا برا دوغان الحبس نتا مغراني الحبس اديرين السفغان كلش من بعد دانسر كاين كبس ذاين يا ريس اشتي الناس تبويش الناس دايرين تبغى يا راه دانسر سوا صغور سوا انت سي فري دي زيستوار دارت تدخل كاكيمي زراره بوين دانتيروغاسيون جوستومون زراره فاشو اديرين مسفغان دانسر خاطي ولاش زواج ولاش تمغرا الحباب يحبس كلشي ديبلوكي كلش سي فري يشبي ضربي يا ان بو دو تو شغل ما كان تصبغ ثمر مات الا قشطوح الملح شطوح الفلفل هذاك يعني دونك ان بو دو تو جو بونس ملي نتداو كطريق تاعنا قارن تاعنا كلشي ما ولاش الفناني ولاش ابري كلشي ملي نتداو باسكو دي فوا بالك كي بيرسونيلمون افون دوحا فرنسا لانت الخالات باغ اكزومبل وكتقيم راه باسكو تا با في دي زيتود سيبيريور تاكي سي مون كا وين هذا نوحبس وناس صارت السوجي كي لي بيرسونيلمون الطريق وسي غير الباك بيدغا ميم با الباك تو فوا مي سميت بغا لوروب ديكوفري بلي لوروب سي با سير الباك نا سير الباك بلس 5 سير القيمه هناك اي تو سا دونك ديك باسكو افون ميم فافا يتموت مثلا روح لوروب يقرا الشط غير ما كاثرين سيدي لوروب فما دونك لانت الخالات يتموت ils ont mon âge سنعرف انت سميلي غادي تموت تو سا هاوك تتكلمي باقي ما تهضر ديالك باسكو تولي انت ديما نسي الثغرات يفيك ساعه بوست طرافاي شي زعما اللي جانوك تموت من غير ونساو كان ديبلوم دونك سوا تخمضي القهوه انا تخمض حقرت ركزني غرينا لا غير كاكي غنشوف احسن غير ديما نسد بصح با ابرو دو 11 مياد نجينيراليزي تو الموند مي جو بريفير دير ان كيس كي جي فيكو بلا تحداين يتموت يزون مون اج باهو زوج نتاعو مالغري ساعه سا بروبر فواتور تخدم تو سا مي فوالا باسكو تقارس بالك ماشي وين يلاق ماشي دوا ماشي دوا شاك فوت تراير طارتا في مانيس مقادره مار برا واش تياغن فوالا ديال مغارة تقبلي ثالث ديال سيدي مزوت يقبلها سي نورمال اكزاكتومون يا بوكو الخالات هكاكي ميم دون لا فامي ساعه كاكي الخالات دون نسايكو كاكي دون لي فامي دون لا فامي تن تغرات فهم داسنا تخضبنا ضوضنا الفيونسا ثغار ثلاث نيس خاطو تغار داير كنت داين فيونسا كلش قايف تمغار يا ودا تساغي نخضا بنسا كلشي ضوضنا صح ثغار سني خاطي اما كتقال ما كنداش واش خدمن يبورطو بغات تزوج سافر ملي تخدم لي صاجي سي في طري جونتي سيريوز مي دي بغدا واني الزواج تبدل سني خاطو تغاله وزواج غاله السردو زاني زواج تنتعدى 50 تورا كخان فوالا مازالت تنورو طريت وغاتسويج فوا دونك لا تخيل لي كاكاكي لا نخيل لي كاكاكي يفراوين كركازن انت سمحي لي مدام اول سين ديالك انت لا للمكتوب شاك شوط بصح شكل المكتوب ما يبغى لدينا يكتب لها
وين مكتوبه كي اكزيست مي الا قال انت راه كلش مكتوبه قلت ثلاث وين يبغى نادي يخدم كاين ولد المكتوب يكتب راه باب خدمه يكتب راه الناس بدات توالد روح حدا وين قيم ولاش ما قيمت كان كلشي ديالنا غوري ام يعرفوا ربي ولكن غادي تجدس والله كي تقار جده يما بدات توالد روح حدا وين قيم ولاش ما تقيمت كان كاسي غيمي وتتسال حاجه انا غورك ما تفضل وتروح ضد وضع ما تروح ضد دوغما ضد عمر وتتسال وما تصوت تقيم ذاك اللي فات الصدار امان سي كوم سا فو رياجير راه في سياري غريال هادي خمي فورماسيون ديما يا موري هادي يوري النيفو ينس باش هادي سوا النيفو باش هادي قمس انو غير غالا وخدم غالا خدمه يدها الباسكو غير غالا خاصو تغرد بضا الباك خمي فورماسيون اتامليور النيفو يعني انا حقد ماريك انا فيها فوالا سي سا الزول الاول كمال يعني جيش اتفك فتيل ان كاينه طريقه قبلك كل جا تكمل لايف كمال ادري نويض نيض كنروحها كمال يعني كنت فكر فتيل فكر الهضره معليش لا كي تكينا الصباط جا وما ديروا بعض نظر كمال سي اون كيسيون تصب هضره شد هضره ما تفكر وايضا دير هضره مازال تفكر مسكين زعما معليش اي تكوبي باسكو جو بونس دي فوا لا فوا تكوبي زعما فقط ممكنش تلزق دير والصداره يقوم هذا كان واش يهضر يكسر جو سي با اسكي التليفون غورينا ولاش فلاس دوك مرات تخدم معاك كان هي كلك شوز داكو فوالا كمال مالك كانت تبغى الدنيا انا واش نسنفك اول سمير عبد الكريم لا كي كاين الصب الجرام كانوا انا مري بيرا دارين ويضا تكنو سا بصح نصب نكون نهضر ديجا نصب كيمكن ايويا صافي بليزير بورتو لايف الله يعطيكم الصحه فوالا ميرسي بوكو بونسوار ا تو الموند صح زفلك سمير الزول الطريقه كما الزول في الاول الزول يمسفلي بندي سوالي يمسفلي بين اماك ساكيني السوجي الى ان بو كوستو اش في تهضر معاك ويلي كنت جوج لك في تسكت الزهر وساينا انا غادي شكون ودي زوج راه لا الدنيا حيواني فانا لا دي زوج لا انت حداين فانت الزوج لا ندير لا نوريش فانا الزوج تو سامبلومون ما تصراش الدنيا تردبغو بغينا نزوج نكتبوث احقا برتاتي حداينا فانت الزوج حياتي ذاك مسكين راه فانا الزوج ندير حياه عجبيه كان انت بول ميكي حياه انت كوزيتي حداين تي حداين انت كوزي انت رايش ولا شراش تمستفامي تنكون يقاولا شي تستفامي براسك مي كي الطلاق لا قانون ذا طريق نو ما سي با كوم سا لا باش يفكر العقليه كتولي لا نتقشيش بغا انت الزوج انا رايش كيف دونك à mon avis c'est juste كان هاد الحاله ندير بوثورا افيك لي ريزو سوسيو كاينين البوليميك طرو الحاله الهضره الناس دونك alors que la situation n'est pas vraiment catastrophique طريقه كما المهم وكيتسوالي ذاك لي جوين كيخدم لك كاينين اكسران زواج كاينين سيتون كاتاستروف وزمر راه هادي حاله وندير بوستي كراف ديك كتب تو سامبلومون كاينين سي دي جون راك تقراو زمان راه لا ريسبونسابيلتي سي دي جون ماذا قلا وزمر ما راه واش كنت راه قيمتها خاص لي باتا فهموا مي ماذا قلا توجدود روح فازي فونستوها ضربيك ساكيشن ضربي دي سكنه فهموا على طريقه كاينين سيستم كونسيي في لي جون لا درت ان بو بارتو ما بغاش تصاصل هنا ما يلا في افغانستان تصاصل هنا قارويني سمير تفكر دو كا كونكريت دو كا يسمعنك الكايونيكيه الكان ذهبيه هكا الكان يونيكيه الكان ذهبيه اللي كاينين سيرتا مومون غير الزوجه الصنعه تصل خالد الصنع مارش با ادي يحضر الزواج الصنع مارش با فهمتي روح عارف مورتا الزوجه السنه بيا روح باش تخطبها بضار ديال صنبا ذهبيه تبرا لا فامي مرضان دونك اسكو مي كيسمي بوزي لا كيسيون ناني دشي ناني الطريقه كما وي الطريقه كما شي تهضر دا في الكاينش تفضل الزواج مي لا يونديغن
الطريق ديال يبدا الزواج يزوج دونك هذا كلاسي ولنا ديني تحسيس لي بيت فهم ضرع قراك د 40 ماركي ثنت نكذلكو زينو انت ماركي ثنت قلكو زينو ماشي ديوث كون ديوث شوي تاكور يدك 140 40 à chaque fois que je me pose la question قاردت الى quelque chose انه قدي لو كان يوث كنت يوث ما تسنطيب يوث ما تسنطيب الشرطه هي دوكريت باش ديني انت ثنيسين شكيك شي يوث ما تسنطيب 20 ديك سنت يبوز على كيسيون ننتد مره الى quelque chose انه قدي فهمتي ثورة صابلك تقرا الطريقه جماعه غير ديزما غير دفع 40 كاين يوجد انت راه ميزما راه يوضع لازم تغير وين انا اللي خزرا كاين دي غون تخزر من 40 سمير رعنايك il faut qu'on soit logique ce n'est pas le fait que يتفاض كونتر ناغيني دنيا كونتر خاطر اليك ديال لا لوجيك شي داكور يديك باش يدير 20 تويلي انت راه غير 40 وجديد انت راه نو سمير نو ثيكي طريقه ما ثيكي طريق هذاك الزوج ثيكي جينيرالمون يقالوا شتينا ثيكي فانت راه غادي انت قبل انت ثيكي راه بروبوزي كيسنت كذا كاين سيدي جون في سيدي بيسقان سيدي فهم طوناج فهم تمر عنايا لا تسمغارين لا تكفيش لاني بيبيني الا كلشي صطفا فازي الا دات تختار ديالنا الطريقه يما غير تختاروا انت راه فهموا تختاروا انت ديال نزمان يا غنعاود السوجي باسكو موتو سمير موتو في ضرع اون ريبونس اني دو السينغالا يختش مرة قال دي طاي ما شحال كاع مورسين الطريق حاجه كيما تسمو السنيه الطريق كداينه السواحليه والله العظيم السواحله كاين دو السينغالا انا دو صغيره ما تسمو السنيه الطريق شمت لك دي طاي هيتو بغيت تجوج انت هيتو كاكا هيتو نو سمير سوي ريزونابل كومام الزلف الاول إن دو شكون كيف تعرف نغو كوس تعرف غير سي صا مي كثريت شغل ما كنتش شغل ما كان كيش كدبا هيتو زمير نتاع هيتو كي سمير شتي بوكو جوسكا لا لون فهمتي ايه ما عزيز سي با كيلك شوز انا كينيا جو سوي بوكو دون لا شوي سيونتيفيك en quelque sorte. Et qui n'est pas dire au problème, et qui n'est pas sur Internet, je pose des questions, etc. Mais c'est de faire une solution. C'est pas pour le plaisir. Voilà, je connais des femmes, je connais des hommes, qui vous encouragez les gens à et malheureusement ça existe. Ça existe. السايد السحر الجن والسحر الاثنين اكزيستي اسكتوا لاش الطريقه يما الطريق ايش الرجل يدهضر في الكوتي كينيو بغاك دمت لها الحاجه كينيو في تامن غير انا بغيت دا ريبوندي بارابور الكاي كينيو اي غافا شنو سبا فيلا يسمح لي كريتاري الساعه لي كريتاري سنادين تلاوين نا فيوس ما حي لي موين الساعه نا الساعه انا لي موين الساعه تكيشن وساعين تالا ما فهمني نايت تهضر ما بغيت في الكوتي كي نتقاوز مالح شكويه كان لو كنت سامع هايس داك سامر سخرضيت لا فيريتي كاين انا سخرضيت باش يدينو الساعه ضرا لي موين الساعه لي موين لو يسين ضرا سخرضيت اما تشي غدني غا الساعه نص ساعه ضرا ناك بزاف حاجه سنيطيد على الانسترومون ميكسكوز وزمير راس يونا سمير شعور ما كنتصرف لا فوت في الليل كينيا الدنيا غا شتي با كيزيناك ديز شي خدمه كدا عزيز سمح لي سمير جست سلف كوار جست جبت ناقد ديورينا كابديلي ابرد نغال المشتاقين زلف لك كابديل الزلفلوني مرضين الزلفلون طريقه سمير ولا شي كنت توالين اوا سمير كل شهور سي سهل سمير كل شهور سامبل دايره سكيه ولي لا لوجيك ديريكت
سميرة ساكي ولا التيتري ولا كلش مير ولد ديريكت لا لوجيك الشم. والله لا الحوايج ولات الحوايج يسالحك سمير صح مي اساكي سمير اساكي يا قد شويه لا لوجيك اركز شي قار كارون علاش سكر اللي كنت تهضر عليك شي تهضر الحوايج كاين الحوايج اكزيستين بارتي والحوايج اكزيستين سيرتو الجوايه كي غورنا قول لي الله فيريك اكزيستين مليح غورنا الحوايج اكزيستين يعني سي زيك فما ميداني نكون دان من مقل شويه نتاخر طاس تاكاري كي نتاخر طاس لي تراديسيون زيك لي تراديسيون ناكل زيك نتاخر طاس باسكو تروحك تجمعتني لا نجار القبايل تروحك نياني قلنا كني من بعد يقوى الحسد يقوى فهمت معايا تيرمون الموند ديفلوبي كوماسا ديفلوبي حاجه يصور دي يعني من بعد الغا شغل تحسد يقوى الحسد سي بور سا باسكو كتغاضى لي تراديسيون ارتقيت تدو لو كتغاضى لي تراديسيون زيك دايور ميم السوجيني تكون ما كاينين شفنا لا ديرنيير فوا ندير لي واقيل في زواج كي كتغاضى لي تراديسيون زيك قارنك زواج كي كنشقارني قارن دورنا يمكن كرا مغارن كاينين زواج اللي بدا تحويجي تحبر 100 سنه فما انت تصيدي تفهم ماشي صافي يمشي يون داير غورنا كي ستانكوز زيك كتحكو ديما في الناس ميسنا كاي ماشي ناس مش صافي قيمه حما 100 سنه باش تزوجها انت غورس شغل تحبرني 100 سنه صافي كاين 100 طون تتحبها انت فهمي راه بلي المشاوره ثاني في لا فامي غتسقسي وذا كيسنن وذا كيفهمن وكاع يسنن لا فامي باسكو ما تزوج افيك اون فامي ماشي كنت قارصه ميرا افيك لا فيني كان لا فينا زوجك لوركازني كان لان جو سوي كونترا كي سمير باسكو ما تزوج افيك اون فامي فما تقشيش غداوي تقشيش تسخاميك سي بون تبغي تزيد تسخاميك توغايا ثماثني كذا ثماثني سبب كيما ديما ولا نيس كسرت ديما ويا نيس لقينا كي نسقسلا كي فامي سميت تبغي دار غورك شتينا غتبدا في ذاك ديالنا فما كتسا هذا بروبليم ما كاينش هنا طاريه يا قاتي هذه انت لي فامي مسفهمين خويا راس لي فامي سيدي تري بون فامي تمسفهمين هذه اللي الحاجات اللي تسارسنا في الطابله ما تستردش يا راس سوا ولا فرونتي مساي سوا وي الهضور زديجن قارنا كوالي تيفارون ذا هو الغورنا باسكو فاروني دي تاسنا كني تاسدا ثقاره ما ولاش كثوره تيفرات لا غالب سي انا كذا مسفهمين سي انا كذا ادريكيين لي بروبليم ولاش من بعد ديال فاروني لا غالب حاشا ثاني لا سوليسيون دي قيمه ثاني لا ديرنيير سوليسيون دي قيمه فما مي مالكش تضوي تقشيش سير تقشيش تصمد انا كنت حوايج كني غتسيلي غور كتريسبكتي انت انا كتريسبكتي اسمي لي ريسبينيس يصاغور كذا كيف هذه اللي اتعاش من لا فينون مي تو لو موند يسا لي بروبليم ولاش ان كوبل يسانا لي بروبليم يا راس ولاش سا نيكزيست با غورين كاينين الكوبل يسانا لي بروبليم وسعينا لي بروبليم سي كيل يا كيلك شوز سي كيل يا كيلك شوز سي كو وي تفرا فاكي الحوايج وانت هذه تفرا فاس ما تطرق انت في يونيس فاهمه باسكو لي ديسبوت اللي انت كون ام لا فامي كيف مخامن وين شكل واد مازن جاك يسمى كيف باك يماك ما الا ولاش اون طابل روند مخامنون وتقصير مره في الحوايج وتهدر مره تسقارش في مساه كشاد شمض سي كيف باك هذه باسي كورت نظن ناجم ما ناول ماكش تريض تقصد انت ديك شنو انا هذه واحد اسمها شو ولاش المفاهم هذه نص قادر هنا انا خاطر مسفهم منه باسكو كل يوم انا غير يجبد مما فاتت لي اون طابل روند هذه اللي هو الجراون كلها دينا تمسفهم شاكيون هذه سين العقليه بويضه شو يبغى يون شاكيون سكت الكاريين ساكن قارب باش تمسفهم الفيرو هذيك العقليه ما بنو غير ساكي غاسوجي بو ساكي كاسوجي بو ساكي سا اكزيست شاغولاك سا اكزيست باسكو الحوايج نتوالي لا سوسيتي توجور ماشي زعما ديني يوباسي يوسكواسنا يوباسي ايوا شحال نعيو في لا بيرسون نعيشو بوكو دو بيرسون نتوالي داراو تفاميلت دي سيس تفاميلت ضارو ناس نديشو هكا ضربنا ما ذا الموموني تا كيما الا نجحن زوجن
مي توجور تيين لي بروبليم خاطر مخالف لي بروبليم لي بروبليم الا هاك تبان لي بروبليم نيسكد لي بروبليم سان سبا ما لا ثان بروبليم الا نضرا ديال تواشولتني نايا قشيش ناكس قشيشني ثلاث سبا فلاس وين ثاني فان كاين بالقارس بين لوجيك فان فاشو نغنغ فاشو نصبغ نار مي ما الا السيره انت دافو فضنا رثا كنا زوجنا من بعد راند مسفراقنا ومصبغ نار انا شو انت تحوس بسبا ولا شيت وثلاثه سبا يا راسي اثني صوصي نار سانشتم سكو في دير ذا شو هو نشتاك سمير نشتاكي كي وين ارسح شكولنا كيما كي وين رشوغياكي داك شمال حتى من داري سنا سمير طارق كيكتي تفكاثوري تم غاري يسن مينا سيك جا ريبوندي غا في الكايه كاينه في لاكيستيو كيس تفكير اي تفكير روح ذا شو وي تاكي غير دير اي تفكير كي تنبدا امشي تفهم هكا برونتي دار 40 بدا 40 غاشو اللي 40 تكشي شنو يدير ديك الصحراء مين تاك دي ريبوندي انت باسكو ثورا ماشي كدينا طارق لا كيستيو كي كدير كي داني قتفهمت شويه ماشي كنتي دير لا كيستيو هاك فاهمه بلا ما يكش ماك شغل يبغاك ديني ما تماكش معاك لي ديتاي بلي اتحويسا مي يقدر تاكارا ولاش يبغى راك يكشم لي ديتاي بلي وياش بروبليم يسا شو قلنا كان كيك فهمت ورا ما باسكو ما تشمض لي ديتاي ستيني ديسكيليا باسكو لا حاجه باسكو ما توضا كاين كنا تزوج معاك كاين تقدر تمشي كتمسفهم دانا تزوج مناش ومن بعد ديسكو يسوكس ديوا سوكساس ديالي كذبنا انت سوكس تبان الحاجه في لا فاميني نغاشو فما ما يكشم لي ديتاي كي باسكو يبان لو فيت هذا يوضع شغل ماشي قار ماشي ديوت ماشي سنه ماشي ثلاثه ترى ابار ما الا كيدينا كطاق فما الا نكون يا ذاك وجات كيسنن سننت ديال اللعب دي تاكدو الموايغنين من بعد ملي كفضان كايني رصحني من بعد الغاشي تيسنن تصفاقنا لا فاميلي مغوري راه كنا دي زوجنا شو لا انت انا تيتصفاقنا في لا فاميلي في تقشيشتني ترى ذاك ديال حوايج النظام من تا لو فات انك داكاكي حال ملي كزري ما الناس طريقه ملي كزرا بلي ما ولاش هذا يروح ما ولاش الحوايج كي تيجان كان كاع شغل لي بروبليم اللي ديفالنا كاين اناني بيلي اسمح لي كان ثاني ميرتيك يعني شي ديال ملي كاش دا ريبوندي على ما فاش لا يوف ديك سنت صراحه تنغي مانيس سي غراس مو في المثال سي غراس مو في المثال في الند ما في شتو لو دوا فهمتني مي دا الوقت ثاني ذا سانا في المارشي يوف نظام تبرع تراجو مرمري اريد يفك الديفورسينس دايني فرا باش نجوج الواحد تحليل يعني حضرة تروح ضد النظام ماشي تزوخ راك تزوخها ماشي تزوخ جكان ياريا مسكه دبا دونك سمي تبرع تايل تفوك ني غاسمك تنيك خاطئ تنيك كنت ندير غيرها نتا كاين انا راجل وزمير غيرها اكسيتيرا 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 اسمي روح هارو بركان كينيا اسمي روح هارو بركان يكسيتني تخلصها 800 اورو في الطريبيه 800 اورو باسكو 800 اورو يجيب غريت في المليح مليح باسكو تنسعي غيرها او بو دون سيمين سمير وفيا لا يا ربي استغفر الله ماشي سيمين او بو دان موا وفيا يرنا كرتينا وي غير غني غاسا شغل افون ثني ديكسا افون ديكسا شكون ما كاينين ننت مرين لا كالك شوز دينو قديك ايش يدينو بركانيا اني كثر ثني ديكسا اني كتوالد تفض اني ميلوك دغارين تاع مره باش كاينين امك ما توجور تشي انتريسي اني كوار دروار تاكو بغي غير ديني رزقلين باسكو زرا غادي يسيي وانا كايني كيتشي وين انت كيف غادي تجي الى فا دونك اسمي ثني ديكسا وفيق وبو دان موا وفيق يوث تي ذاك مر لي 40 اللي طالي ذاك يا بي 30 كراسن غارنت دمره قارنت اسكو تشي توجور سيليباتير نخاطير اسكو تصاير نعاود تصاير دونك سمير ماشي الرخصه قلت بيتيت راهي تقول الوقت نساء غير يصوردي بيتيت راهي بيتيت طريقه دي غير كسين غير طريق باش دينا تخص دايره لك تقرا حاجه هي كينيا سي شيك فهموا دورا شي ميت قاضي كاينين طريق شي شيك صافي مخلى
خافك ني غاث مخلوط الطريق ديال غلط بسيكولوجيا نو خاطر ضبطك كي تاكيني هذاك اسمي كشيناك دينا الحاجه مالا ثورة باريكزومبل شلون توراجيني لا فامي كون كي تكرض ترد عاد انت راه شغوله كي كل دينا من بعد تصلب كان كاروي هذه بعدنا كبالك ثورة تمضارات صاد الحق بارسك ماشي حاجه جديده رانا يكش دي لا فامي يكشيني اون بيرسون من كثر دني غاكاكي بارسك يون ذنك دي حاجه شغل ضران تاعنا بارسك دينا ثضرا دي لا فامي ثضرا كينو اون بيرسون ديجا ديال شغالك ديني بشغل ادم نغيس بارسك جاربه اما في اللي ما في لا فامي الحمد لله كاينه كنقانون تجارب غادي زواجينو الحمد لله عقلي بالك يعني كنت جارب غادي زواجينو بالك خاطر عقلي هكا انت شادي الواربه بارسك زوجك روح عند الواربه شو انت شادي الواربه بارسك من بعد دوك في لونتوراج هكا كيفسدنا الغاشين هاك سنسخن بالك دار شتاك ما لو كان اللي غادينا وياك دي في مورث مازال يا شادينا بالك تضرون تبير بالك تضرون تام كضرانتي مزوره يقص نفك شي واحد يهضر سمير باسكو سي امبورطون باش ديفلوبي شويه مي سمير قدرنا يوتيوب يحقر بوت سكت والله سكت باش اللي يوتيوب دارت ورنا يوتيوب اللي ونعبد اكيد يطلع كيجينيك يا الحاجه اكيد يطلع يا الحاجه ساعات يطلع اللي نخدم لا بلومبري خدمه كي تفلتي غيونو قالوا كان فانتيا البريه ثير العافني نانيت مره سرسلا فيليار وتشيرا الماتيريال الناس نكونوا يتسمن مره استقيني غايه في خاطر احقر برد غايد يطلع كي احقر برد وصافي كتفلاش لا فيليارني احقر بيفوسي اريف لقاك داك اي امشي اسمير روح حق المرني انا اسمير غارد روح اسمير غارد العينيه بالك اخساس وبورطابل ناش تفضل شويه وبلا القاعد قافلنا نو سؤال وسمير وتكاد الراجل انا اسمح لي نضيف كوبي غا في لا روتوري تغال تصوت 10 سكوند على فونس وين تعرف كارديها وين تعرف كارديها كما كدا ثورة الطريق سبيريتوال مو يزمرها وستيضرا لافين كل لافي كل بوين دو في نمكينو زعما السكر راه وما كدا سبيريتوال مو في الحوايج كاينين خاطر ما كدا في الشغل كاين سبيريتوال مو كوا دون دي سوجي طري فاست الطريق وياغد مشاري نفهم زريد الطريق ما راكش ما صاد يلا الواحد اخي انت روح تينيش لان يمذا الناس لي ديمون ياسكون ابل لي ديمون امو يا قات الزرود تروح ثنينك ميت الصرد راه الطريقه كما هكا ما رد يروح ما كيف روح انينا الديموني كيف ام كيسقارني داخل تفكينيش هذه يروح هذه الدوار فارا وين فارا هذه الخلاوي كي اون بلانير اسمرا جوال ماذا قلا يوفى تروح ثنينش وتستاز ديجدارا هذه يغال ديال 10 يس امي ذاك اليوم فهموا هذه يغال ديستاليو سمير عليك تفهم باش وليت تسمى ذاك اثار واحد باش هذا سيزلي فما تدير شوت دون الصوص ماذا قلا الساعه راه في سبيريتوال نغي في لا سانتيتي زعما فهمي سكون ابل لا سانتيتي سمير كي بيرسونيلمون كي بيرسوني فهمك مي تصل عباده دو الفيمارا جمري بياز نهضر صافي دي موسام باسكو ماشي كي كاين يبدا تهضر ماشي كاين يبيلي تهضر ديال 86% غادي تنزل وي داكور زاد شي مقارنه لا سانتيتي القداسه قبايلي استمازيغ على قداسه لا سانتي ما لا صاد روح نسيدي ربي دخل نطروح فيني فهموا طريقه لا بليبار دي جون طريقه ما نيجي لا نيجي لا وين تعيش سي دي موندان زا شو ميقا سي دي موندان وسارا اون في سبيريتوال ان ريلاسيون كو سيدي ربي غادي خلقنا حاجه في الطريق فهموا دونك ما دي روح للديموني روح معفون
ادي في ثروح ثنين كوساس ديالها غادي يزداد ديك مما يوفا تيدا روح ثروح ثنين تشوض روح سيدي ربي تشوض روح تزمر وزمر انا حوايجك في تهضر كي طريقك شطاسيور ماشي زوخاك زوخان كاين سا روح سيدي ربي ناوي تيسار غاشو مش تاسيور كيف كاسنا كوزل الحوايج كاينين شطاسيور الطريقه يما avec tout mon respect d'ailleurs on verra doit répondre زمر ما كاينش سويت داكور كاين يا سمير ذاك سمحيك انا بليا سمحيك انا بليا دير الدنيا ودير حاجه يحشكوا لنا كينيا وتوشينا راه باغ اكزومبل اون كاتيجوري توشين العام ربي مره صافي دير كاع عام ربي مره شفتني ضيق الطريقه مش حشكونا كاين كتنتوي هذا كي امريكاني فرنسا ولا ما اكزيستي جامي ولا ثارو مثل واحد خمسه حشكوي ناس امريكان واحد خمسه كومبارازون ديال العربي كان يتزينا الطريقه كما من خاطر شتاش الفرق اللي يعرف اللي خدمان سي نورمال اللي يعرف اللي خدمان يعرف مي بوسي لا كيسيون الطريقه كما يغا دونك لا دعاو الصغار واش كاينين سمير اكيد سمحتك زعما ثوايا سمحتي زعما ثوايا الشيخ نيفا كي امريكان يوناكن الشيخ كاين الجماعه ثوايا ولا داير كل بليا ديال اسيقا 25 امريكان اسيقا الشيطان كيدوار كان غورنا نازايك بالجزائر كان كاع مربع عرب ما يغار مي لا كيستيون يغار يفو سبوزي دي كيستيون باسكو اذا كاين غاشي ما تواليت كاين غاشي مش خدم الهم خدي من السن شغل تمسك من بنادم شغل لها غادي يخدم غادي يروح يسار الوقت يتفوك كي ياكل يسار الوقت دونك بوكو بلوس لا بسيكولوجي داكي بسيكولوجيكمون يتزوج نكوني باسكو ما خصهاش ما فيها بيا كندنيك سمير ما تسيز ديال الترويح فيك شغل كي تجي في حيز ديال نشتاكي انا ما طريق ناكس كيف ديال ثمور مرة تتووف بسيكولوجيكمون ميم بارتي بيان سور الطريق اللي تهضر في كاين دي كايز ما حيش شنو لنا طريق شطاسيورا انا دي جون كاينين سان دي ميلي دوكازيون وفغانا زوجين زعما ما فهمتيش شنو يزما تكاضا زكا تفوض دافض يوث تزوج نورمال يدك هما الطريق سي الديستان وكاين وتقاسي الديستان ماشي كل حاجه ساعه الوقت الطريق زعما في الفاركه زكا تكاضا في لايك تقايوث راك تسعني ثاني راك تسعني 16 شي كتشكوك تقاد الطريق ماهوش خطير سمير دينا غير حاجه كاع حاجه ساعات نضرب بون ريزونمون كينيا بيرسونيلمون دون ان لايف بروفيغ بلي واش الخوف ولا اكزيستي راه الجنون اكزيستينا راه اثنين دي سنورفان سي دي ريليجيون سي ميم با لا ريليجيون ميزيلمان سي لا ريليجيون كيسقارن البابا كويت اكسيتيرا فهم زيد دونك جي بروفي ا تو لو موند بلي روماركي ما قيمه البيض كان ثلاثه فات تشرضي البربيه تشرضي كاين حاجه تحرك اش غتخدم تطلب دير انت الحاجه النيه تولي دشوت دونك المخيك يزرى دشو يبوجين يراجع مي ايماجينيز قيمه تقول كان رجال ولا شتافات خير البربيه قلال لي بوسينيك لو سوبكونسيون il va l'interpréter d'une façon anida le danger وثنولا دونك سي ان دونجي ان بربي كي ني با ايدونتيفيي سي ان دونجي فهمتي الدسامير دونك اش تجي باش دينيغ بلين كيقلبوا dans le domaine, je suis dans la recherche des pathologies, etc. Je suis dans la recherche de ce qui est dans le يحشكوا لنا معزز بندو فيها سمحت كان جوست ان شوز ثانت ثوليد يوث هايدي نعم كي سقارن باش الزول فلاوين الزول السلامة الزول سميد بيا سلامي تربيه هيا بيا سمحتي كان ثورة كي تكش مع اللايف نورمال ما في حشكون كذا دوار عيسى تهضر مي لا سوسيتي الناس سمحتي كان سا اكزيست كون ويدينا امريكان بالك ورون وصف كيما لامبورطونس ما يكونش القتايل سي حشكون كان يتدو لا اول السين روح الشيخ وسترضى روح الشيخ تزوج روح الشيخ تغرض روح الشيخ سي لا سوسيتي دي يقلن لا غالب لنا كي تدفع سي كولتوريل فوالا اش اسمح هو كاين بروبليم لا كابيلينا هو كاين بروبليم ما كاينش ناس سامين مالا باغ اكزومبل
يا دافلك الحال نيك شنو اوليا تسيز دي ديما كتروح تلهض دي شغل كتخمم كل يوم خاطر شوف دينيس ثورة مش تما هذه شغل كذا هذه الهودي دينيس اللي خديميس دي شغيس ممكن يتزان ثورة ني فان دوك سيرتو دي ثمور ثورة وين كان كاين تزورو شو تزياره ياك تروح انت ثمغار انت وانت صور دين انت وانت تجميس مسكين تي يا زنازا كاين تمد دي صور دين شيوخ كاين زياره ديجا وين ما بغات يخدم يوض مع ربي ديجا تيخدم باطي هذه ياوني غاشي باطي مي غاشي وين راه دا خديم ما تروحون كانت زينه كوار شيوخ كي تزورون هنا الكاس انت هاردني خامنس ناس انت كميناس انت هاردني خامنس مي كون يروح هذه الهودي شويس هذه خما خديميس هذيك شمسه راويس هذيك شمسه خاميس غادي زريم دو كويسه كاين شي قار سمير غادي يلعب شويه دومينو سامي دومينو كونترا كلشي معليش الطريقه دماني je voulais pas parler de certaines choses بزاف بلي نكون يسلق فيها on est vraiment sensible à certains sujets كنيا donc زرا بلي la plupart des gens ما صدح هذاك كيسي قارنا شوف الشكاي شنو الشكاي كاينه دونك دو بريفيرونس زرا الحاجه كاينه طريق جي دي كونيسونس كونش كاين تقرا على فازا مي ساعه شي طوح انت شي طوح لي سيديا فهمت شتي كاينه Samir, je te carwa à 100%. Je te carwa à 100%. Donc, c'est une rare. دونك ما فيش مع سيرتان سوجي كاين زعما في ذاك الحوايج ناشو لا هادي نسولي من دي سوالين دي جون كي كتشير شي طوحينه تنسل زعما نكون مش اون با فريمون البوفار دي كريتيكي غاد نسرحو قاروي كاين غادي يروح كخميم منني ذا سون طابون بغارينات بغارا ايش رايك يا سمير كل يوم ندي في كتير ناس كل يوم ندي كريتيكي كل يوم كونترار تا موسني هذا الحاجه بالك كنت تسينا غير تصنت كذا تسينا غور كي كاين حاجه هو كدير ديبا سيدي ديبا انك كل يوم ندي في كتاب مسنين ندي في كشوف السن اشتغل في الحوايج فكان هو اللي سؤالك الطريقه ما يدهضر في لي شوز سبيريتوال نقدر اسمحي نعيش مع السميرة كيف غاديين الحوايج من كون تلمو النيفو كونسيونس اللعيبة هذاك يتوكلي ورا إلفي عم كتشيني باش نتصيور الميساج اسني وضاك ناس بغي ذاك لات الحوايج زمر توشيض نو ماشي دا شنو كمدني غير يمكن نيفو نو إلفي ويض خاطينا مي ديال جي دي كونيسونس في سيرتان سوجي لا زعما دمسلايا في اللسان تزرب بلي تجف ذاك لي سيجي زعما هذا لا ديجهم ساعن كيس قارن ساعن سون سونسيبل في السوجي كاينين دونك سنت كاين سمنا ناس سمنا ناس لي فاليو ماشي قارن ناس الدروات د كريتيكي سوجي ناض ديريكت باسكو زعما هو كريتيكي ربي يا اخي ربي كي تابارتيان ما بارتيان با سي يونيفرسال امودي زماني مانيس باش كيفان ديما نيس الطريق وكذا حاجه كان كيموف غاديك شما دون دي شوز باسكو سي ان سوجي طري سونسيبل طابون كوني غورنا هو اثنيتي دونك فوالا تمنا طريقه يماس لي ديمون لا لي ديمون يا الارواح وي شوي داكور يا الارواح يزماك روح اما عفونا طريق يزماك دينا صح يدور يا زيدا فارك انا صح سيني ماشي روح الزويه ثاغط ناقي واش فوالا وكي صايق تمو قرديون نيكي ما نيزد زعما ديال التمارتيز دينا نيز روحت تخمرت زيدا قهوه شي ناس نغاشو انا ثايا زيدا فارك كذا وركنيد اتسرا سيتون سيتون فوا اوف نلعب ذاك تولزت ديال كان كتقصيرون نيسام تفكا يونو الناس راح ما ضيا زيدا فاركان شو سنك نصحات الزيوض راه بود ناس سيماني مروح يا لا شوين مروح سمير سيد سمحمود يعني مثل حاجه كتلقى ويزر قبل كاك اقفو غير نفس المقفو اقفو الى يوني ساعه بولايير تصطيز هذيك ساعه تشبه حنين بوم ما تنزل يروح الشيخ الجماعه هو انيس يعني في ما تنزل تيوز هذا وفي دي سوليسيون كانت تنزل انيس هي بطل
يروح الجماع يغيودان ابري نيس نووذي من يس العشاء ورقاع يروح يديون الوحي إن يد إلا قد تزرون فيزيد تشبحان نعمولاش أديوض وجدور تدر تاكيد إذا ضيق ينقي إذا مد مثلا تسولف كما تزيد 20 مرة وقيني ولدي من كتيز التبركات يبداو لك الفرا يحمر يغلب شنو يكسعني كابولا يتيوزا تيبركاني جريت بلاك ليش هذا داية انا عكس شنو يكسعنا بولا يتيوزا تيبركاني كمل دا مي يا مون ديك تقرا الطريقه يما وتنسوالا راه كاينين مي سا اكزيست الطريقه يا الارواح تي اون بلاني راه كاينين تيجي مي زمالك تقرا ما ديال في روح تنجيوني لي فراجيل يزما هذيك الشم ديال البينا مون ديمون اما مي ما روح دير الشيخ ما تي بار اكزومبل كان ان اكزومبل هذا مشطوح الطريق ما يو 5 دي لا بيرسوناليتي الشمنا كاين زمار ما زدي غادي يزداديس هذه زداديس دون دي بون كونديسيون ماشي شي ناس خامني طاطا يروح وين طاطا ندير واحد يستمسخ هذه الشمال داخل سي كمي سي بير زعما فهمتي دونك ثار واحد كيما ذا قال له استاذ الله سانتينو اون فري ريلاسيون سيريوز كسيدي ربي مون افي غتشم حوايج كاينين الطريق هيا زيدا فرشان وين يسماري دمان زات بورث وثوقينا تشمنا ثاني اللي فهموا الحوايج هكوك سي بايان انا فهمني سي با كريدي افيك ان بو دو شونس اتن السوريار ديون يغرق واش تاكينيا ماذا قال يريد هذاك تفهم دا شو الجن دا شو السحر دا شو كاينات يغرى مليح مليح هذاك السيد خالد تنشي على لافيتاسيون راني كاري راني وي افيك بليزير السوالف اللي تهضر ديدس اكيد يغرى واش تاكيني فهمتي دونك كما رتدنا بلادي هضرنا كني ولا عجب بيلي ويه لكن الدنيا بنا ديك مرسميه لا تاكل نجي نكوني هاد السيم ويا ظنينا نهضر شويه عندي يلا طارق بيلي بليطو اقليدي كان صاصا سمير يكشيني انا قصرهم باعن لا كيف اللي الزلف لون ساولي دم بعديه داك عسلامة من صفا طلب ديال خالد يعني ياك صراحتك انهم تهضر في 60 صحيت بليا على بروشيت صحيح خالد تهضرني انت كتعدن في السن العباد جوستومون مع الجنون غزرار د شوثن خدم لك راه خدم الخير لا خدم من الشطار بيان سير بيان سير لنا سمير لنا ثرى في الرقيه الشرعيه التي الرقيه الشرعيه تنا ذوال ربي ذوين ام تكدينا سمير نديري تخدم يوذ من ربي هكا الا لن ينا روحانيين لن روحانيين لن الزهريين روحانيين اجي خدمن حاشا الخير تراس عن ونديري تدوس سلجنون ذو ربي ما يخدم كان الخير ونديري هذه فاك السحر ني هكا الا زهريين خدمن الشر الخير فهمت مي اول ربي ذوينا كلش اول ربي امتي كدينا سمير انك وين تدانا ونديري الخير زيك ثار واحد بيا خامس بيا اكدين جامي تيتوش الحال مي السحر يلا احشكون اللان إلا كي ولتما قربي ثموت ولتما ذي حشكون يسخدمن ولتما وقبل تهلك ابري ايماجين سلا اونسانت خدمنا سي حشكون داك كوخامه ابري نسوف غير هني كوخام نوثين خدمنا سين وين اسمي النحاس ابري ضربي ديف كان كصغورس يروح داك اذحري يخبط الباب تاكورت نوخام يغلي دغروساون ايماجين دا شو يخدم السحرين ثوفاي كومبلي قريبه تمث كشم لوبيطال
زلون ونديري خدمه لوبيراسيون سيكي حاشا مي يستخدم كيك ديني لا صوند مي نخدم الرقيه لينا سير بلاس تحلو ديريكتومون. السحر يلا يتصل غاشي قموثن سي السحر باسكو يزمر هذا يوغاد ذ الهلاك. خالد دي فوا باسكو لي سيونتيفيك لي شي قارن لي سيونتيفيك نمت سحر كينيون باغ اكزومبل يقنقن السحور يقنقن العباد قارنك سي بلوس دو بوازون باسكو لا نكرا باغ اكزومبل دي قزني زقوان تكسن درمية فترن سكسوسيس نو جو نسي با شي تقارن دونك باسكو سي دو بوازون العب مثلا غاك سوميك خسرنا كلا اتيتشيون تيقرحوا البوغيس يزمر حال يسعوا ان انتوكسيكاسيون اليمونتير دونك يزمر حال بيبريت كاد ساكيني خالد. ويا سمير السحر كذا شوف ذي العبد الاستعانه بالجن سليت استعانه بالجن ولا امكاك ديني العفاريت وين ثورة دي استعانه يوانا دي روح ثورة المصحف امكاك دينا اول الربي اثي كتب امكاك دينا زقندي اثي كتبهم ديري الونفير العكس فهمت ابري تخدني اذا ما ناثي سكشم قلي طوالات حاشاك وين غادي تستحضر اسم الجن العفاريت هذه يخدم هذو غالي ندير ديال الجنود هذا يخدم اني تشجع ابري ما يكشم ديون وندير توكيل في يون ترى كون تغرض القران بيان تغرض الرقيه الشرعيه تفهم شو المعنى فهمت هذه يكشم ديون اسي شونج لا في هذه تداس سراين وينا فهمت سمير؟ وي تيكوت ابري ذا شو ثرى هذه يحكم ذي الكور اللعب ثرى هذه يحكم زمرة يحكم كعباطيس زمرة يحكم قضاريس زمرة يحكم ذكوليس ابري دي كومونس هذه تشونجا اشاك فوا دي تشونجا لان يحشكوا لنا سمير لان اتصل يانو ثيت بليس النبي عليه الصلاه والسلام انك العين حق تدخل الجمل القدر وتدخل الرجل القبر. فما سمير ثيت في الله ماشي خالد جد نعم سمير يلقيت دوك على ريبونس ان شاء الله جاوب هذا السؤال ريبوندي دا سمير وزي كاين غير ما انك تقرا السيكولوجي فهمهم ما بغا كتصبح ما بغا غير ركوع حاجه تخدم ما فلاش توت لا جورني ساكينيو اسكي هذا كيشتكارونتي 99% فيرغول 99 هذا الخمالة راه بنادم هذه حاجه باسكو كامل تخدم ما فلاش توت لا جورني لا ما فهمتش يا سمير ذا روحانية الليل ذا روحاني تقرا ذا روحاني سوالا على حوايج وقف لا الضروري سوالا على حوايج ذا روحاني سعيد البصيرة ثورة سعيد البصيرة سمير كي تفكري يوث الحاجة فغرض القرآن ني خاري غرض القرآن ني خاطي ولا ما غير ثقيل ما صراحة جامي لو كانت السيدة تغرض يوث الآية 21 خطرة ذي طلامة 21 خطرة ذي طلام وي آية النور ذي طلام 21 خطرة ابري إيسي ذا شو ترقد وي إيسي ذا شو ترقد باسكو الآية دي وين يسعان البصيرة ديالنا ديفان سي آية النور ماشي خطي سورة النور آية النور خالد جيست اون شوز جيست حاجه كاع اللايف يخدم معنا كينيا صديق حاجه جوج que je n'accepte pas les jugements. Un débat, ça ne va pas dire يون هضره سعي غير الحق. Un débat يون كل يوم يدير في الرئيس، كل يوم يدير في الكتيب، كل يوم يدير الحاجه. وين يومن كينيا ومنا ويومين راه كينيا ويومين غيرها.
إذا يوتي ديك تبان ثوري ما تكش من مرتاقين كي الحبس اكسيتيرا ما دام ما لك من يعجب روينين هدا لان العباد شان تغريث لان العباد شان مليح مليح هكايا يستقبل الدنيا من الجنون هذا كتكتبوا وين راه يستفايدين ديال اللايف كينيا نكوني سانوتي انورميمون بليزير باش يستفايدين ميون تجوجي ترى اين دينا يون نكوني نتنقدر اين دينا يون نكوني Bien sûr, voilà, je suis pas d'accord Samir, ناس سمير je suis pas d'accord يدي سمير يهضر دنك هضره وسني غير فوالا نيكي ترمى غير تحبس عيوت كتحبس نجمي غير تحبسها باسكو يفغي يتكونطري او كونترار سي ان ديبا دونك اركازاكي خالد يهضر فينيك السن يقرا القران يقرا جو ريسبكتينيك خدام جو لابريسي بوكو سمير جو لابريسي بوكو خنوي كيتلم مره داك اللي جو فوز ابريسي بوكو جو نفو جوج با دونك ولادي وتجي ترى وين يعجب الحاجه تعجبت وين يعجبنا راه يحسد peut-être راهي ديال ويتا مسلم peut-être راهي لي كونتر الي تباشر ديني بكونتر مي شو جوست لو ريسبي كمل سمير لا يتقال طريقه ما سي فريا موند un monde virtuel, un monde virtuel existe, ça existe chaud, là beaucoup plus psychologiquement. ماذا المخ ينشي اللي فرجيز ماذا تصاب ليسبريني كاكو ذويناتي كاكو ذويناتي كيم كيسقام كاكو لا لوجيك كيم كيتصوالي حوايج جيتو اكثر واحد ينشي ديغون سي ان اونسومبل ام كيتصوالي د الحوايج وكتسقاو كيمداني شما تصفاريز تصوالي شو البيان شو المال اللي يمداني تاع واحد نسوس مليح مليح جي دي زامين كاينين دي تمورتا سانيون بسيشي كان كاروايا زعما فهمتي حتى تعدي هكا وين دي فوا سي تنامي هكا كاين سينا ودي كيخماين هكا كيتفاكا كيداونا حاجه كاين خاطر فاش بدا نسفا قابليك تلا دعوسو طريقه كيما فهموا دعوسو تلا طريقه سموس دعوسو كيسا اكزيست طريقه كيما فهمك دعوسو كاين طريق د الحاجه دنورا ثاني مولانا ذا شو دعوسو كاين سي زمر حي طرافيرا إما ولا نازي كي شو زعما حاشو تروحون المقامات تروحون فامود تروحون كيسقان تيو تجارتي سنا حاجه الساعه كي شي طوحينه تروح ديش في ناس تخماين دونك سي لا انت كزال بوكو بليس وين شتاكيني على الطريق دونك من بعد سيري دي تيران شتاكيني شغل تنتظم الهلاك زعما فهمتي الدفض تروح الشيخ مسقان باش ديالقون تروح مسقان ثينا باش تي كني قارن كان تروح تكتب باش تزوجوا اشتكى كوث سيتين الحوايج سي باين فهموا سوبرستيسيون ديال لا مسلاشي سي هذا دينا سي دي سوبرستيسيون اكزاكتومون كي غير الزلي واش تكيو زمرات نقول ثار واحد انه الطريقه يما فهموا ابا يدي جون بعد ثمننا خاطر ما ثموس الحاجه تضرون الطريق فهموا زمرات ثمن ضاره ودارنا مي ما ثمن تضرون الطريقه يما باسكو ثمنوا صدق دينا عاود الحاجه باري يسمح لي جوست اسبوز ان كيستيون يا خالد وي فازي خالد اللعيبه نعم فهمتي اللعيبه نتمنى واش تاكيني اللعيبه ديك تمنى واش تاكيا لعبت باغ اكزومبل كتشان ثيغاريث يومن سيسن لعبدون تشان ثيغاريث وكومينير يسن دونك خالد الدنيا سا لا كيستيون از بوزيا سمير اطاس كشيشينا غير شديد تمورت وكجويجنا راه كونت كومام مرميت 40 45 50 طون اسكو دي حشكول اسكو ديال صغار خاطر يا سمير وقيل المكتوب الى المكتوب ربي سبحانه الى المكتوب لن يحشكون ثلاثات فهمت وقيل المكتوب لا لن يحشكون ثلاثات ثلاثات ثلا اش كدينا سمير ثلاث ينزك اروح وين سيدي يكتب هكا غادي يسعى الزهر نغوين خاطر وين هذا الشرك ربي سبحانه الا ربي سبحانه كان الا هو ربي
اي جوستومون غير كمالو مي صاصدا لا ساسي كاف سيدي ربي غنمشي فاطا وحدي كتوسلك اسكا دو دير روح انا ايماجين دير لك شا 5 6 انا كنغري في البحر سوف لا نارمي دوت المواجهه غثاوي بما صاصدا خامينيك لساسينيك ليمانينيك لا فوينك حاجه فخام سور دي باز سوليد كني يوضا يدو بحال كني فوز مالي واخا مني سي سبيريتوال اش تقرا تروح في النار سوست مليح مليح كماينو ماذا قلا من بليك تروح تخشف فيه هنا اسكا سي حاجه ايفيكتيفمون ما ثم ضايكني استمروا باتوضا ديال السقاره تخما كي تباني حاجه نسالها راه فيها فلاس راه فيها فلاس ذي كتب فهموا بصح يعطيك الصحه سمير تلقى بصح بصح وكيد الجهل دونك بسيكولوجيكمون تلقى لا بسيكولوجي فهموا ما تقرا ما بغا غير كواس كي حاجه اتخميم هكا فلاش تطلانوي اسكاني ايضا تربو زعما مشات الشعب مش ثقيل دونك دون سا سباس دون سمير ثقي بسيشيكمون سمير بسيشيكمون كشمك بسيشيكمون فوالا تخمم ديسك تكشم بسيشيكمون ديال ترقود اونتر بارونتيز كان خالد سمير داكشي يبغى دينيني كيما تخمم في لاساتاس سي تو افيتمون نورمال المخ سيونتيفيكمون المخ باغ اكزومبل اني نكوني ما نخدم دوك زاك نكوني ما نجن المخ يتكمل يخدم دير اللي فيك تخمم اسكمل كيما تروح تسكنط كشي تسكنط مي المخ يتكمل وينيك ديتك دير منامي يعطيك الصحة تلقى يا سمير ذو دير لا ريبونس فوالا ادو غير كيما مثلا غيديروا لنا كي نزار شي زبره غادي في العقليات السفلاوه السفلاك صافا سمير الزلام واحد السفلاك ايوا السبعة مواقع لا ديسكسيون اسا السبعة لا سوليسيون ولاش جوستومون هذا شتي حقار واش بحال باش شتي ولا كاين ازايتي نا سمير هادشي كيوا صافي دير شي الحاجه يتوقنا صافي دامك لا صافي دير ما قال ويعني جي ريسبكت طول الموند صافي شغل واكي لافينو تاكي العقليه ورداكي صوبه صافي دير لا موت تقنا راه سيدي ربي شريك الحاجه طبيب تروح ضغوره زايد يخمم لي بوسيبيليتي سكانر لي زاناليز تو مي على ديريير مينوت تجي واو اكيني كخماك مره لي بوسيبيليتي مي غور بدا ابري صافي دير توجور لا ريبونس سا فيان سور لو ديو اكيني هذا فياك دوك التريتمون ما يبغى ربي ان شاء الله تحيو فهمتني دامي ابري وي ثنيت ديجا ثنيت نبوي شغل ما دنيض الزوار ديال سنيد بو داوسو صافي دري ما يجي كينيا مساعي ما تروح المقامة تزورو دوين خمس واقية رقوية سيد روح رشاقة الدار تروح الواقية راح صافي ديال الحوايج اللي كيوا ديجا شغل لا ديرنيير فوا وغي تيموانيير صافي دير سي ان بتي كارسون هكاكيا هيك مسكين تا وانت كاكيا ابري صافي دار تاكي العقلية وابري شاكي ولا مكيتوقلها ويا التيموانيير جني صافي دير سام ايه شغل يما سمي كايك تسوي ثكاكيا 5 ديال حارستين 5 دقايق 5 دقايق 5 دقايق او بليتار صافي دير سميتي دي دوموندي سيدي ربي يحواج جيت إبا صافي دير لما اللي مرة ذي حارستين اللي مرة تيدي كيديوها شغل شواطنا كيدير لك وقتاش خالدني ناميك اكي قار شغل كشدا روحاني صافي دير تابع انتي صافي دير العلاف ذاكي يقنو كنا ثياوي صافي دير البارتيان با ديو فهمني دامك نورمال مقصد فهمت اش باغي تقصد هكذا كاين فهماك صافي دير بعد شي ديال حتى وين كيقارن كاين توجور تصار صافي دير لنا الحوايج تروحون اميك اين تروح ضرا غورنا في اللي ضبيات شي ضبيات شوي ضبيات كيخص وارا امكي صافي دير هكا كلش مي تافونسيير صافي دير فاضي دامك الفو با افونسي لا عبد شو لا عبد الدونيث لا هذه اللي الدونيث صافي دير هكا كلش الشومانه ديال انتيرتي اشاك فوا تقريض الشومانيست تي ديرونجي توجور اوني اتاكي يناض لا بوزيسيون يعني شي ديريكت يناض لا بوزيسيون كلا بوزيسيون كما العزيز دينا صافا بهذاك دابا فرونشمون ديريكت كي كيعجبك قناع صافي دير لا سوليسيون اللي قناع ديريكت اللي توجور ما بيان
فامي ريسبكتي صافي دير تمناكش الحوايج هاكي تمناكش الشويخانه هاكي سي مقامات هاكي مره فامي دامي اللي كاين جو برين كي خاصك توزو ما تقنع راه ولات الحاجه سا سونج ريان دو تو دو ما في سا سونج ريان ان جور جي دي زامي صافي دير ابري شاكي وين صافي دير العقليه جي دي زامي سي دي كريتيان اشاك فوا صافي دير كوماسي انا كيقارنا ولدك ربينا داك يسقى جو سيبورت با لا بارونس سينا فوالا سي اون فا رايتي يا با دو سوسي اون فا كونتيني الديسكسيون صافي دير سور دوني ثاني يعني انا كنت مسخرك مره شي سوي داكور مي اشوي اشاك فوا صافي دير العقليه ني سابروش صافي دير ضحكوا لا بارول دو ديو نو جاكسبت با جو سيبورت با هذيك راه روحها كان هكا صافي دير لعبتني ابري مي سي دي زامي انتيم كني نكير ابري ان جور سلاقل ينوفري جو مو سوفيان بيان سي لو 25 ديسمبر راك قارب بوركوا با تدو ساكيت والي تويل اخويا نروح الجامعه بغا ندوي الجامعه ندو بغا نروح ليكليز نروح صافي دير شي جوست يا تويل اسمي برايك ويا صافي دير سي كتشوف هي كذا نكشف داك سي دار لي ريليجيون سنا ريا نقرا لي ريليجيون كي نقرا سي ساكوت ساكوت من نهضر فيه لا ديسكوسيون سمعي كان كزما هو سمعي يا كمال العزيز لا ديسكوسيون كي تبوي ما كي كمال العزيز دينا تقرر فرونشمون سي فرونشمون لا ديسكوسيون كي ساكيز تاكل حوايج كي سحورة كي البوازو كي تفضل كي صباح ربي البوازو كي درويشنا كي مقامة كي زراك دينا كي سي دي بارتي صافي دير سي بارتي دو ديابل فهمتني دامك سي بارتي صافي دير لا باش هادي تهني هادي بيان هادي خمدوني ديس هادي اش بيان بسون اونغواس سون بشيشيك سون الحوايج هادي اطول تا با ابروشي يعني لا ريليجيون فالابل بيان صافي دير il va te protéger عند الحصيد يعني توصل كيو tout ça c'est le mal tout ça s'approche de toi اشتكي مرة ثانية ريفك السمرة يعني ديسيدير خاصة تظلو خاصة الحوايج مي الحوايج كي هيك تدرا كيجيني جتي في زعما دينا عشافت والله دام كيك مال عزيز عشافت ويا ثنت امي اسمي يعني نص تحويص هذه سوفياتيد زعما دينا دوازيك ساخا ادويه باغ اكزومبل غير صيام سافا با جيتي اونغواسي سافا با يقشع فات كانا صفات ناس جالتي لي الشاي مي اسمي حوسه بصح فهمه بس ما دينا كرير داخل سكات صاص كان يصبح الجبده يعني الجبده تمثيلنا كرا نورمال السكي هي ثم نض الى واش تاقي باوي ساكزيست تشتاقي مال العزيز ثاني ميرسي اسكي لا المال وياش المال الا المال المال يخدم الحوايج هاكين مي باش تسوقنا صافي ديالك تصوف ترك تشي تاع الحوايج هكا يا قد تسوقنا سيدي ربي كمال العزيز فهمتني خاطر باشي تكاكين في حاجه تكاكين في حاجه دابري لا ميديسين او موند اش قارن شاكا مذان يسال كونسير اسك ساكين غاطي يعني اشتاقي سيونتيفيكمون اش قارن سا ديبو الا لعب صافي ديال الكونسير طافدي تصيص ويكرا الا لعب صا ديكلونش مام لما لكني صافي دير شكل لعب صافي دير باش تخمض باش ديجا روماركي باش تكوماسي تخمض تبنو ضخام الفو دي زاني الفو البلو الارشيتاكت وين واكي يخص ويا ويدوز زايا ويتسيما مي باش تعود ضخام يودي حاجه ساعه صافي دير وي دافضي ما عجبك خامني اطضي تراك مال عزيز كي نقرنكني باش يديني ربي صافي دير قرر لا فيريتي كتحكوا لا فيريتي ربي يسيماني كيقرص كيس تاكل حوايج هاكين سي دي باستور سي دي روح هذيك يعجب الباستور كي سي ان تيموني ويا تيموناج الباستور الا صافي يدير مام سوناس كلش مره صافي يدير يحيى لا الحوايج كي هيك كي صافي يدير سي ابري لا ديسيجيون توجور سا روفيان او ديو ما يبغى ربي تصحيو لي حوايجك تصحيو ما يدير شوراك كنقرنا كاين شوراك
ما يحواجك كي كما لازم. يسمح لك كان بيسك سمير يبغى بيسك يمد الدار ذاك تهضر ديال الصاتي شي زمر ديال سمير كويني ديناك مثلا كيك دينا طريقه كيما لك تقرا سبيريتوال مثلا اساس نثار واحد اساس سيسان ينسال ففوناتي صحان في ذات وفي كثروا بحالي فهموا مي ماذا قال كلشي ديك خاطر زمان الطريقه كيما قلت لك هنا طاس ما تصام بليزيور ربي ثني قلان دي ثوذا نوم ذا يزمر بار اكزومبل ربي نك يزما هذه زي صور ديال يزما ربي نك هذه هي تيكارياس يزما هذه هي سي با سي لي بال فام دونك بليزيور شوز دونك لو ديابل يستخدم دي ميثود دا طريقه نيذا يزما كيتفسرها وسا فهمت اتاسيك لان اتاسيك مثلا توشدنا في الحوايج طريقه كما سيني دافو سينا كان مولا شي ثوالث سيتون دروغ دوني ظهر بيس نو رياليتي فهمت خاطر حاجه كيحكمن كتفن انو ظهر بينش انو ظهر بينك زمان تيظهر بينك دير مني زمان حي شوين دي شوين ديري دوني ظهر بينش امي ريبونديت فيني دينا سمير وتروح راه فورن إن ياك باللي دي غير طلب من كسافا با اسكو سي بسيكولوجيك اسكو il y a quelque chose bah oui كاين يا اجمل العزيز هني كدي غير طلب من كسافا الطريقه يمسفها ما كاين لك قاطر بوحد المذان زاد شوت ما تقاضي حد وهذا لا راكي شويه لا راكي شويه لا هكا الدولة ريت له الزمارات سوس طريقة يما هذا حالي دينا حاجة طمش تحت كي شيني ادحوني دابا صم زوج كي وما استهضري يوم داك السين فوالا خما كاينه اخي غوا لا ديزيسبري موفي لي موندان لي دي موي كاين داو حق دهضه راك دهضه ميم كي داو سي داو طرافي راه خمي منينش ودي صحاب دي مسلايه كالصوت اثي داو سي خميمن مادام تخميمو فلاس اثي داو سمير اكسكيز مع اول سلعه الزع سكيف ديال طيا زطني تبركات تضرب بعضك تيدينا نزقلينيه واش كيفاش تدنا الطريق سي صا نضيد يسل سيكوريتي زطني تبركات وندي طرب لك وين داينات هكذا ضروح ما فونيس دي ظلفين شوين يا مي سينا وتاس بركات دونك كاين دينا ورقازاكي سي فري بيان سور سي فري ماشي ضرب بعض يقول دي غير الطرب اي غير الطرب حذر جنون دغري في الله نو سي با بسيكولوجيك زمردني وي زمردني سي بسيكولوجيك جوست بتي شوز خالد باش زمرض دينا تقولش تلاقيني سمير في الطلاق النبي صلى الله عليه وسلم داش دينا نكد هادي غير لي طلام الا قد تكشم ذا راونيك غير وخام تفرمد في كوره الوخام تسنسل ثافات باسكو الوقت وين البيريود يتشونجين باسكو الا ثوره يمكن نكوي ذا العباد لا داغن الجنون لا كدير الشياطين الا كلش باسكو ثمدي سيرتو الحاجه امكن كدير حاجه كازيكوني هذا شو كديني غوندي دينا يدويرن توجور معليش خالدك ماك تسقسي هذه حاجه وي لا ديرنيير فوا تخزر سور فيسبوك غياد ديون الشيخ اللي ما ماكينيا كيقر جي فيكي 25 صافي ديري عاش 25 ولا امريكان كيقار جامي جو مو سوفيان صافي دير جامي شفيا دا كيقار يروح ديون اغوري كيني ارقويه كيقار وسميتك شمال الجزائر كيقار شاك يعني 30 مينيت 40 مينيت ديال ديون الشيخ ولدي يا قيد خمضايا الشيخ يا قيد كيقار دا شتاكي سي سالاري بوسي بغا تيدير هذاك الشيء صافي دير امكي ماركه 25 سنه غير يهضر نتا يعني كنت ستابي سور يوتيوب طافو يكشم دا الجزائر كيقار شاكي يعني 12 3 زور ديال ستوطيون الشيخ رقوي كيقار شوف اماره اسكي يعني شو وطنا كاين تفواياجين نوت فواياجين راه الجزائر كاينين لان امريكان ساكن تبا غير امريكان
وفي مارك شي في مارك يقدر يريبوندي يقدر يريبوندي سمح لي يقدر يريبوندي واش ريبوندي غير الشيخ هاكيا الشيخ هاكي دي ماريكان السيد الشيخ هاكي دي ماريكان دي ماريكان مراكدينيو لن يعرفن من ماشي غطاس اتولد تمور ثاني ذا فرنسا باغ اكزومبل فرنسا قواني يعرفن قواني ماروكيين لي تونسيين لي زالجيريان لي ليبيا وكت اكسيتيرا اني ذا قواني يعرفن ذي بركانن ياك ما عزيز يلا واش تاكيني ماريكان بيتر مازالو ثنيك شي مرة عاد يعرف انه كذا ذي بركاني مارك خدم لك نحشكول مي فيما كونفيونس اندلن يعرفن لن يحشكول اندلن كل لن يحشكول ولا طريقه كما تاكيد لا ريبونس تفكيرتيد فهمون باغي سكسكين يوان المعنى فهم الفهم المعنى فوت واش ناجي تاويس تفوكلتي كاريمون طريقه كما صوت داك ورثا كالا خمسي داك كاريمون طرقاتي خمس الكارلاش فاصاد ديال سبانتورات قالتو كاريمون طريقه كما اي غار فوس بوزي لا كيسيون غير الطريقه بوين دانتيروغاسيون لا تقرا غير طريقه كما ثمورتنا تبوي داوسو غاشو تبوي داوسو وجامد نفلس البركات جامي طونك افوس سيدي ربي يقاد إنيك لي مراك ذو هذا نوز هذا يقلب إنيك أذبرك ثمورتيس طريقة كما تيموريكي سويضا كومبارازا لا جيري تيما بارا فانتي دافقور انتو مغزالا الباني ديجا ثاني لولا باتي دو جيوغرافيك مثقور باسكو دا عرفني قلنا ندقس سمير تعرف ازكى لو لايف شوف نو بيتر ازكى ثمديت واش ماشي احقر ثمديت واش ونتخ مع اللايف مي اللايف زاد فاشو نهضر في ليدوكاسيون نكوني ليدوكاسيون دي زالجيريان باسكو نكوني دي زالجيريان دي كابيل اكسيتيرا انا هضرت في ليدوكاسيون خاطر ثورا النادي شكون نادي تيكين اون بارتي غروتاردمون مونطالنا هكا كاينين باسكو تسمى راه نقارس ماشي ديال شكون دوك ماشي ديال شكون سي بور سا باسكو فات كي سي ان سوجي بييج سي بروبليم ما خلطك ما واش في ماركينيه سمحي عنيك الطاسيك قارن يحشكون وكزيستينا راه ماذاك لا سوسيتي غاتاكينيا لعب هذوك بوشنا راه لعب هذوك عنا الزهار وخدمنا راه وكيتيك سيتيرا نادي يحشكون ما الا نكس لا بارتي وحشكونات كزيستيرا اسكاد نهضرت في ليدوكاسيون لا ريسبونسابيلتي انديفيدوال اي لا ريسبونسابيلتي كوليكتيف شفتي هكا هو معليش شوف يا ماركيني خلطك ما زاد شو مره شحال لي ريليجيون قلنا بلان دو ريليجيون يعني الموند اونتي روح هذيك يا هو ثمورتك يا هو شميت ادوك تفنا راه مره استعرفت ادافض باللي ساكزيست با سي فري سي يا لا ماجي مي اونتر لا ماجي اكو يحشكوي سي با بارا سي دو شوز ديفيرون كاين شي تحويسات فهمها صافي دير شكون لا ماجي سمح الله واحد الزماضه صغار فلاس فهموا شي زماضه تخمو فهموا مالي صغار فلاس تخمو نو باش يعني هذه القناعه كاين قلتي حاجه احشكوناكي زا شو شي سين نخدم لنا سميرك ما نازدار خدمنا تنسى الكورو وي فكي موت قناع راه خالده كاينك هما العزيز اخويا خدمنا راس الكورون يمدوك خدمنا راس الكورون ما يولي حاجه جاك تفهم ماك تقنع اش قناعيس وبعد ريبوديد لابورت كال حاجه ريتي جاك تفهمني دامي خطر إما يخمني يحشكويا لا موندير دي شوز انت راه تروح ضربات تزرب بلا كينيون ناكو خامن ولا كاين اللي واقع خمس يحشكوي انت تروح لا موندير دي شوز باندا تروح صار الشيخ تدا خاطر الشيخ انت دار باللي هكاك يخدم هكاك خماروقيه جي كيكميا باك تكاكلي سيليسيو وبعد ما نسوي تاع حرف السينما خمناك زوك ما سويت اكي شو تكتب ستارف بسم الله يتكوماسي
ما يكتب ما يكومونسي بسم الله سا نفو با دير ذو القران. خاطي الا قد تفهم هذا الا قد تفهم هذا شكون خدمني سوا ولا ربي مي واشو سلعك ثوره خاطي ثوره كتفهم غد فهم دار ربي زرد واش الحكم من سوره القران تكتبن الونفير زرد واش خدمني ذمن خدم حاشا تقول دام اذا واي وناكد بلي قد تفهم هذا الا قد خدم لي التوكيل سنت شو التوكيل انه يون كيخدم يحشكل هذه يوكل وين عثاني يسعى الجن من الجن صياد الشياطين اسلد ابري هذه 30 سكوند كي 30 سكوند ما جري كان نص ساعه 30 سكوند قرا باللي يحشكويا خدمت الكورو ثاقي كشي تقرب بعد خدمت لونفير الكورو كتبت لونفير ثاقي توجور مي زي قد غايض ماذا وايو باللي الكورو خدمه اين يقد السليطار يقد خدمت الكورو سوا شو اذا شو الكورو كي توكيل سمدا شو توكيل كي يوكل يونك ذي الجن غذين ذي باسكو يسعى الجنود وين المشعوذ هذه يسعى الجنود كيخدم يدسن ذي ريثن كي يوكل يونك كي يدي يشقع كي كشم ديال الكوريك فهمت كي كشم ديال الكوريك كي فسد لافيك روح غربيه تفهم شو المعنى صافي بغاك دين هذا شتاكي بغاك تقصدها كاين قارا باللي شحال زوراك تقوي ديجا لابونس وقفيت كوماسي ناكا ودي شحال لي ريليجيون يقلان الموند ما عندي انا تفضيها تافوناس هتصداخي بوفري جامع تيبوجيو كون تبوجي نوض مي هذا فضل باللي خدمنا شكون سواليس يعرفنا كاين روح لي جوي باراي روح هذيك هو روح تمو ديك يعجبك قرا باللي الكورو عطوك في الحاجه تعرف سينا كل بوازون الموند اونتي فهمني دامك باش تجي بالعربي قرا باللي شكون يخدم انت الكورو ينخدمه وبعدين تكتبي تمقيو فيها انا كوماسي دي ماستر لافان انا دي ماستر الديبي مره شتني مره سا فيان دو لا ثغرات شوي القران خاطي ذا شي فانا تقصدك واش هي ثغرات شوي القران خاطي غير القران بيان روح صورة الجن لا وديك قرا الكورة خاطي ما تفهمت تغلط اكيد تفهم لوجيك ما تبغي تفهم مالغري ذاك كريتيني اغار كان روح اغار كان يا ودي غير قرا غير يديني ذوك مره زريع يديني نروح على صوره الجينه نروح على صوره البقره يا ودي تفكر رامي صار أمكن تشوف شغلتي بوكو بلوس داكي تشوف الامريكان باغ اكزومبل ما تلاحظ طيب كاينين استهدف شغلك السينس لا غير الصوات نغاشو ازمار ديريكت كاينين روح تزاد سي با كاينين اين طبيب بيسقام بسيكولوج نكوني لي ثمورنا ماسينيون ماشينيون واحد الزمان بسيكولوج ذا العام فهموا دونك كاين الحوايج كاينين طلا لا ميدسين الزواج شويه كاينين الطريقه يماني كنكوني لي ثمورت نتوثي القلان تموسنيه ونتحوي ساره نفهموا زرا بلاني مذانه تقيم كبسيكولوج استهضر في ثوثارتيني كاينين والله لا عيني الزوج دار دينا باش وزبا اجدي في كاك سيت كاك شوك خالد باش يسيسي ينفريدي كيني سام هيشا الكولون ولا الرول الكولون اش كيخدم لونغواس قراح لي باتمون دو كور اما سيك ابري اسرع ماشي دي بوسنا سمانه 15 شهر شهرين 3 وتطروا هذا سوفري تصقخان يسكوبي ميم لا ريسبيراسيون الكولون يسال الرولاش كي هذا سا وي اي ما جيتوش يلقى قارنوا شيخ دردك ديالكم كروه ما قلت مسلمين ما جيت وروحها ماشي دينا كيقرا داوي الزيت تقرا تنزيد وزمو ناس داكو بويت
يكفي تكاكي تا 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 كيقر شاك صباحات السعودي هو اللي ما تصل السعودي بعد مي سا شونج ريان دي تو سامر كما راه على الميدسان كيقرا شو ناس تقرا على الكوتي غوش ناس ماسيو ناس دي فوا يسكوبي لا ريسبيراسيون إنيك ضيقة كي ضيقة يتكا سور لا دروات وياش يتكا سور لا كوش كيقرا كما العزيز كيقرا الكولي ساوي ناس كي الكولي ناس وديوي كذا كاين ناس قريبة هذا يحبس كيقرا وكي يخدم بايف كيدا طرات موسم إنيك تقرا حيه اين ذاك موحد احقر بالك يطفيه غير السنه كي كان يدفع الستريس الكولون بالي باتمون كانوا تحوسوا بوم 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 باش قرا كيما يقرنوا هالشيء الزمان هذا شتي كيف هكينا كيما تقرض باللي يونا نسي يروح بسيكولوج صافي دير ديايب ومن بعد ديتك ديوا كيروس ومن بعد سي مسكيوز راه مي باش يخدم اش تاني ما راه جود محال خاطر محال لا ميديسين شي ديفالو فما فو با تصير لا ميت ماشي تفيفي لي سبيسياليزي الحاجه ماشي يخمم كي خمت تخمم محال داك ماشي كان لي غرا دوني قشنتي بحال ديك زاني كان اش قرا يا خويا هذيك يكشمان اش قرا يا خويا هذيك يكشمان صافي ديري ما كاين يا خويا واحد ارثورات لنا هذه تصوانين يا خويا هذا يروح الشق الدار ذا بس اكزيست اش تاقيه ابري شاركينا كاين خالد يسال عقليه صافي ديري مانيس اللي كاين يتوقنا ايماني واش يتوقنا ايماني ابري سا ديبون شكيونا كيقركني شكيونا كيقول في مانيس كيقرك وتفضي ساكن تقرك تزور تقول وتفضي سامي في توقنا وتفضي سامي من يتوقنا عارف يتويا كنيضه يتويا طرمو اش تاقي قرا ابري واقي روح على صوره الجين كاين يتوقنا عارف واش تاقي ديجا باش دابا كاين لا بارول دو ديو ساكزيست الحوايج كاين يتقنا غير يدي قرما ثغريض زويج شوي داكور غير شويه القران قرا تزوم قرا عدا لا بيريود تظل ابري صافي دير سا شونج ريان شويه ما دينا تخزر التيليكي روح ديرك تفهم لا تيليكي تسوقنا غير اسمح لي دينا بوزا اون كيستيون هكا ليش كيدوين الشيخ الجامع مي سيد اش كيتقرا كوماسي نضيف فيه حشكويان كوماسي نضيف فيه حشكويان هناك دنسيت كان ما يكون باغ اكزومبل تا خالتك ميتسرد يعني شويه شويه لا كاسيت يكون ريال كوماسي دون دوبي هناك دا ودي حشكويان كي ساكزيست ومكي تسمع ما يقدر لو ديزيسبوار وقيت يقرا بسيكولوجيا لو ديزيسبوار كيوي الحوايج وتحمر ضرامو تبغي ضرا تروح غورسن باسكو tu es désespéré فاهم زين مي تروح دار الشيخ وتمنظر الشيخ وتمنظر القران وتمنظر والو يقرا معايا فداك ما يقرا زيك عدا لي بيريود داكي عاشا ميسورك وسمي يعني ويا صافي دير تقلي دينا طريقي كيقارما لا فيريتي ناس لا فيريتي داكور ويا الحوايج ريفيتي دوموندي حاجه تافهه صافي دير الحوايج تسوسلاك هذيك السد سي امبوسيبل انك دوغيا وما كيقراك لوطو المارشا لافو مارشا اون اريير كيف رونديفو مازك تمديت او نتفكر رونديفو بيسك الساكينيا سمير الي كونفانكو اي جو ريسبكت كونفانكو بارابور ا كوا شنو غير بيسميك تسعيد العقليه جو لو ريسبكت خالد يسعى العقليه جو لو ريسبكت سكي فو دير كاينين ميم ديفيرونس s'il y a une différence Samir donc s'il y a une différence d'opinion mais je respecte autant que vous êtes donc الساقينيا نكسد الكتب عندنا ويلا الصح نفد الصح عندي الكتب دونك ازكى نهضر سبيسيالمون في ليدوكاسيون لا ريسبونسابيلتي انديفيدوال كوليكتيف اي غيصاوضن جوستومون اني ذا العابد الطفل قوم دي جوج وكيز ميرادي جوج اسيني دي حشكونه دي روح دي زار الشيخ يونور يفرر القدماء اسيني دي حشكونه دي روح دي زار الشيخ الور كو اليا دي فوا العابد وكجمي جرى شحال سنه دي زار الشيخ ومن بعد ثاني يفاد الكلمه دوك الساقي مره سوا سو سون دي رياليتي سوا سو سون دي سوبرستيسيون
دونك اسكو نهضر في ليديوكاسيون مالك اش درنا كاين حاجه طريقه كوبيها مو قال خذ روح تفد لاشان تيافا تفد مروك تفد السعوديه تفد تونس تفد مر ليشان يعني صغيره مصر الساكن صغيره تفد هنا شا الجيريا تاقي يعني سيدي شي كي قرص امير تمرتنا بوداوسك درنو درنو دي حاجه باش ياك تقنع ميس السوير الماتش ان ديريكت لا ليغ ناض الفيلم انا دي حاجه انا استني رجونس انا الله تامور ديك اون كير راك حبسني حاجه راك ساعتين الله اكبر السعودي خدمه راك كاع ربي. Tu vis dans un pays où le système il est comme ça. ماشي السيستم سي بون شغل ما دينا لبي الجيري يعني الى ابارتيان صافي دير الديابل. اموحه اكيد دينا طريقه ما بوتيتر اينيك دينا كموحد بوتيتر ديسفيما بيان الحوايج دي مانيير بريسي ميش فيك دينا شي بغا يقصد كاين طريقه ما اشي بغا كاين ازماره تاع الوجهي كتعرض ربي ثن الكتاب فهمود بسيف بذولا طريقي من تويث لا سوسيتي غير بوري هكا كيني باسكو ران ثمو الانسان على ربي ثن الكتاب فما كذا كنت الصبحيت هاد الديضاني كطريقه كما ثمو لينك سنه كنتوها حاجه ني في تخميم لكن دي زوانه ما ديش قارف دوني ضاربينك ما فكرت تخميم في ديني ما دو ذاك ضاربينك الطريق فهموا دونك شوف هاك دينا طريق ذاك ما مذان يسنا سيدي ربي سيدي يتعايش دون سانتي سلق ذاسه ويحوج كيف انت شويه انا سانتز اند كان اكزومبل الطريقه كما ميش ما رايهلش ميش ما راهيش هذه قيمه كي بار اكزومبل قيمه كمسكين اخي بوسون يتسرقون يخدم حاجه يخدم حاجه تمزورو ما ديك راه كي شاخدم هذه عقد افافا يزار باسكو ذا سنيد السكورينس عمود يا غنتا مذان ما تصبح حيت كي حاجه دون دي مومون ديفيسيل توك الحاجه حاجه تمزورو تعقل سين وسين فافا عمود نيو ذا كي ربي فهموا سي السكوريني دونك طريقه كما نويض ربي كاين ربينو طريقه كما يصرا في ذات فهموا في ذات ماشي في كتاب دونك كتشيني ربي تيذت ربي تيذت ماشي ذو اللي كتبها الطريق لك تقازمه تاع ربي اللي كتبها الطريقه كما قلت تنضيد سمير تنضيد وين زديين وتيزد غارة وجنونا شد قرضه كنيا ني غاك دي شوت تنضيد سي لا كرويونس تاع اون ريليجيون ما صعيبين في كوتيديان une relation spirituelle avec Dieu bien sûr تعيش الله سانتينك وتقرا تعيش الله سانت ثني انوي لو ديو انك ثني طيب ديال ضربيت ولا لو ديو تعاود ربي غيتك انا رافوس فلاك ربي تك انا رافوس فلاك طريقي كي كثروا بحالي غندير تشمض اتعدي دي تبنيتين الموت يعني لا تشريدك سمير في كاسي سمي وين في كاسي سمي انوي ضربينك انو ضربينو داك تفهم غايتي ضاربين تيذت الطريق زعما فهمني زعما ما سلكا بلين هدا زناك تقارز ما تاع ضاربين اللي كتا ضاربين تيذت سمير الصباح كتض في الكوتي بلا ما عاود غازت صوضت دار فين بدا تقارض ربي يونا ربي سي سوار دي يونا ربي ستايل كاع ني غاك داك الشيء داك ربينيك ضربي تيذت وتفهم غير شوي سير ديال طاس يقللو تفهمنا ربي تيذت الطريق هي شي ثغرات وبالدار امريكان كل مازال غير الطريق غير كمينو الطريق كما شو الطريق ديال الحاجه شو نيفو ساعه نيفو ويت يا مايف دا شو يقولوا قاروينو زعما كيقولوا قاروينو الطريق امشي يقولوا قاروينو تسمى ممكن ضافضيس حمله هذيك الشماكه يشال وكسوم فهموا تحويسها تفهمها الطريق طلعت دار كاينه سواء يسمح سيسا سواء دي زيكسبير سواء دي جون كلان دون الدومين تحويسها تفهمها تنرني تقرا توجور فضار واني ديك عندي تشورا دي تموسني داين مازال يوسين غير الطريق ذولا شنكيني لك تقرا زعما ثموليني شعر ربي اللي كسب فهموا دونك ثموليني تصبح ما كرات سمنا سيدي ربي نتي تنصحي درن ربي نتي سي دارنا كاين اللي حارف في اليوم باسكو شي لا فلاس السمير
سمير إمارات دينيض يوني إمارات ديكار الصباح حيني في قفند وني ضربين أظن كيس قارن تاكين دون لو دومين بسيكولوجيك قارناس لو سيندروم دو بانيورج لو سيندروم دو بانيورج كي تفهم هذا شوف سكيف دير توريض العباد تبعنا الحاجة كتشيني تيو كونتر ميثو قد ضد دوارن في الليك أتسدود ديسن سيتي لا ميم شوز نريقل شاك ماتا أذكر سيوت لي ديال تبع يوم ربي لي ديال تبع يوم ربي بس هذا ربي كتشي نو غلطة طارق تاكيل بريورا يمكن يشيل في ماكي يعني يشيل في ماكي تخمضة كيك دينا صح سمعيك أنا سامر زاك دينا صح ربي شوف هاك دي خصن سامر الكورويكيا وزراري كينيك شي فهمها شي فات قصدت دوبوي توتالور ثورك شيني on va résumer. Normalement, c'est que les prophètes de A à Z. Les prophètes, marrant, et chaque fois qu'ils disent Samir, il y a un seul Dieu. Un seul Dieu, ça veut dire que c'est que les prophètes. Mais il y a un prophète. Ça veut dire qu'on a un prophète. Il y a un prophète, même sur le Coran, ça existe. Le seul prophète qui n'était pas mort, c'est qui? Réponse à la question. Actuellement. يبقى هي قد صارت الطريقة يوما. راه قدينا من حاجة مستمر قدينا من حاجة. Alors il y a une chose jamais devrait être فهمه. أصلا برا سي امبوسيبل تفهم هذاك الناس فهموا كيف كان ربي يعني الفهمه سي امبوسيبل تفهم. تنيض يتفهم يد يجيك تفهمها. يجيك تفهم. ترى ما يلصق زاد شاك تفهم غير. جيزو ناناك وري موثرا اديوغان. تحضر ماشي ناناك ساكسيست. اسكو تزرق اسكو تزرق اسكو يكتبك الثبرات اسكو يكتبك الماء اسكو يغريك في التليفون اللي كاقلين الدوغاله ينيد وي باباك قناع وي وي يكتبيد اويد شكون يدك تكتب ثوايا هذيك قراز مرات قنا اوطرك هوايا شويه دار سي ديفيرو اكن شويه كذا وكن شويه سي ديفيرو العقليه وكل عقليه سي ديفيرو يا خويا أخويا ناقد كي جو ريسبكت طون اوبينيون ريسبكت لو ميا جو ريسبكت لي بينيون باش يقنع كيني يا خدم كيك انا كور كوش لاكور اخدم ذاك يزير ويا ماشي يديني بلي ثاكي تكتب هكا ادينا كنت شويه غير كاين هاكشي شكا غريت بريد رضيت يخبا يا وليدي انت يوم تسمى غني كيسيه ولك ما زري غير عبد ومن السمير في الطريق ديك ومن الطريق كما طريق كاين الطريق سمحتي لي عرفتي شو سبا زواره كي تسقل لي الطريق اكس ميزه ما تهضر شي طور جو فولي با توشي كيسقان توشي لي بوان سونسيبل ني مزال فهموا باسكو ما تهضر على طريقه في الحوايج تبارفا واحد الدار دو مانيير مي تهضر بنتي ذاك ربي نكتب ضمن هذا ربي يعني الطريقه يتفهم استخدام دي تيرم دي فو هني تفهم ظاهر فاش سبا هضر اكيد سلي تيرماني دون فغاز اتوشيغ تروحي نيمدان باسكو ما تشمل لي سوجي كاين سي ان سوجي نكون اون لا كريتيك انا كاين كي كريتيك الحاجه سي ان تابو طاري دونك استخدام دي تيرم تا ولكن دو مانيير انتيليجون فهمي تلقى ربي انت ذا تاك ربي اللي كتبتو كذا يتفهم الطريق سمير غير قريش وتا الحاجه je ne suis pas intelligent. العباد اللي تنزليه ندفير وسعينا لو ميم نيفو ينيك صافي دير سي tu t'adresses à nous adresse-toi avec des mots simples on respecte مكينيا الصباح ديجا خدمه الصباح تبلوكي غاشي داكينكيا العباد اللي قال يريسبكتوج لي بلوك العباد اللي تجوج لي بلوك صافي دير شنو tu peux t'exprimer comme tu veux اسامير يوخت بوسيه راه غنخدم ما تنساش ونصرا وحده الصباح اجمع زميله ورا كتصل الساعتين او ثلاثه نكون وراها حتى الساعتين الصباح فهمتي دوك خصني راه غنريفيش تروح الحاجه انيتيد تفرق كان انيتيد اني ضرب بين ونوريك جيتك ديني جو سويت الطوريه ديك نوريك انت ولي نوريك فهمتي عن طريق احقاق مال عزيز راه فهمها كل شيء بغا تقصدو داك الشخص زاد شي بغا تقصدها وسمير بغا يعني رزول شي بغا يقصد ملي يتقرا القنيعه يعني قال لك القنيعه طريقه ما
طارق قلت سالي غير طارق شو انفيتي اللايف ينك داكور شو انفيتي جيت جو ريسبي اللايف ينك كيديو سانين في كاع لابد نقدر اين اللايف كاينك فهمو تسالي غير كان كيتفقوا سينو بعد فراسي كاين سمير خميكا زرا جو سي بيان دو كوا جو بارل طريقه كيما اللي خدمات لي اللايف زرا طريقه ادهضر شيت وحتى كاين اللايف كاين شي طريقه كما السينيالين خمنا دي جولان دي تروح نس في السوسيس فهموا السيناريو طريقه صوبنا راه تخممنا راه عندنا ندي كريتيكي حاجه انا توت ليبرتي نسمح سنا هذا كاين تسمو سنينس وكطريق كقليدين في الحرمه غورك لابد تقدر اللايف كاين هو غير تمسلها في حوايج الطريق سمير ثاني ميرتي كاكدينا وث الحاجه انا سمير باسكو زريق عندك دوك مثلا كاين ايش ريسبكت سون اوبينيون كاين لان وذيك خدمن لي لايف هضرن في القران واحد نسن وذيك هضر في لابوليتيك واحد نسن ياك ما عزيز كاين خضير غير القران خضير غير لابوليتيك بليتو خضير غير لابوليتيك خضير غير القران فهمتي اساكي خدمان كاين دي سوجي داكتواليتي اي دو سوسيتي تبغى ما داكش ميم دون دي سوجي داكتواليتي اي دو سوسيتي مرحبا يسون مي باش تروح ما يتكومباري من ربي تون ربي نايض ولك ما عزيز عنيا نقول ما تبغى ما تخليش هذا الطريق تهضر كي جوستوم ونهضر دافوينا تهضر دي مانياس تيف ساسينو بغا تخما ديتيرميني ظناني دا تشارك تقاطع وحين يمذانو فهمو هضر كي تسلع قنص الحوايج تقبايلي تقا هو كني توشي غاري مذاني كي ديسواليني كان دي جون تامنون لا دي جون سلافوانسن مي تسمنا سلافوين هو تسم سلافوين مو بغا تشمال الحوايج كاين طير لان لوردر دي جون طريق سمير رحم والديك سمير رحم والديك لو سوجي يا ربي نكون فيه غير القبيل نكون فيه غير الحاجه اش نتفكر السوجي ادو روح حنا تكشف لك تعاود السوجي غتقارن جوستومون فاش تجي فيديو يعني كتسمع زاد طريقه ما لا راه فاش تجي فيديو ويا ديجا ميدو في خالد يهضر داك في الحوايج كي طا شكوين وين واكي فاش تجي ديجا غير في جاونش كاع ميساج هدايا يا ما قال اللي سمع سي سان بيان صافي ديرو بعد ابري ويا صافي دير صافي دير وياش لا ريبونس يعني كوراكت ولاش سوقنا غاره يا ما توقنا صافي دير ديك باغ اكزومبل ولد يحكوا باغ اكزومبل ويا باللي يفكاس دي ريبونس بيان وتايا راه مي با مي ستمور تبقيو يقارنوا الديبا سا نفو با دير كدرا قنع صدرا اجا الديبا ماشي لا فما طريق مي الديبا هي قضيه لي بوان صافي دير لي بوان ابري ما حسب لي بوان ني ريبوندي تونتي جو ريست دو لوان جو روغارد مي صافي دير انت غادي يهضر خالد غادي يقرا كان فينا دا كان في كون الشكشمان كاينين في كاينين تفقاره ونتفقاره نهضر ما الصباح ونتفكره سي بور سا بيد الناس قال خالد ديك القرنيت باللي حقا طريقه تقرض باللي اسكلت لي ميساج جي دي ميساج ما بغينا نهضر كي بريفيا يا با دو بروبليم هاكشي كاع لا ميطاش يا با دو بروبليم اون فا بارلي بيان اقتنع بيان خاطر باش يكون الحاجه هذه يتقناضي سكري يلقاك لا تقلي لا كيتشكاطا بواطاكي كيسي دي فيتامين راك تقرا الواد فيما راه كاين عاق جبد داخل كاضي ناس غير ترضي دابا السمر فاك يقرا ينس نروح دا ريبوندي نخدم لدي بانكي مي طو كيك تسكن هكا كاين هاك دابا سواو تسوقنا دارا كاين اللي غادي يجي توقنا غير يوا باش توقنا كوني داخل رحمة يعني ينون رعنين ونا القبيل رعنين وريسبكت وزام فهمتي مي مرودي في وناس يجي رحم والديكم وقت فاختار هذه الشوجه ديك انت عندك شمدني ونهضر في زواجك شمدني نعرف تبوني نعرف الحكومه صنع كان فوار يظل يروح ديوني يهضر في محبس صنع كان فوار يا ولادي سوا ريسبكت خالد اود الطريقه هما تيسيبورت كشتي غير مي با سولي كي دير لايف ريسبكت لو لايف معليش كشتي السيداره مي سمير سنيه سمير مام ريجيون كيدس هذيك ربي يسير هنا اسكني غير كرا ودني غير رجال جيتو ودي يا خالد الطريقه هما كرا تيسيبورت با لا بارول امي تيسيبورت با لا بارول تيدس قرناك يوار باش استكسبتي Après, ça c'est mon avis. J'ai été comme vous. Je ne supporte pas la parole. Mais qui est une semaine, 2 semaines, 3 semaines, زرا بلا تسيبورتي هذا تفهموا هذا شي باغي تقصد كاين
مستمر الخذ مايو سي لا بسيكولوجي دو كومبورتمون جوستومون صنع شو در المعنى سنا صنع شو در المعنى لا بسيكولوجي دو كومبورتمون ça veut dire فوريض مستمر فوريض طلع كي تزرع عند الشيخ قمتي عزيزتي قموثن الشيخ قمتي عزيزتي اردوريض رحمة ربي ان شاء الله ايه ترحم ربي فوريض زريع عندنا طول تيكل تاع وين يديك منين عاد الحكومه اون بلان لايف راك يا غاتك جو ريسبكت تو الموند ما كيديش تاكل العقليه جو ريسبكت تو الموند طيح غاره جموت با دو ريسبير تقدر هكا هذا شكيوان كني قرر كني شكيوان العقليه سي اوبليجي ما لا يون طلع نيفو اوبليجي تسمع سيستا شاك ديني غير فيك النيفو ما لا يون سوادات شو لي ريسبكت ذيك السن مي باش يدينا كيما مال العزيز بلي جاك ساك با ساكزيستو با وهناك وهناك كجي با صافي دير كيني خالد اخي خالد يهضر با جي في كي ديما مولا سي فري je l'ai trouvé, il est en train de parler sur le sujet que j'ai vu, qui n'est pas ce n'est pas si dit ça, mais il gueule, ça veut dire, il dit, ça va. Eh ben oui, il dit, ça va pas. T'as dit, Aïcha, c'est qui? Après, je ne sais pas, je n'étais pas contraire, au contraire, c'est mieux que ça, c'est un مستمر احقر برك تخدم لي في لا كونتراديكسيون ما فاهم راه تقنعوا بلي ديور باش تفهموا يقرا بلي باش تفهم هادشي باش تفهم داك مال العزيز يقيم سيدي زاني شنو بقى دي زاني سيدي زاني جي فيكي باش فهمها مي اسمي فهمها سي بون خلاص سا اكزيست با لي لونغواس ني حشكويه ني سحوراكي ني ريان دي تو بور مو كيما روح هادشا بيان زرا بلي تشي خاصها دينا دقيق ماشي تتشا يا با بروبليم ميم با ياك يعني فين تسمير فيكو دون تاني يكون اكزيستي راه رحت ولا قرب ما فهم زعما حاجه زعما حاجه لا يا صوفيه ايوا هاي الطريقه كما راه كانت تصافو تريبوزو بيان اللي نخلط الحوايج لا تريد تقول فاملي دام لا تسكت الحوايج معليش راك سقسيها طريق قلتي لي فرنسي انت جاي فرنسا معليش فرنسا فرنسا انما كي فرنسا راك فرنسا هاك شو الديبارتمون اللي هو لو سوجي تقعد لو فيف دو سوجي بالنسبه دريت فاكر ساكيد نورمال يعني تقعد نامي ايوا كذا راه خذ ما كاكش تقسيها شو الديبارتمون انتي قول لا اسمعي كيما غادي تكال ديبارتمون هنا يتكال ديبارتمون يا با سوسي كاين ديبارتمون اللي تساوي ماري لوبان لي لو فون دو تا بروسي تسكر ديبارتمون قالوا نامي Non, c'est un secret, vraiment, dans le milieu là, qui تبع نامي. يعني كميستمر سوايني دشيت غير نحقب ما حبسه. معليش ما ينو بابا يحبسه حبسيه. دونك اون هذه حاجه كان سميه ثم قرنت سميه ثم قرنت وين يبغى غادي يخدم لا بوليميك يروح غادي يخدم لا بوليميك عندنا هو كاين ثوري غيدي قارن ندز دغار ندخل داك سي كوا سي كيسيون نهضر فيه شكون يلا الزهر هضريت فيه شكون هضريت في الزهر وما عرفتش ما كتلقى تما راه حق ربي ولدي وكاين ثوري كوثن بارتو لي موين باش تحبس لي لايف وتخدم دار يا ولدي بليس كتكتشم بالحوايج متلقى بليس كي غتكمل تخدم دير لايف هكا كاين لا بروشين فوا وانت ديني اون توت فرانشيز لا بروشين فوا ادير يول هذه في غير السوجي تحبسها. C'est pas ma loi, mais c'est la loi du live. Un live, il a un thème. Le thème, soit on le respecte, soit on le respecte pas. Soit on est d'accord, soit on n'est pas d'accord. Il y a un différent d'opinion, mais on reste toujours dans la limite du respect. Khaled, même si on n'est pas d'accord, mais on est cadre du respect. سمير لكن غادي ندير خالد باسكو كنحبس اللايف باسكو قبر عليا سمير ذاك الدنيا
اش دينا طريقه ما بغينا كاين زرب لك ولا شو نسمو سنين ولا حسب الطريق ولا شو نهضر يعني ولا شو في غير تحاوشتنا نبارا يعني اي كونكلوزيون فينالي كي كان اذا نبش طوح انت موسني كي تولي صار مون بوين دو في خاطر تمالي وني قلال المجالات مليح مليح دونك جيسبيغ كان غاشو بروشانمون سوجي كونساي طريقه كيما باش تخدموا لي لايف شتي كونساي il faut éviter les sujets dans des sujets spirituels parce que les sujets qui spirituels زميرين انا مليح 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 ونص با لا اوتوري وكني اتسقال شي مليح مليح مي بوكو بليس جو انكوراج يعني وكني ادس بوكو بليس دي سوجي داكtualité فهموا Samir, je crois que tu viens de me découvrir peut-être il y a 2 mois, 3 mois. Ça fait 1 an et demi que je commence à ce sujet un sujet c'est plus de 200 vidéos sur YouTube. هضرات في لا بوليتيك، هضرات في لا ريليجيون، هضرات في لا سوسيتي، هضرات في كلش. تفهمتي سمير لان دي سوجي اوني اوبليجي نهضر في لاسم يحشكورن رعبدون تمنرا اكيني خشي تجهلو رعبديك تمنن اكيني غيو خش مرار صدق سكيفا ديرو فات نكيني ولا شي كل هضره مدل يولي فرد هضره على الناس فهمتي سمير اقراي ولا ديالين يعجب الحال يقيم واش يعجب الحال يروح الطريق شوف هاك الدنيا ماشي سي با كيسيون زمان نهضر يصبح نهضر مي شوف هاك الدنيا لا فان تاثقر بوهي لكن ثقر وانا ثقير زمان فاغ اماكن ولا شو فهمت فاشو سبات تقوى انت مغليوين فهموا يا بليزيور شوز يقلن دخيل انت توالينا راه طريق سي ان سوجي ذا وكاين يحوج شي طوح لن يمذن زمانات وين دي نوطالمون يغرسني الصحه لن يمذن السكن راه كوزر فهموا مي شوف هاك دينا مون افيو في غير فريمون كي توقنع غير سوينات نغاشو اللايف كاين وي سي طون اوبينيون جو ريسبكت طون اوبينيون وي باسكو مون افي نصوم نخدم شي طوح نصوم ليميتي حوايج مسني كي طريق الحاجه كاين مون افي باسكو ما دي ونسي اكزيستي شكون اكزيستي زعما غادي تبروفي نغاشو مي ما دهضر سبيريتوالمون حاجه اني دا لاني مثلا بوتات ساعات مسني الحاجه كاين اكدي هو كيو دونزان سور في القامون نا كيسالي لابار هذاك دها في الحوايج زعما تسوي واش تسمو سني ديال هفايا تسخد زعما كي زعما حايد دهضر في حوايج كاين زعما تسواني مثلا كيسقان وين يمخنا يهفي فهموا سمير تفكر العقليه اختي تفكر كاين يمكن يوصل قبيل اولا كي قراتي طول طون مازال تعاود غير نستن كلش نزرى كلش نفهم كلش يوني زمير غادي يبغي تمسني قدرنا غيوتنا وانا سمير الساكينيه القبيلنا والدين مرة الساكينيه اللي بغانا كنخمم دي ديبا بغانا دارينا كلي لايف بغانا خممنا كلي لايف مي il y a aucun qui supporte la critique il n'y a aucun qui respecte l'opinion de l'autre ما يبغى تمور التاريخ c'est le respect d'opinion فهمتي c'est le respect d'un débat tu ne peux pas monter dans un live استنظر عبد tu es con ناغ وتسندرا ناغ وتزغيدرا ياك ما زيني الزريدرا قنع يتقرر راه كنهضر بوندون دي موا باش يتفهم انا ما عزيز تولد دوك السين غاسميرو يتسينض تتبع ديال لي لايف سي تشين طري بون شوز تهضر ديال يا دي شوز كو جو بارطاج افيك توا يا دي شوز كو جو بارطاج با شتي يا دي شوز كو تو بارطاج افيك موا يا دي شوز كو تو بارطاج با سكو تو بارطاج با افيك موا جو تو ريسبكت فهمتي دونك خالد إيغلان داكيا كوتي إذا كيسي دومون ديال ديالي باسكو سي ان سوجي كي طري سونسيبل يحشكول ناكينيا الساكينيا رعبدز دار يحشكول وري تملا هي قد يوسبارتي لي مويا كيقنع بلي اور اكزيستينا راه مي ماشي كيقنع سلي بروف كيقنع شو شعار ولد ساكيني كاين غادي سي بور سا ازكا لو لايف كوزكا انا نهضر فاشو انا نهضر لي دوكاسيون لا ريسبونسابيلتي individuelle et la responsabilité collective. فهمتي؟ خالد إلا كانت هذا الدينار ان شاء الله ثنمير ثنون سمير الطريقه مدوكل ثنمير ذنك الطريق ميرسي بون وي
ازكى ان شاء الله سيغمينو بدي لي ديك صح تيغمينو ان شاء الله. هيا تنمير بون تحضري منك. دونك سمحت لي وليك بغانا دارين تندير وحده الصباح اد نسالي انكارو مقارن اكراو كان ميرانيا ونرانيا ريسبكتيس لي زوبينيون دو شاكان ريسبكتيس لا ريليجيون دو شاكان ريسبكتيس لو سوجي فهمي داين كلام وديا الزلف لك يا عيير الزلف الاول نزل ميشيل مرضى بالبيت وقبل ما نمشي لايف كنا نكتشف على اكسجين كنا نهضر كان في الطريق صلاك تهضر ديك تشاكو كلانساج جالس لي زيكستريميست كنا لا كل يوم كان يتديف كل يوم كان يتديفوندي لا كرويان سينس كل يوم يقال ضربيني بصحة مي كنت من عصوزرا كاين نهضر بصحة شتا من جيزه دير جيزيك صحة يعني سيما كاين محمد هذا لا ريسبي توكور ابري ما تفرض لا لوجيك فوالا ما تفرض لا لوجيك لا فري لوجيك ايتو هاشتاغوك سا نيكزيست با امي سينا طريق زقلي وقشيشنيا بروفيد بلي عايسو يموت راه كالبرو ما تفرض لا سيونس فوالا بروفي في كيدين خاطر ذي الطريقه ما تقول لي سوجي كاع شكوينا كيتو سيروا لي لا ريليجيون انا ما تيخدم لي شيوخ لي باريتار دينا تنقول لك يخدم لي شكوي انا هذه هيكيونا ثاونا ليكليز هذه هيكيونا ثاونا روينا انا راك سيفو هكا يحكى وقشيش نيزقلا في الكولو واش تيصحي ديال الطريتمون لي فارماسي لي بروفيسور دينا دونك فوالا بران كاين كيتامن عبر يعني كاين جو بو با امبوز سيناريو ولا كاين هكا مي فوالا هاد ذا حشكوينا قد بغي على الطريق ديالها سي بسيكولوجيك قروي هاد جاوضيه ثوق الظنايا لا السين ذا حشكوينا ذا الجنود يكتب واش قروي سا نيكزيست با حشكويا انا الجنود يكتب سا نيكزيست با ني شواطن ني والو كلشي قروي هتحيي كذا تحضروا بسيكولوجي كيخدم 10 لي سيونس هتحيو يا مخك سامدقيس تو سامبلومون كاين هكا طريقين يبغى يزوج ويساري ديال من هذه توسوسي المخ ساكوتا كيقار شي شكويا كيقار ذا الجنون داينا فهمت اللي يكتب الرجل كان مخك الرجل المخك في البوست طرافات تخدم ذاك تخدم بيان يدري من تقعد صافي الجنون ذرويه انت اللي يكتب لا ستابيليتي تو سامبلومون ناضل مع ساميه لا ولا يا ميشيل chacun يهضر لا كرويون سينس لو بوت السجينيا يحشكوا لنا الزهار سي ان سوجي مي سي كوا لو بلوز امبورطون دون السوجي يا غينيا سي لو ديبا الشيء اللي كوا الشيء اللي بلوز امبورطون ديال الديبا يا غيا سي لو ريسبي سي ليشونج سي ليشونج لو ريسبي chacun doit respecter l'autre c'est très important. C'est pas parce que oui, il est chrétien, il est musulman, oui, non, on est des êtres humains. Avant qu'on soit des religieux, avant qu'on ait une tendance religieuse, une tendance politique, on est des êtres humains. ذي يتمثل ذي الجيران ذي الأحباب أقرا جماعة الله يجبر الساقينية سميرو السين غيره حسبك كم جماعة شوك السين غيره حسبك كم جماعة ويدي ديورين السين غيره يسمى طارق الجاري نميوسان للجار تامير للجاري ونميوسان قيم كما سقرش طريق نكد ميشيل انت مساواه لازم القيمه تسيد الصباح هضر كنت نساويك تنظن دي سوجي سقار ديش طريقه ما بتتصل تعيط طريق دونك سوالين اي سمح ذاتكم يا كرا الحضور سمير وي غزال كل يوم ضاربينس سي فري كل يوم ضاربينس اللي وندي كارصباح هذا يتفازروك فوسيس يسافر غور سلابي دونك دويني ضرب بيس اللي ون يعبد كدني ذاك تفو الناس هو يعبد مشيش هو هذا الذكرى اللي كيف الزطل ديال حيو كل يوم نمشي اللي ون ابرين اللي كرات انا كاينين ما تشي ضرب بيهم نصح ما تشي دوين ديك شاب انسي منك قال ما تشي محمد ديك شاب رحت لك شنو هذا رحت تفرق دار اللي كان واقف تفضي كولي ونند لابي العافد المخيسيت له
ويتفيت دير ويتفيت اسمح لي كطريق 2 سكوند ويتفيت يشرب ويتفيت صلاح دور مي لا لوجيك دي شوز واش تقرر القرايه عندي قرا كطريقه سكا في ليديوكاسيون كلشي د القرايه لاعب ديال يسعى لا ستابيليتي غادي تفكوش داك الاخر من فريد كيقلانو ماشي 10 يا ربي قلت له شحال لي بروفيت ديفك 800 لي بروفيت ناش رحت راك شفت دانوي بصح فوالا هاك جا ولا طريق اللي دا شي تبغي دير تسمح لي زرا شي زرا دا تصدوت شي تخي مالا كيف شي دينا انا رايو كنت فيها خاطئ زرا عندها تصدوت ياك ديري عندها تصدوت ايه زرا عندها تصدوت ديني كاع ناك تقرا يا دينا يا وكيش يا ورقص فهمتني نو الطريق رحت السوجي يا الطريق يصبح يسمح 2 سكوند يصبح يستقر سميري فويد ديريكت خاطر نكمل باغ اكزومبل دويت غير الكريستيانيزم عاد دويت ماشي تيثا جو في كريتيكي تيثا انا مكاش تدينا فيها جو في ديريكت Donc, par exemple, tu es à l'islam, c'est un danger. Alors, je vais le dire direct. Je ne vais pas. Tu vas enfoncer Simon. Non. Défends-toi. Même défends-toi. Oui, il est preuve. Mais Michel. ديني اقنع ديني في جوني لايف باركازا كاين حاطين طريق وزمي غير ديفان حاجه غدا عليه غير بومبان ايوا كني اجا هذا كي دي كاروايون قال لك كي يتسمن هو يتسمن لا فما ميشيل صنون السلاق نخص انك سمير شو في ضرب بتاك نقارنك ميشيل لا كيسيون سي با ديالي ضرب بيتنا دي بايالي ديجا لوردر دي جور لوردر دي جور يسقان ميشا ماشي دا شتكيني ثم ما تسمن لوردر دي جور داينا ذاكيني يسقان في حشكوين فهموم اما ميشا سمحي ذا هو النويت كميه كذا هو النويت كميه ياكش معاك ضرب السوجي مرضى اولنا باسكو اولي وين كي الدنيا انا عاود نكشف مثلا دون لي ريليجيون نكشف مثلا دون لي بروفيت نهضر في حشكورن نهضرت فيها سيروا لي طريقه هما سيروا لي يحشكونا كيف غنديري ريليجيون يعني لا سمحي يقل كلوتوري لايف كيني كل مي سام دي زيد نسام لي كاروايونس نكون نسال لي زيد نسال لي كاروايونس تبغى تذكر نهضر في لي ريليجيون ايوا نهضر في لي ريليجيون بعد نخدمت ان سوجي في لي ريليجيون فهمتي استكيني كشينيا تكسطاستي ديال الاسلام تروح على الكريستيانيزم ديك ربي سير هنا ثم نظر سويد ثم سوكي شوي داكور يدك فهمتي ديا اوكي ما ديرونج با سي تو سوف كو لو سوجي سي ني با سا نكل سوجي استكيني نكني صحاب تموت وجوي جنرال نبغى نخدم اون روكونسيلياسيون يروي اللور ذوي تموت باش نفهم كيفاش زوجد خاطر طاسي قارن باللي اثيا وتروح غير ولاش الزهر وحين يخدمني يدي حشكورن اكسيتيرا دوك انا بغا نزر اسكو كونكريتمون دي حشكورن اثني جل وجوي نرا نغوت صغير نرا مرتاج جوجن ناختي ديك كي تروح انت فرنسا ناض روح فرنسا اجن القرن قبل دي حشكورن تقدم نبغى نكس توتي كيفوك ايني كزمر مره اخذ الشم قلي رواج البلوكاج كينيا لي زيترونجير ديال حنا جوجين اللي تموت نبغى نكس دونك اغلي سيتي ان سوجي الساكينيا السحور لا ريليجيون اسكا نوار ار ليدوكاسيون فهمتي دونك لو سوجي اي بيان بريسي دونك ماذا قلنا كون سامي طوندونس بوليتيك ناغي طوندونس ريليجيوس جو فو ريسبكت راجوت اتخدم ان سوجي سور لا بوليتيك لا ريليجيون خشمت تهضر في لا بوليتيك لا ريليجيون تفهمني مي سي تري امبورطون دو ريسبكتي السوجي سي تري امبورطون سمحتي لي وكني فغيرها تيفني il y a aucun problème mais est-ce que نزمر juste pour une fois un sujet ونتفاعل هذاك est-ce que نزمر c'est ça le vrai problème نكوني ديال لا سوسيتي اللي قبيله يمكن تواخد on saisit toutes les opportunités باش نساعد لي زيدينا sauf que نكوني
يتقدمن سوا ديزون اتوضض ارو مكان تفض ستن سكسو باش تقرر تفكتيد لي ستاك فهمتي تفض ستن سكسو كيعجب راسك راح تشوف لي ستاك ندير ان لايف اني دا لان كنخدم لي لايف سور لا بوليتيك كشمر داخل باش انت دار باغ اكزومبل ليكونومي انا جو سي با كاينين خاطئين نكون ذينيتي نخدم هذيك تهضر ديوني هضر في القران انا صح استكشف كاين خاطئين كاين دونك chaque live a un sujet. Nikinia, c'est-à-dire dans des lives, je respecte le sujet. Combien, Tourim, respectez le sujet. ما تبغى ما نهضر في اي نظام نكيني شوي داكور يدونك مع عزيز تبغى ما نهضر في لي ريليجيون او نخدم ان ديبا سبيسيالمون في لي ريليجيون كشمت تهضر فد اين تبغى مي الساكينيا لا سوسيتي كابيل لا سوسيتي نغ اسامير دوغراو لا سوسيتي نغ تروح دون لا ديريف واش لا ديريف لا ديريف سيكتير لا ديريف بوليتيك لا ديريف ريليجيو الشاعر نوثا كيف سمير نقول داوسو واش نقول داوسو سمير ينتي ازكا ذي ليدوكاسيون ادنا دار اول كي دينا كسمير نقول داوسو اسكو نقول داوسو لا بوليتيك اسكو نقول داوسو لا ريليجيون اسكو نقول داوسو باسكو مولانا نبوندوني ثل باسكو نجوش نبرو باسكو نخدع ندير نقول داوسو فهمتي دونك ان سوجي اي ان سوجي vraiment قيمة داخل شوية اسمح هذا الطريقة مع السوجي اسمح تلقي توجور بسوجي كايناش مي السوجي كي باغ اكزومبل ما ديفكيونا الرئيس يزمر يفاكا كثر ما يتقرض في الزواج يلقاوك فيه انت انا قيمة ليديوكاسيون قيمة لا سوسيتي ناكشنتي تو سامبلومون ابري الغاشي تفن ديزيكسكوز وكاين دي حشكوين وكاين داين هذيتو ابري كما تفكر الرايو باغ اكزومبل كي تسويا حشكوينا كي سا نيكزيست با كي تسويا نو اكزيستي مالا ما يبغيونا كي بوازوني كي الشين ندير تعليك تو سامبلومون مي باش هذه السيوضي وانا كيفدي لمخك سي امبوسيبل بور موا سا ريست مون بوين دو في الرايو باش هاد السيوضه باغ اكزومبل هاد السيوضه شعر خضيين الشغي حشكوينا يتحميض سي امبوسيبل كي الزمره هذيك رغيتي حميض سوين العاية الخير راك خما على خير راك خما العاية كيعاونها كيتو لينا في حمية نكدو كي بيسمعها شكويه نعم فغي غاي يفكرهض راك خما نديري تو سامبلومون مي باش يروح نكثر هاد التفايق ورانا لونفيرنا هاد التفغيط همنا تاع حرستينا تا بري بور موا سا ريست مون بوين دو فيو هاكا نقارنا كي سي يكتب سي امبوسيبل لا لوجيك سي ما لوجيك تقيم كانينو دا الراي ويد فكيا مي عقليك سيجي توجور je respecte ton opinion. فهمتي زمير غير الدنيا غلطت زمير غير الدنيا تساعد الحق الدنيا je respecte ton opinion. ترى ما الا بغي غاديباتي هاك الدنيا je ne suis pas d'accord avec فكا اشوغر je ne suis pas d'accord ما الا je suis d'accord كاين برافو هاك ما هذا هو العالم الدنيا à partir du moment ندير الدنيا سي فري مش قادر نهضر في حشكون وديك من لا ريليجيون مي كاين شوي فريمون ديزولي ماشي لا ريليجيون هذيك شمن سي لا مونتاليتي باسكو ديريير شاك ريليجيون ou chaque religieux il y a un être humain c'est l'être humain qui fait la religion c'est pas la religion qui fait l'être humain السجل عاود موري فيه مرا سي ان كريتيان واستقرر الكريستيانيزم ديريت تفهم زيد دونك سي صح derrière chaque religion il y a un être humain si l'être humain est défaillant, ce n'est pas à cause de la religion, c'est à cause de sa mentalité. Son éducation aussi. Tina, la mentalité, voilà. C'est l'éducation. Exactement. Donc, Wina était d'Arben, mais c'est de la religion, et d'Arben l'avenir, d'Arben la religion. Ce qui veut dire, la religion, c'est sa mentalité. La mentalité, l'abd, نكسنا غير العبد سلعة العبد ماشي العبد وفيق واحد يولي جليس ديال ديود وفيق داخل حاس يا ربي شو خدم ثروي هنديهين فهم زيد كيف دير العبد ne représente pas une religion إذا اشتاقيني
يقومان القضيه تفهمن كرهن مره شويه الجماع الورك شويه الجماع ذا القضيه كرهنا بغينا لو كشورينا الجوامع الور الجوامع مثنيه كان ثني بنان سي سا لو فري بروبليم اون اكسبت با on n'accepte pas, on a un problème d'acceptation. On a toujours, on pointe toujours du doigt de la faute Gouhin, de la faute Gouaguia, de la faute Gouaguia, de la faute Gouaguia. Aziz, ce qui se passe en Algérie, c'est la faute des Algériens. C'est pas la faute des musulmans, c'est pas la faute de l'islam, c'est pas la faute des. As-Sagini de Rav, Merhinina Kinyan, c'est à cause Gouhin, à Tafazan Tchadi, le cadre de Kaoter, les machines qui sont gardes de la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. À partir du moment où j'ai mis darwa, il y a dans les devoirs. À partir du moment où les devoirs, tu es un bon citoyen. Mais malgré les devoirs, je suis désolé, tu n'es pas un citoyen. La citoyenneté, la citoyenneté, si chacun doit s'occuper de sa part des choses. تحلوت الكعضنيه تطفى تجرى غير الجيب وتصدر غير القاعه الشوار باسكو ما تقرا في القاعه صافي با بارتي دو لا سيتويانتي فهمتي دابا مستمر دونك لا ريليجيون n'a jamais été un problème في الجزائر سي لا مونتاليتي ما تبغيض يديروا فيا سي ليدوكاسيون الطريقه تسمح ذاك دارنا اول ارنود لا ريليجيون en fait c'est l'éducation خطر ما غادي تفض باغ اكزومبل لا بيبل لا تورا انا غادي تفض الاسلام غاينات سي ليدوكاسيون تعرف كاع ابري دايني لان داخل تشوف ثنيا لكن راه دفعن ويدي يظفرنا شتني نخسر باغ اكزومبل نسي من تبعني القران خسرينا مشيت في الكريتيان تبع الكريستيانين خسرتنا مشيت دونك تخسر داك الشيء هاد القيمه داينه ثقيت ولا الكومبورتمون كيتو كل يوم ذا شو سدفكات كتوف ثنينس كل يوم ذا شو السلم كتوف ثنينس سي ليدوكاسيون كل يوم ذا شو سدفكات عقليه امسيو خاطر يسمح هذا الطريقه وما كاع شو با داكور لوجا ديك ثمورت كرا غرين سلمن غريق القران مي وجهي غيره وجهي غير شوي ديزولي غريق القران فهموا القران فكيت نبورت الصوري كيعجبنا داك تيديني غير بطرو مي وجهي غير كاين اسكو تزري دناجر كرا كيون اسكو تزري تخسر راس دوالي يون اسكو مثل تعرف كيما وياني كوتي ديال ماشي لا تعرف كاع ما وياني كوتي ليديكاسيون دي بارون ديال كوتي كيضيع الحق بلا ما تعرف سي بور سي تقرا ماشي لا ريليجيون سي ليدوكاسيون سي لا مونتاليتي العبد ما يسعى قرويس يغار ادغرا تكتوب ثني كدوي اللي يعجبني يعجبني تربط غيره اروح على السوق دا تشينا مفرين غير سوفي تيتاخر سي لا ميم شوز ليدوكاسيون كتشينيه ليدوكاسيون اللي وراوي شو كثر ما تحمل ضروري تستخدم بون ايدوكاسيون كنت راح نقدر موفيز ايدوكاسيون ميم زكاس نتفكر بون ايدوكاسيون ما روح نضغط تكتب في القران انا قلت هضر ذاك الدنيا ماذا قلت كذا سنين بون ايدوكاسيون كاين باين يا حضرتك من دون اكستريم الوغ كنت مارا دون اكستريم باسكو كذا سنين بون ايدوكاسيون ولا تفهم لي ميم كذا سنين بون ايدوكاسيون يوراويش قياضه نتوي نتاش دنوج ولا كنقارنا كان خاص كذا une bonne éducation parce qu'avec humour مش هذه تفريكونتي اون فادير هذه تفريكونتي لي موفيز بيرسون كويتو تانفلونسي ليدوكاسيون اللي كتيتو هذه قويه هذه الفار ليدوكاسيون كاين اللي لا ريليجيون نتويا يعني انت عايشين ايش شوي ديزولي كيعجب وكرا دي ثمورث كرا ديرو خفني كحمانه كنيه فافا مسكين ذا فلاح يما تا فلاح زاد شي تقارني دمي ريسبكتي العباد حضرت خسر العبد مقران تبع ضدك في الشواطن اكيد قارنا كاين مولاني وثني رحمه ربي كاين جي فريكونتي اقمارا جي فريكونتي اسكرانيين جي فريكونتي امكورن جي والله مستمر تسقط قريوت كيدير غير الولد كونو فريكونتي غير هادي تموت احقر برغرامر ثكره الجرامر نارو الجرامر سوير شرب الجرامر كيف الزطره الجرامر كيف دخل ابارتي سكارت متكيفيت دوك يتقرر مستمر مثل كذا سين بون ايدوكاسيون ايمي هذاك ثوين راه ويديك تركريتيين ويديك كيف قال لك كيف فاني بريد
ذوي كيك سان دي بروبليم. سي مون دومين امي ستموت، سي مون دومين. لا بسيكولوجي دو كومبورتمون سي مون دومين. لي شوك بوست تروماتيك سي مون دومين. لا بيرفيرسيتي سي مون دومين. لا مانيبيولاسيون سي مون دومين. تفهمني وكيف يتهضر ذاك المره سي مون دومين. تبغى داك تفهمو اون ديتاي وين راه ربي ذاك ني ادي روح كيك مانيبيولي ديك انت تفهمو مره صنفت مره تيجيني فهمتي. دونك ما تفكر القيمه يوراويك ما تفكر سنين بون ايديوكاسيون اي نبغوا نروح نديروا ندوز لي بغا جامي دو باسكو باسن ينيزن حذر حذر حذر. Si tu as failli quelque part à l'éducation, toujours dans une حاجة سنتي النظرة إبا وينك حرشنا كنيا يرى ذي حرش أكيد تفهمنيك جل حاجة نيا كثيرة حتى عملت ماث. الطرف خويا خويا ماذا وين سمير سبحان سمير خويا راه وين كنسقل مي تقارن لان اللعيبه دي سون فيبل dans la religion la foi par exemple نكون on va dire que dans une société musulmane et tout donc انت من ربي انت من سوينا سوين فراجيليتي اون فيت اوني فراجيل دونك ازكا كاين انت من ربي ما وينك ذي نسيم ناضينا تكشم تقفري دنيا تصاوضنا ان بوان سما تكشم مليح كواش اتستفرض كاين تما تشوفتني ما ينكدنني ما ويانيك نكسنا فهمني زرا فين ما كتقرا كيتمور كاين عاشيتو اسما راه فاوض السين كلاعب ذنبي يفيد لان كنت محمد يفي ما وياني يا كوزينو يقرا كنت محمد يفي ما يفي بابا طالما دونك اش ليديكاسيون راه يطفر واكين ليديكاسيون محمد يطفر ربي تا كان كيعجب دو مومون الى اون فوا الشهور ليديوكاسيون محمد دي صوب لي ياخذ ما يا ميست مثلا يعني كيف شتو ريسبكت غرات مي ما فيكش دوز il affecte par exemple dans une secte formatini مخيخ المخيخ تفاصيل نيفاستي دي سمير نيفاستي سمير تهضر تزقلين في لي فابل ويديك تشمل لي سيكت سي فابل فهمتي يقرر شي سمحيه جو ميكسكوز مثل نيضاس دي سمير لانستون نيضاس سمير سمحيه تكمل الهضره في نيضاس تهضر تقلي في لي فاب لي فابليك تروحوا نار لي سيكت لي فابليك تو مانيبيوليين دونك ايمولان لاعب ذنيا كسناس كونفيونسي ميثسن فهمتي كسناس كونفيونس اللي دوفني فابل اللي دوفني ديبوندون تروح على لا سيكت تا وين تلعب هاتا برد غير هو يلعب اكاديمي ذاك كيما ولاني ربنا راو نسن سير دو بون باز هو نفس تقول ضرا فلاس يتوربى عوايت زوار دي الصرف كاع لاعب دي توربان يتوربى كنقارن كان مخام يبنى انا فلساس لاعب يجمر يغل مي مالوريزمون غورنا لا سوسيتينا كطربان دي بورسو ديالو نتوربى لا سوسيتينا تضاع كيما وين غيزو ميم با الطون ربي كان على ليديوكاسيون ور تاكوار ور خداع ور سي فري فينا في كناف مي سي با سوفيزون لي فالور كاين مش بيان نسيت كتي فالور كاين لي فالور كاين لكن خداع راه متاكوار راه اسكي اكزيستي ديجا ناض ليديوكاسيون ناض حفاظي نتحفظو ماكش تازر عندها تدور بغيت دير بلي لي روليجيون انت تكسب سي اون لوجيك انت سمير بور موا الراي ود هذا يقيم توجور ذا الراي انت الراي اين نديري العبد يزرى بلي ديري العبد اللي انتيليجون يتخمم كوميم انا حاكم تاع سمير زرع بلي ديري انا حكاك راه زرع بلي ديري ماشي ما ينايفي دوينات ماشي مثلا يفيد لا روليجيون مثلا يفيد وايض شي با وبارتي بوليتيك ناعي ما ينايفي دوينات يبان العبد يسعى المخ يتخمم دايكا غيفارقنا كي نقارنا كي نجري غارسيونا كنت بالعيب هذا لا شتاكي ذا المخ نتخمم نزراين العاين نزراين نديري اون بوتيت كيسيون اكينا روح اكل الجاري كازكا المخك ديجا الزر ديريس ماشي ما ينايفي دوينات ناوينات ابرا ما لوجيك كل يوم نمشي كسوالي حوايج كل يوم نمشي ميث دو ليدوكاسيون كاينه اسك ما يشمو كرود لاكوي الا كويتي دي تاوي ناضي مولاني تيتاكن دي اسكوس مارا ديالي ملي كتربي ابرا ما يكشم ديال لاكوي اصاحبنا نصرف كاع ما لا يتصفر فرا يمدو كيسو كيتور فرا دي غا ديالو نصرف كاع لا شوك سانفلونسي اسك ليدوكاسيون كاينه مولان
ناخذ ليدوكاسيون كيني على كل وين في الطريق زقلي ما تفرض ما تفكري وراويك ليدوكاسيون العيثون كدرت نطر تربيه ابري لي زانفلونس كوكو يسدك تشمت كويتو انت زرافنت الصغار طفشتني ديجا طربا طفشتني ما تجي كافيد اظن ديوثنا فيها وي فوالا هنا دونك كلش يبدا في ليدوكاسيون العبد يتوربان العبد يفهم العبد سي ميم با لا بين مثلا يسيد لا روليجيون فاكي لي عايت فيه ديريتنا فاكي ديريت ما نخزر ثورة باغ اكزومبل ما راه اسامير سمحيه غنخزر ثورة باغ اكزومبل سمحيه تفكاوي باغ جاز هذا غنخزر ثورة لا العبد تسمنا ميم باس ربي سيدي زاتي تسمنا نيس لا روليجيون نيس ربي نيس وينات مينغوس نتزمير راه ناوس نزمير غير الخير وين لاي تصديق نتعاون نخدم الخير خاطر يعني تسمنا ناس الحاج واش هادينا في العباد هذه C'est l'éducation. C'est Voilà. l'éducation. Exactement. طارق l'éducation mais شوف la question que je pose point d'interrogation la question قالت est-ce que l'éducation كاينه ذي لاكوي اتي دياو كرود ناضي مولان يسي ساكن هذاك تلك لا ريبونس وي وي هذيك تلك لا ريبونس وي لا كرند مساكيتني بابا سني يما تسن كرند واحد نسن سنا وين فامي دي ثموت بابا سني موت يما سني الا وقشيش تقشيش سين وايت مثلا قشيش تقشيش كرند مساكيت واحد نسن واسمي لاندي باش تحكي واحد نسن ذا الجيراني سني تساوين الماكله المثني ثني على الشد السنن دا شو ذا ريسبير السنن دا شو ذا المقدره السنن دا شو ذا الحماله السنن دا شو كلش ثورا كنت روبوز لا كيسيون العباد كي ثورا الميسني حفظن الميسني في كان ليدوكاسيون اسكو لا ريليجيون اسكو كان كاكا ليدوكاسيون وذكرنا راه شويه ماشي موديل شي لو كان عندكم من انا كيف اليوم تورينيتو هذا شوف الدنيا ثورا النيا يقوس ميلاني مش تحت الجيران سني تلحق الماكله استفراغ الجيران سني تلحق الماكله وكيد الحاج يدور غنكيا سوالني زايق سوالني ونكيني السنق مي ما سناوينك ديجا ما رسنا وينك الماكيه ديجا يجمع حدينا ديجا تاكنا سني ليديكاسيون مكارات شنو مكارات قدار ولا مكارات كيسيون سي ما كيسيون المسني فكان سا ريبون على لا كيسيون نسمير ادينا لا ريليجيون كان يذكر يا ولادي داريا شاك ريليجيون يا اون بيرسون غير تقرا الا عبد كفير لا ريليجيون سي سا عبد السكيني العباد يروح ولا اي دينيا روح تبعتي نسلمت ذرعاليت ماشي تسني سلمت دي روح مورث نيدي تبعي ذرعابه دي دينا تبعتي نسلمت الساقي ما يلا روح دي ونيدي يهضر في الكريستيانيزم ماشي الكريستيانيزم يدي روح نروح يدي روح ندير عابد داير ريليجيون il y a un être humain c'est l'humain الانسان دي كان ليدوكاسيون سوا غادي ربي نراويس d'une bonne façon soit ثني ربي avec une très mauvaise manière donc الساقيني ما c'est une question à طارق c'est une question à طارق راك تفكر على ما زعما لا ريبوندير bien sûr متربنا لي مويانيك باغ اكزومبل كان تفضل ça dépend l'éducation فوالا باسكو لان العباد مويان سنان تفضل وتوربنا راه سيدي سوفاج تو سكو تو فو دير مي الدرياني انسان تفقد انكرويابل تفقد توربان مع خاطر فما تنفرض لي سوجي واش تفكر راك non c'est لا la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. La responsabilité collective, la base, c'est la responsabilité individuelle. العبد ما يريسبكتي مانيش يريسبكتي الجاريس الجارني غادي يريسبكتي مانيش غادي يريسبكتي الجاريس العبد مرات ما ريسبكتيين تفهم ليين كيف يدير العبد ما الا يمولاني يسدي قمارا دي سكران لان مالوروزمون هي كيدني ذاك اكزيستي سوف كو الساكنيين العبد النيين يتشاتي غير مسكين حضرت تصدعني لو كومبلكس دانفيريوريتي
لو كومبلكس دانفيريوريتي مش كان كيروح لا كونفيونس ديك مانيك واش تاعذر مولانا مولانا كديريتن اك حقرن مي كيما تقال شدا غير شدر المال شدا عقون اديكر المال ذا عقون اكسيتيرا سكي فو دير مولانا يستعقض نديريتن اقشني حقر ماني سطافه توجور ماشي تحيزي ماني تقلب على لي بروبليم اسكو تاع اون بون ايدوكاسيون ناخذ الخوفي كتبوا ذا الغاشيه ولي بغا راه تدعير الغاشيه لا ريسبونسابيلتي فهمتي si chacun le perçoit à toute façon. Nous connaissons le véritable problème la ruine, la ruine, c'est l'autre. Ils n'acceptent pas que ce qu'il y a. On n'accepte pas de nous connaître et que dit ruine maintenant c'est maintenant. Nous sommes toujours un bouc émissaire. La faute bouhé, la faute bouhé, la faute bouhé, la faute bouhé. Quand même, il y a un problème quelque part. La religion ديال زعما la religion زعما كيفا ياك ديتروي كومبليتمون لا سوسيتي اذرع ديك لنتفير لا ريليجيون لازم افهمها كي نتفهم ضيد نمياقي زريق تزريضي مي ما لايفاد تدون كفريد نديري لا سوسيتي نا كتخرب لا سوسيتي نا كتروح ديك السد Je peux te poser une question? Vas-y. D'accord. سنضيد العباد ما إلا تدو قبريد نديري. شكي لا بروف بليك شو قبريد العريس تدو؟ Non, je suis pas sanguiné, تكاد الرأي وخدني على يمكن يسأل الحق je suis pas extrémiste يمكن. ينيد من تدو قبريد نديري. سي ميو. خاطر tu pointes. Exact. تدو غير مانيو. oui تدو غير مانيو. على راه ما تدو من تدو. Sinon, c'est un jugement. Non, c'est pas un jugement. Je suis tout à fait d'accord. Dire de mal dire ما تدون في la société d'abord donc dire la société Non, il y a une différence entre il et nous. Il y a une différence. Oui, زرع. Donc كنقارن كاع نكوني toujours la photo بوي. Vas-y. مي ماشي لا فوت ديني تفكر الراي وين كان كيتخممها خاطر كنقارن كنجا و هضر داين تخميمها ورتقود عيون ورسقرا وين هذه فقانا وين جو لونفونسي ناين l'islam يدي تروي لي سوسيتي يفو لو دير طريقه هما يدي تروي لي سوسيتي عندنا نكون خاطر التروين باز ما دي التروين اللي باز دا في مويني ديزان الفابيتو راه غارين فينا فن يفو فوار لي شوز هكا تصوير الحوايج هكا هي كراو اما ولاني وسيدي زان الفابيت ماشي لا ريسبكتي جي لي زام تفهم ضيق لو كراني مويني il ne faut pas avoir honte de tes parents qui sont analphabètes الله غالب ذينيز ندفكار بيان سمح لي دكمية إما ويانيك سيدي فيكتيم ما مكتش كيلكا تقارض نوراني وسيدي زانالفابيت Non, je les accuse pas. خدمي اللي غناكوزيو رانا غايناتنا هذا الفرق الفرق وفهمتك لا سوسيتي توري الفرن كان كني او سويفون عاود بين الدنيا وي مي عين الدنيا المعنى سدي غامي الدنيا غادا في ما وين سيدي زان الفابيت تبعان كان غاد نتفضل لا سوسيتي نقول غتجاوز رمضان نضزو منك غتجاوز عايده نروح ناكل الجامع غتجي راه دونك كيما وين نغوفن اللي هو لو بروبليم ما ديك سي ان بروبليم انيدات سي ان بروبليم انيدات انيد تفضل باغ اكزومبل 10 من الدنيا قاعدين 10 من الدنيا كيتو دا كاع تزر سي ليبوكريزي اون فيت 10 من الدنيا 10 من تفضل دي بيرسون هكا هي تجاوز رمضان نفزهم لك 10 يا بروبليم اللي هو البروبليم يا سي يا بروبليم يا بروبليم اللي هو انيدات
ويتقرا ويتكرم كونسطا 10 مدنيا امي دنا 10 مدن في باغ اكزومبل اون سوسيتي نغا ان بوبل نغا يناف اكتفكا كثورة كتفكا ليكزومبل كنقارن كني صحاب لي روليجيون هكيا ماثيو دون ان بيي كراديا اوتوماتيكمون تقوي كراديا ماثيو دي دون ان بيي ميزولمون اوتوماتيكمون تقوي سي ان ميزولمون ماثيو دي في مورت لي بوديست تقوي ذا بوديست سي كوم سا العبد دي التفارة كنتوفا سي فو سي فو لا بروف كيتش لا بروف كيتش tu n'es pas musulman tu es né dans un pays de musulmans tu n'es pas musulman الحمد لله كنقارن كني نسيم الحمد لله غلطان تعرف بغيت غلطان نو مي في لا سوسيتي تخمم في لا سوسيتي تافونسي شي طوح كوميم سافا زيك ورغارنا لا ميم با تبعد الطريق يسمح فهم اسكو جو فولي سافوار اسكو لي فالور كاينين فين هضره كاين لي فالور سيستار اللي كاين مثلا تاكو خدام اسكو اكزيستين تيجا اسمي لهم مثلا مزوره القاعه لا تبوني انت ديبوين هذا حفاظي انت حفاظ سمير لا ريبونس تسعيط لا ريبونس ساعتكم مدن اي تفكر العقليه وين كاينين سمير اي تفكر العقليه على حسب بين دينا وغراو نيك ماذا قلنا مولاني كو فهمنا راه مولانو فهمنا راه اسكو ملي تسنى الى السن اتفهم اسكو فو دير مالغري زار دي مولاني سيتي دي السكرات مثلا سيف كان ليدوكاسيون مالوريزمون ديريس ليدوكاسيون سيف الند اغراو مالغري سا درياني تفهم بيان دونك je te repose la question est-ce que ton avis de la religion na de la conviction na offensive كان كاكا كيف دينا طريقه هما د لا ناتور خطر اللانيمويان سي دي سوفاج الرونسن فغنت تمنت كاين اللانيمويان ديال تمنت تصورب بان فهمنيتو الرونسن فغنت سي دي سوفاج فا كومبروند كيك شوز راح تفهم لي حاجه كتيني دونك سي لا ناتور هيومان la personne qui est responsable, tu sais ce que ça veut dire la responsabilité? La responsabilité, ça veut dire سعر الحقيو والسعر الحقيو منهم. تقول مقارن لا ريسبونسابيلتي. خدمة غير حاجة جاكسبت تستعرفها بلي خدمت غلطة كي تيخدمن. تقول مقارن لا ريسبونسابيلتي. نكوني لا لا ريسبونسابيلتي كاع سمحوا. إما ويانيك ديريثن أذكر نصبح كاين واحد داكور روح خدم واقي كتشي لان اللعيبه ديال المخيس كان كاسين مي سي با نورمال ذلي كتب اينيش كاع كيبغي تخمر ديريث واش يخدم هذا كم كيتستعمل الكاين la responsabilité il est responsable malgré مزيان il est responsable نكوني ديت مور دونك رومي اون كوز ديديكاسيون لي فيا ذي مشطح اون ايتي ريسبونسابل سعير قيس 7 سنين كاع عمرو تنعرق غيوف حاشاي خاطر تقرا حاشيه كاغيو فيكتور لا ريسبي وغيو خاطي هو يقول حاشيه الفوكابولير ريقات نقاعد comme tu veux on va pas polémiquer فغيو هكا فهم ضيد دونك كي على لاج دو 7 ans j'étais responsable تي خالتي قال لي نديت موت تيقشيش انت مشطح لا سون ريسبونسابل خدمت ثاك وزيد فهم ضيد نخاطر لا ريسبونسابيلتي ليدوكاسيون لا مثل la responsabilité. ما ساعدي مولان ils ont pas une bonne éducation mais الطوفاني ناقشيش نمشطح يسن دا شوف la responsabilité. دي فوا تهضر دمنيك تهضر دمنيك بخار اديني ضوارت غلطه ديك ساكينه بابا ماشي كني تقارنا كدينيا اللي ريسبونسابل وكشيشنيا ويتشجر بابا هذه غلط بوال فهم لي دميست donc on remet en cause l'éducation bien bien sûr l'éducation ça dépend تربي غميك يزمر حي تربي تربيه لانك يعوج الدفاع شويه يزمر حي وتربي دار هذاك الشيء تربانا انا مي كاين اللي قاعد دونك فاملي نايت فين دار ميشيل انت جو فولي سافوار سمحتي امشي تكوماسي انت لي فالور كي اون سيسترال فهمت سور كال باز امشي دفدانت سي لي ما العبد كي تواخم العبد يسع المخ سلموخ كلشي ديمو زعما باش كونترولي ضميسيس كذا هذه حاجه كونترولي دون لو سونس دي حاجه الفهمانه دي حاجه سنتيمونتال كان سي tu بولنا سي با سي تا سونتيمونس دو سان داخل لا ريفاس ديستينغ اونتر البيان المال هي البيان كود المال باغ اكزومبل هكا ثورا شي تهضر تزاد داش البيان شو المال فهمت
مي مي لا واكيني يتدود غا سمير يتدود ذيكنا قروينا سي لا ناتور في ديف كان هاد ديايور تزري ضاين اتستوشي في مصدرهم دونك تزري سي ان دونجي اتستوشي ضمان باغ اكزومبل امان الحاجه العايد دونك تزري المخيك ذا المخ كلشي ذا المخ ما تشي ماينا كي دوا بعثي مسما تلوشي تتصرهم يبان كلشي يبان ميشيل وكيد الحاجه غيستوشا تقع حكيد تزرب لك تحضري كيد يا اسو جافا فوت ميلان الحوايج ميشيل وماشي ما توشيطونت دا شونت باغ اكزومبل كي دا مزيان كنقارن كي الحوايج لانت الحوايج فيرتوال سي با انتينيو زاي كتولي ولا شو دي سونقال باش كي تنا ما مون افيون باسكو مي تفكر ديكزومبل كفمس تيمس زعما تكافوسي كاريزون باسكو قارحه تكافوسي كي توشي ضرب اذا شو مثقال تشيني الفيرتوال كاع سي كوا سي كوكيتون الاسراء والمعراج نغو يموت انا ناضينا كي يقول من على يسن Samir, avec de répondre. Est-ce que ce sont de faire la différence entre le conscient et le subconscient? Non, là, mais ça t'arrête. Alors, le conscient, زينين نزار زينين نخدم زينين تديسيدي. Le subconscient, c'est l'abstrait. La question il est abstrait parce que c'est le subconscient. Le conscient, Samir, il n'aide l'oza il a قد تشا il a قد ضبرا قرويه مكان دفع تشا. فوذا يلقى الضبرة غدا ذماني ومكان دفع مكان ندار روحها ادسوا بغير ادسوا غداريا يلقى روحها قلبها غندار فقط مطوط الجوجا يدس باش روحها تخمر الداريا اسمي درور دونيت باسكو تاكينيا شنو كيتويك تغال دارتيني مي قارناك النيا طاي تملت انا طاي زيت تاكيني لا كيسمون صوف اسمي درور دونيت اسمي كاردونيت سمحيه اسمي كاردونيت العبد وليس ni la religion, ni la politique, ni aucune tendance, aucune. De l'instinct, le conscient, ينس يتسدين السنان باللي ما يتوشي تيمس هذه راه ما يلوزا ديش صافا il est bien. فهمتي donc le bien et le mal c'est l'instinct humain. حتى la réponse avec تفكر الانستان الانستان اسمير المخنا كي تواخدم تخويا سي اوتوماتيك تزري ضاين العيد زي ضاين نديري تفرز ذاك نقارنا كاين غير وين يلهان وين نديري تزري سي كوم سا كتواخد لا ناتور سي تان شوا ابري فيها ما تشكشم داك ورثينا فينا كوايا كي دار كطريق ثوره مثل ملايك تيازيت انا اذا مزوار تمليتنا تيازي كسفرويتي تاكيليا هي كراو الصراحه سمير يفيكي اكدينا حاجه هي كراو شماغن كي دون دي سوجي اني ذا جو ديفي دي سافون مونديال ادي احيانا يكزيستيو الديناصور تفهمي اني كيكزيستي لي ديناصور العمار بمره استعرفن بلي يكزيستيو الديناصور خدمة ديال ريشيرش اني ذا il n'a jamais existé au dinosaure. C'est une invention humaine. الشوار c'est une invention humaine. La technologie تتدو. لو كان تورا سي فري القاعات تواخدم سي une بول تيمدورت هكاكيا الفولكان على الاستيرويد. الاستيرويد ديما ديوث اين بارتي يوث لا بارتي القاع لا بارتي النظام وتسوتو شارع امكس كيف دير مره لي ديناصور قيما نقول كان جيون ومكان يوث الدنيا اثنين غاثني كانوا اثنين اشهر واش لي ديناصور عندنا نظام اشهر مثنى راه يرفد اشهر مثنى ترى لي جيراف اشهر مثنى راه لي كروكوديل نو مي لا لي ديناصور با وزرغالا اسكس لي زاستيرويد ينقرن ناسيونات خاطر تورا لانت لي زيسبيس تنقالنت اما البحر اما ديجا البحر ديجا فلا لا بوليسيون اللوزينات البترول اثن تكسد لي بترول داخل القاعه اكسيتيرا دونك يزون بوليي لا مير البحر دونك لا ديسباريسيون ça n'a rien à voir avec l'histoire ça a à voir avec la connerie humaine c'est dû à la connerie
humaine. Exactement. Exactement. Donc, les dinosaures, qui font un coup de travail. كيف دينير تصاوب غا ان بوان اي نوايا غالا نغايلا في الثمن غالا ديجا ما وايا تيزيتيا تشاكاتا ما وايا ديجا تشاكاتا عندها في بول لا بيتيزي ما انا كدني راه كاكي هاك تخلقني حاجه تما نضيس انت تكزيست على ميم با ام لي دينوزور كي كتشي تخمض لي روشيرشي تقلبط وتقول اكزيستي لا ميم با نكون اكزيستينا يعني كيف بروفيا نكون تقرر جوست اكزيستينا انك حسب اليا انك لي تروفاي archéologiques je ne suis pas d'accord je suis d'accord يديك mais tu n'es pas d'accord les américains à un certain moment قال فيلم تنسن قنعنا بلي لان لي زيكستراتيرست قنعنا بلي في 41 انذا يلا كاريمون ان فيسو سباسيال qu'ils ont inventé مش كاره طالي سبيلبرغ il fait des merveilles sur la technologie نكونش نصور راه ميم با الانترنت تكزيستي امريكان صافي دي زاني اي دي زاني صافي با لونطون نقول كارتي تكوينر داك نسني شويه الانترنت افون سيتي لي زاني 70 ساعات اكزاكتومون نكون دونك l'archéologie je suis vraiment désolé l'archéologie c'est l'être humain وي ينايك مسيو كاين مسمحي تفضل الميساج كاينايك ينايك مشيها ينايك مشيها ثم سلا روليجيو alors que tu t'as rien vu qui te contredit فاش دينا طريق منا كيفكر تسيري طريق سيناريو منا يومن سلا روليجيو ماشي طريق une question qui pose وقشيشي كاينين وي مي à quel moment يسني غنكون من نفس الاسلام à quel moment هنيت نيغي كاينين منها افيك توت لي ريليجيون فهمتي le christianisme le bouddhisme etc ومنها الطريق اسمح لي زعما وي ماشي تسمني ثمنض سي دو ريسبي تا ريسبكتي si tu veux pour moi respect da respect تا ريسبكتي زعما ميشيل كي كدني ذاك هو باوي كنقارن كي تقول دي مومون كتصمم باغ اكزومبل سلسله ويث ديرونجي كان ربي شويه ما عجبك تظل 50 فوا بار جور tu me déranges pas بخا مي كاين ربي شويه مي ما تفقد انا كيدافع هذا الجاري ويلا ما شي طحال ولا ثمنا شينين اسكز مالات بروفيو بلي كي اكزيست ربي انا زعما بروفيو اكزيست شو مي ذا بروف زرا ماشي فاهم زقلين نعاود كاين زرا وري اكزيست راه وريتي نعاود كيتزقلين راه ديك دي لا ريشيرش فاملي دي لا ريشيرش يتقلي في لا ماتيير ادنو غير الكونكري الساكيني جيزو قارنا كوري مثارا بغي غزرا امشي زرا نوري مثارا فهمتي وتقرر غير دركتب غلطان وكدني غير غلطان وكدني غير كتبان مي ما كيسيون امشي زرا بلي اكزيست رضا بلي هاد يوغال سي سا ما كيسيون دونك سي با ان جوجمون سي ان كونستا مي كينيا اكيدينا كون فيراو شوي داكور يديك ماشي بيتيتر زعما يومنا مي شوي ريسبكتيو اوكي شوي ريسبكتيو جيزو اكزيستي رضا مي كي بروف شكني دركا لا لونسيان بيب لا نوفيل بيب كسنس درابي لونسيان بيب باش دار نوفيل بيب tu vois ce sont des choses تخزر كديجا لا لوجيك chaque religion il y a un être humain ديجا طريقه تخزر كلا لوجيك دي شوز لاعب ذاك يتمات حدا شو تاكو يتمات على كاين شو الرغطر انا سمير ريبوندي ديفون توا كنقارنك شالينك لا كيسيون كو جو بوز لو فات امشي لك هناك اسك الموند كاين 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 الحاجه وي كاين توشي غير توشي نسحوسو نسموالي نسميعقين الزرا دونك اون اكزيست هكا ما مشينا لك هناك سي اون كيسيون كو جو بوز ماشي لك هناك باش انيا امشي لا اوقف لي نادي لي زكري ما شو قال لا شو قال انا ميشيل وزرا ما فهمتي لا كيسيون ديك بخاطر يبوز غادي نيون ميشيل
نكي سامنا سلان اكزيستونس سمي كي يعجب ما ضرب بس سمي ضربي ما لا سيونس سمي لا سيونس ان كي يعجب سمي من كاين هي يتلا ليكزيستونس اكس الحي الدنيا تيتو ذات كاين اكس الحي انا كون شتي شتني اسمير شتني ما من كيسطع يمكنني كتجينا عينا نو تامنا ني صار ربي ني سوينات ني لي ريليجيون سوينات هكاك مي جو سي بيان يا اون فورس ميشيل جو بار با دو ريليجيون l'islam la chrétienté la christianité وي je parle de Dieu excuse-moi بروفير بلي كيكزيستي نا اكزيستي راه وانا شيني بلي كربي اكزيستي هكا اثين باغ اكزومبل ومنا بلي كيكزيستي مي هو ملي ظن كاين فكيد لا بروف بلي كيكزيستي كذا فكا لا بروف فكيد لا بروف بلي كيكزيستي راه اسمير اتكشم ضي ثاقي جامات زعما ثاقي ديجا كاينه تي الطريق زكلي ثملاي تيازي تكشم ضي ثاقي جامات تفكر امبوسيبل با دو سوليسيون ولاش ويكزرانا يقراو لا كيستيون ديسبوزيسيون il est légitime يبغى يزار sauf que malheureusement il n'y a pas de réponse يعطيك الصحة ثاقي pas de réponse يوم صار بيان نموت يورا يوم النيس يوم جيزو نموت يورا يوم النيس سي اون كارفايونس سمير فور هذاك قناعه تو سويت قناعه تو سويت اش الدنيا زقلي ثنيض يون ربيس ذي صور ديون يون ربيس الطوموبيل يون ربيس ذي يطيج نتواليث ام كان تعرض يطيج فهم ذي سكي في دير شاكا اسا كاروايونس كل يوم كان يوم سر حاجه يوم نصوص بعض وايد صوص كشار وايد سلاتيلي وايد سيجني وايد صوص ساتيليت يا عباد من صار بيا ما مثوالنا راه استعرف نسيس ومنت فغان اون ريليجيون تقليبا وفات لا ريليجيون دا شوت لا ريليجيون سي ان كونفور ميرسي دو لا سيكوريتي باسكو طاس العباد يقلنق لا ريليجيون وقاو ميقارن لو سندروم دو بانيوج ويومين غير نتعيش باغ اكزومبل دي ثمورت الدروح هاد الدور شي طالو دراو اني ثاني كل يومين غير سينسرمن مين لا طاس كينسرمن ميمو يومين غير الدور ينسرمن باش نتفارق ونطريب هكا روح فهمتي الساكينين لان العباد الناس سي بون مكينيا جو فو با دو سو سندروم دو بانيور جو فو با نيكو يومين غير نسلم تاكي كنروح نتبع الكريستيانيزم سوف البروبليم ماني ذات سي كو العبد ما عزيز يروح نكتم السرمت يروح يتبع الكريستيانيزم يروح ايوا مراد وغرضت كثرت في تنسرمت العبد يروح نقول الكريستيانيزم هذيك شمال تنسرمت وروح لا شيء كيقول ناس كثرت في الكريتيان وتحمر ضرر الحاجه وتعديها سي كوم ساك سامار وتحمر ضرر لايف وكيعجب لايف وتعديها ويتسنع راه ويتسخسر راه ويتخدم راه رجين جدو ما كيعجب لايف وتعديها سي كوم ساك سامار نكوني مازال غير دا وناكسبت با كون طور نغلط ونستعرف راه بلي نغلط الا قدنا في يوم يدير لنا لافور وثغا شحال لي سياكل حكم لي ينسرمن وغنغدا عيوني مولاني وغندي لي غيال وكيت اكسيتيرا السكادر هو هاك المسرمت تنسرمت غير خمك تنسرمت غير خمك مي فوزيت دي زادولت اون اي دي زادولت سمحتي اون اي دي زادولت كرعبد اقلان كومبليون القرويس اسيني توكلها بوندون دي سيكل السجن توكلها راه تجب الكوتي روح الشغل غادي ينفعن شو ينفعن تنفعي القرايه تنفعي الخدمه نفعني يوربو نفعني ثمطوتيو نفعني غير مولانيو هذا شو ينفعن للعباد يلباس لور طون اذكاثن في لا ريليجيون اذ جنرا ونسن مخام اذ جندريا نسن جني مولان نسن عركين اكسيتيرا ابي يروح هذه تسنق في فيسبوك ذي العباد باسكو تنسربت ذا كيني يخطروح لي فالور نو اون بلو دو فالور on n'a plus de valeur parce que نتسرى توجور لا فوت فيا شغل خدم ضرا الحكومه شغل زوج ضرا الحكومه شغل خدم ضرا عادي نسلمن شغل عادي نجومع مي كوميم اون ا نيفو انتيليكتويل كوميم سويون ريزونابل كي يهضر بالمخ ايضا اليوم شو با موا نيمبورت كي يبلوكي السكي يجري مويا هذا في الامل وهذا في الامل هيروشيما جابون امريكان لا بومب اتوميك نورمالمون وتسكرنا راه الساكينه وساينا راه لا ان كونتر امريكان الساكي خدمن في امريكان مي شو تبع طريقه يما
باسكو ماريكان اكل الجابون خمم لي زاكور باكاراسن بلي كنسرسن لهنا باكاراسن. صح إن كنا شغل زميرات نخدموا كل حنايا كي أي سوا ديزون مولانا سي ديزون الفابيت اللي عقونن إن كوني نغرا شغل نخدم على لابي طالي يقدر عباد الغران يكتكلم في كيين ميس نغر ميس نتغير باري لا جينيرالمون الطريقه بما لعيبه سي دي سويفيست تبعا كان لا هي سيتي ماي كار تبعا كان لاعب هذا دفني مويا اما لا روليجيون سي باريك لا بوليتيك دافض بابك لا اف اف اس تقدر لا اف اف اس ميم سي ور تغرض البروغرام ور زيد شوفي الموياني ولا اف اف اس انت لا اف اف اس دافض مويانيك لا اف ال لا اف ال انا نتبع مين انت كتبني ذاك كيا نورمالمون لا ريسبونسابيلتي نيك دو مومون كتعوض ماجور تفهم داك كلش صافي دابا كي لا اف ال غير البروغرام لا ار سي ديال غير البروغرام لا اف اف اس وين كيعجبن تدو يدس سي با اوتوماتيكمون تدو ديما وين كنتني دو فيه تو سيمبلومون زاك دينيور العباد لو يمكن تقارن كتروني عرقي سميس دم واحد عنده مرة العبد مسكين ميسعى الكوريس اسكو العبد غرانا ساكينير يفيت ونون غرارا سي غراف سي تري غراف العباد ils évoluent dans le bon sens نكوني on évolue dans le mauvais sens on évolue العباد هذه كونسونطري في لوبجيكتيفينس زريت اغيول قرار حاج السمعين نعم مش هضو على دي اغيول هاد خويا هاد خويا الطريقه هما تشوار دار هذا يزيدني غير حاجه ايه المهم خدمت لي زويات واش خدمنا لي زويات وغيول خدمنا لي زويات باسكو وري طالي ني غوش ني دروات هذه طال لوبجيكتيفينس يا حجايين يسقى الطريق في حجايين يا حجايين يا حجايين يسقى اسكو نكوني سرق قبيل رقم تاع حجايين لا البروبليم اللي انا بغيت انا نكشف كوندا نظام فيها نكون نتعطير انا مزيان نكون ديجا السوجي كاع يقرا السوجي كيت نبكا السوجي كوسكا روح دسكا اريد روح تتعطى يا بروبليم جوستومون سي سا لو بوت اسكا ليدوكاسيون نكون الشوار نصاوب راني دون نتمسفهم معنا alors que on a la même pensée on a la même langue on a tout pareil tu vois mais الشوار ونتمسكيرا يا فيرنز مران مخلفه الطريقه كنقارنا كي مي لا ريسبيت صح هكا ريسبيت كاز معانا هاد خويا كري هو اثنين تدزقليا لاعب نورمال ما ديجي كلش اللي هو لا فامي سي هو دوينا كنسكوتو هو لا فامي سي الراويس دوينا مي البروبليم دو نكون نبدا ان بوان ما تظهر لا فامي كدو خاميكا كويتو تجير لي دونتيتي تجي لينا فينك قيا سوني تعيش القبايل الساقي كطربان 10% القبايل شوين كذو غروب شوين دهان لي فامي انسان انت عطيها نقال دون با لونطون نقال القبايل اسكو الطريقه ما يسمح اسكو لا كيسيون كو جو بوز اكيد تعيش كاين لا كان دار نكزيستي هكا نستعرب بلي نكزيستي سي با يزمر نكوني ثورا يزمر الموند نظن شو سي با كاين لانويا ذاك سي با كي دي فيكا انا ندور الغاشي ماشي الغاشي يزمر توينا نكوني ذا بلي كاين كزيسترا فهموا اكيد توالي كان كوني نفارس نقراس لافيا ماشي تقارن إناثن لي ديموي كاينين غنمشي نقارن نوني زمان توينا يداس قارن زعما حياه انكزيست مي لا كيسيون كو جو بوز امشي الطريقه كما اسكي ثودرتي كي كاين تعيش كاينه يزمر ديال سواس تحبس الطريقه كما تحبس سمعت مثل اسكن شاف لي اسكت كم يوم بعد تانا الموا كيش كيون بعد فلاس دونك لا الحساب كاين كميشان وتحبس ساره الزريره ندفع الزريره هاتي لي تقرا نزكا شو تقرا هذا الماتش الفوتبول هاتي تقرا نعطيو الزريره دونك شاميشان الحساب تمولي كينيك دونك
لافي كونتيني شغل ما دينا تموت ديك الشينيا ونقمو هنا كاينه ونيت فوق الدنيا ثاني ما فلاس ديجا كيقارن القبايل ديما مثاي لان كاسما راه تنفضي فين كاع الدنيا كيقارن القبايل ماشي شوف غير سكو وين في ما تموت كاين الشينيا باغ اكزومبل اقل موت كاين سي فان كاين ميلاني غاشي دونك الوقت ثاني ديجا لا قاعد يتعايشن هكا لاني قاعد يدير شوف هاك الدنيا اسكو ما كيسيون اسكو va y avoir fin pour tout le monde اسمارا سيد كي بوتيني لا بومب نيكليير ناس تحبس الدنيا هادشي لا لوجيك ينونكيا الناس يوان الناس يعيش وريكسي بيموت ورديجا ونا جامي اكزيستي في الدنيا فهمتي الساكينيا on a posé une empreinte dans l'histoire فهمتي لي لايف باقي نخدم هكا لي فيديو يقعد نتشجع هكا اكسيتيرا ثقيل مره اون كونت دون ليستوار باسكو حضرت تسوي حاجه بلي القبيله نو ساينا ليستوار ساعه ليستوار حكونتي مي ساينا ليستوار كاين ابارتير دو سيرتان مومون il n'y a plus d'histoire il n'y a plus d'écrit il n'y a absolument rien كشتي تورا سمير زاير شي تبغى الدنيا ميلان اكزيستي اسمها المث ما سمى تطريت هذا اسمها مثلا القبيل effectivement n'existe pas parce qu'il n'y a rien d'écrit. Il y a l'histoire à partir de 1900, de 1800, je ne sais pas quoi. زيكني نزرع لا تكتب لي دي هضر في جبيرطا لا تكتب لي دي هضر في كاهنه اكسيتيرا اسكو لا تكتب لي دي هضر في معطول دي هضر في سليمان عزام دي هضر في شيف خدام اكسيتيرا il n'y a rien ce qui veut dire اسمها المث القبيل فوكن فهمتي ما يعرفوا mais كنقارن كنثورا العبد doit avoir des convictions il doit avoir كنقارن كاين دي برانسيب il doit avoir خاطر ما تستعيش كامل الماء تشغل الصوره تربي ضراوي كتربي لا فامين كي ورتزريض ذا شوك ورتزريض نسيت ديك ورتزريض ماشي الدنيا فينا نكمل افيون لا انت الاسناد الحوايج ميشال كنت طريقه عزيز قلنا انا كيثو ذا شنو مدان ذا شو نسنات الحوايج امبورطونت يثوذر مثلا مثلا ديجا ثورا مثلا الفرق كطالبان دي بورسين عزيزنا كفلاسن دي دري من ثورا سنات الحوايج بس انت لا ليثين اكو ذا سن الموثين انيس غوندي انيس لا جورني لا بلو غاشي دو مي جورني سي لا جورني او جي باري ça veut dire la journée يتسقى شعر حيزي la journée قلت لا فهمتي سمير شنو يجي ذاك سميت دولار وسميت موثق مما نو غدا المثلين يعاشوا ريكسيب يموت ورديجا وساعه شهر فهمتي اولاد الدنيا ولا ستة طارق فيري كويك 1 سكند طارق ريالمون طارق لا كيسيون كو جو بوز يا خويا سنيني ميماك اسمك ندلولو هكا اسنيني تعاش ميميك تعاش ذاك لا بالفي هاكو قلنا دي الدنيا كينيا اسما راه مفضل مادام تموت غا كينيا اسكا الا واني الموت ني الشليطاني قلت لي راك نسك زما بس اتسمك بس صافي دير تعايش سينات نيكس الباسيني كتجهض تسمك تحس بليك الباسيني كي صار واكن خماك الحاجه اللي طاني قلت لي راك تموت اقدر ريبوندي على سمير مي تقصد بيان يثقيا سمير tu te poses des questions قلق تبوزير باش قلق تخمض اون ايشونج قلق تعيش وتخمي مرا الموت سمرا الموت خممي معيشتك خممي ويسكا باش راه تخدم لي بروجينيك تروح تزوج تصاوب الدريه تسعود على شي مشطحه تسوي الكوليج تسوارد قال الخدمه خامه تسوارد الربي تاكيني السمير اذا لو بليز امبورطون يكتشوني اكتوالمون تشي جون الله يبارك تسعد طريب بون افينير الله يبارك تخرس انت لي كيستيون ديال باسكو سو سون دي كيستيون ابستريت لا يوث لا كوميونيتي ايروميين داكي فرنسا اني اذا شفتي كتروح حس غاسل وتاكل فهمك وداش لينيرجي سبيريتوال لو كور زيك وفهم راه اكار طلعتنا مكي تروسون ديفيرون فيا مكي هضرن ديفيرون فيا تعيشن ديفيرون فيا اسكو تعيشن ديال لا سوسيتي تعيشن ديال لا سوسيتي ساعه من لو موند ابار لي زاني شي ماريكان
فوالا تحمل الدور، حمل الغزران، نحمل نيزغاغان وكيتو اكسيتيرا. دونك شتينا سمير نو تو بوز با سي كيستيون، روح تعشر، روح في الطمطوط تي جون تي زانتيليكتويل، روح في الطمطوط جوجي يدرس صحة الدريه، سي لا بلو بيل شوز يسمر تخدم يمانك. اولادي اللي حبست اللايف اكيام باسكو اكدر نو اوي طريق اوي تكارا جما تنكر لاسي كدي لاسي كويس الصح. اما طارق شحال الناس سمحي واه شحال انا كاين لايف كي ثورة كاين والله ما صغير راه كم كيطلعين كيفاش شحال كيطلب 7 ني كاين مثلا يخدم 100 بيرسون يصبح يقيمه كواحد 6 سوايع كي 100 بيرسون كاينين يستغني كاين يستغني خاطر يستغني كي كطرف سي ساعه وانا نيت كي هي ديتني 45 كل يوم شحال ساعه والله مزرعه وكان سيك دي سوا اتقي غير ماذا الهضور سمير كيتو على ريبونس فين شتاقي فاشو كتويا 87 روح ثورة قنع واقي كتويا انا 48 بلي 87 اكدينا فاشو نصبا ميشان تو سامبلمون سي بارابور لا فيتاس لا تينيك الانترنت تينيش وحشي كنظن عليك دير نظري انا سي وكيل زير شو سندي شي با 45 باس الانترنت يكون الصحراء مش ماشي الصحراء ايه شي دايره نقيه نتويا كطرب نسات يا عليه هالطريق ايضا مكاز يعطيك الصحة عزيزة في اللايف كاينين يعطيك الصحة مليح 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 افيك كان اينورم بليزير سمحك ثنمير تلوان ثنمير ثيو قد يسنا كيما الا واش نسخسر سمحتها خاطر الافكار راينا يزمح يا ودي يعجب فكره يزمح يتعجب راه دونك صار راينا كان راي كل تلمير نودي راي مثلا ثمثنو كي دي سوايع ايضا مكاز حيت الطريق